يلا بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، معكم اسبو يا شباب. والليلة راح نتفرج 7 مباريات متتالية بين السعودية و7 منتخبات أوروبية، وراح نشوف إيش راح يصير. طبعا أول شيء تنبيه بسيط أو توضيح جدا جدا مهم. هذه اللي قدامكم هي تصفيات كأس العالم الأوروبية اللي حصلت لكأس العالم 2023 اللي راح يبدأ غدا بإذن الله. فهذا اللي جالس يصير هي التصفيات حقة البطولة هذه. البطولة رسميا تبدأ الكأس العالم بكرة بإذن الله، ولكن السعودية راح يبدأون بعد بكرة ثاني يوم. وللأسف الشديد السعودية مجموعاتها طلعت مرة صعبة، فيها اليابان وفيها أمريكا. إذا هذا الشيء أزعجكم خبروني، يصير نقدر نعطله مؤقتا، لكن تقدرون الحل الثاني إنكم ما تشتركون. أمزح، اشتركوا خذوا راحتكم، لكن إذا أزعجكم خبروني من الآن يصير ما يغطي علينا وقت البطولة. أول شيء لفة بسيطة على اللي علقوا. عليكم السلام والرحمة شباب من التويتش ومن اليوتيوب. صوتوا، اكتبوا في الشات 1 عشان نعطل الجرس اللي شفتوه قبل شوية تنبيه، و2 إذا تبغون يبقى. 1 عشان نعطله، و2 عشان نخليه يبقى، لأنه في الأخير أذنيكم إن راح تنزعج أو إنها ما راح تنزعج، فالخيار لكم. أوكي، أكثرهم قالوا 1، خلينا نعطله. طيب دحين 1 يشترك نشوف هل تعطل ولا لا. سريع يا شباب، 1 من التويتش يشترك. طبعا الجرس هذا يتفاعل يا في التويتش أو قناة اسبوفنيشن لايف. اللي يشترك من قناة اسبوفنيشن لايف أتوقع إنه كمان راح يجي جرس، لكن لا حد يروح الآن يروح يشترك من هناك. عطلت التويتش حاليا. تنبيهات الدونيشن اللي أتوقع لا زالت مفتوحة. يلا جاهزين يا شباب؟ في حرقة يا شباب، في حرقة. تبغوني أحرق ولا لا؟ قلت لكم هذه هي بطولة تصفيات كأس العالم. تبغوني من البداية نحرق ولا نتفرجها لأنكم ما شفتموها نهائيا؟ كم منكم شافوها وكم منكم ما شافوها؟ لا. عليكم السلام والرحمة. بلال، هدوء الليل، عبد الرحمن، نيم، حسين، الدارك نايت، هدوء الليل، خالد، جيمر، مصطفى، مومو، عبد الله، ليلال. مشيت على أسامي على السريع. نوف إكس، آي بدر. مشيت على أهم الأسماء، ما هي أهم الأسماء الصراحة اللي شفتها بعيني، لأن الأسامي صغيرة من بعيد ما يمدينا أقراها كلها. الآن راح يبدأ البث بإذن الله، لكن خلينا نسوي لكم بس تجهيز سريع. هل صوتي واضح؟ طيب خلاص راح نتفرجها من غير حرق بإذن الله، لكن تنبيه بسيط، السعودية راح تجلد جلد. تنبيه بسيط من البداية، السعودية راح تجلد جلد. هل راح تجلد فريق ولا نص الأفرقة ولا كل الأفرقة؟ هذا هو السؤال اللي راح نشاهده سوا. لكن في جلد ينتظركم يا ناس، في جلد مو صاحي. يلا بسم الله. هل جاهزين يا شباب؟ نبدأ البطولة. أبغاكم أول ما أفتح البث تقولوا لي أول جيم الصوت راح يكون واضح ولا لا، لأن صوت اللعبة راح يكون صوت البث المباشر اللي هم من مو صوتي يعني، راح يكون مرة عالي. فإذا غطى على صوتي أو شيء خبروني يصير أرخيه. طيب خلينا نشوف الأول مباراة راح تكون ضد فنلندا. أول مجلود راح يكون فنلندا الظاهر يا ناس، هذا اللي شفته. فنلندا أول مجلود.
أكد من فريق الجلد، أكد لي خلاص فنلندا. يلا بسم الله. يلا بسم الله نبدأ. هيا بنا. الشيء الحلو إن أقدر أمشي لأنه ما أخذ راحتي فيها. الله شايفين كيف الصوت عالي؟ هذه هي بطولة Overwatch World Cup 2023. أول مباراة راح تكون بين السعودية وفنلندا. هذول هم المعلقين، اسمعوا أصواتهم كيف. هل راح يكون مرة عالي يغطي على صوتي ولا العكس يصير أقدر أرخيه؟ خبروني. ممتاز الصوت، حلو. أما أوفر وأنا حسبت روكت. روكت إن شاء الله راح أسوي لها تغطية آخر بطولة على السريع ويصير نكمل أول بأول. الشيء الحلو يا شباب البث المباشر، أنا أعرف إنه راح يكون بث مباشر وليس فيديو مسجله ومصوره وبعدين منزله زي ما تعودتم، لكن البث المباشر يا ناس راح تستمتعون بأنه يكون أول بأول. تلحقون البطولة ما هو بأول دقيقة، بأول ثانية تنزل طوالي، نشوفها كلها بث مباشر كلنا سوا. طيب حلو. شوفوا فكرة البطولة راح يلعبون 3 أيام. الجيم الأول ليجن تاور، والثاني نمبني، والثالث لسه ما تأكد. الجيم الأول راح يلعبونه في ليجن تاور. صبر. المفروض دقيقة ليكون المباراة الأولى خلصت، احنا ما ندري. نرجعكم ليكون نقصت الجيم الأول، ما الظاهر، أنا متأكد بس. اي والله هذا الجيم الثاني كان كويس ما حد انتبه، ما حد انتبه. في دهك راح يصير. اي صح، في الجيم الاول كان فيه اخطاء تقنية عندهم، وقفوا الجيم. هنمشيها على السريع. نعرفكم باللعيبة أول شيء. يلا يلا خلينا نشوف اللعيبة. هذول المعلقين حقوننا راح يكون معلقين اليوم. وعندنا فريق فنلندا يتكون من فيستولا، اختار تانك ديفا، وعندنا ساونا اختار تريسر في الهجوم، وعندنا كلاود اختار جنجي في الهجوم، عندنا ميكجي اختار انا في السبورت، وعندنا ماسا اختار لوسيو في السبورت. والآن نقلب للفريق السعودي ونشوف الجلد من راح يكون. الفريق السعودي يتكون من كي اس اي من التانك ديفا، وعندنا يوبي في الهجوم تريسر، وعندنا يزن اس اي في الهجوم فرح، وعندنا سير ماجد في السبورت مختار زنياتا، وعندنا هاكو في السبورت مختار ميرسي. طبعا اكثركم عارفين الفريق السعودي مين اللي مسوي لهم الجنون، هو يزن ومعاه هاكو. هذول الاثنين، هاكو يدعم يزن طول الوقت ويزن يجلد. خلينا نشوف. هذا هو الجيم الاول ليجن تاور. الجيم الاول يكون هم مختارينه بشكل عشوائي، اللي ينهزم في الجيم الاول يختار الجيم الثاني، واللي ينهزم في الجيم الثاني يختار الجيم الثالث. يعني اذا فاز الفريق الاول هنا، الفريق الثاني هو اللي يختار هنا، واذا فاز الفريق الثاني هنا، الفريق الاول يرجع يختار هنا. اللي يفوز مرتين خلاص هو يفوز في البطولة كاملة. فالجيم الثالث مو معناته لا، اكيد لازم نشوفه. اللي يفوز بالجيم الاول الثاني ياخذ الماتش. يلا بسم الله. في البداية
البداية شوف وقفوا لأنه كان فيه عطل فني. خلينا نمشي. اوكي خلاص هنا راح يبدأون 9 8 7 6 آخر 5 ثواني. هذا فريق فنلندا مختارين مويرا أو مختارين التانك. Alright, we're on Mecha base here, so we're going to see some rush downs for both teams. Difference being there is going to be the Moira on one side. أيوه هذا البث اللي مسجل. Way more aggressive, way more consistent. يلا بدأ الجيم وزي ما نشوف دمار من البداية. ما هو زي روكت ليج تفهم إيش اللي يصير، ما تفهم إيش اللي قاعد يصير. But overall, the pressure of running May Reaper, I mean, look, it's not flashy, but you run in the people, and if they don't immediately get pick off or run away, they're gonna die. نعم هذا البث مسجل عشان كذا قدرت أمشي البريك. السبع المباريات اللي حصلت هنا في التصفيات هذه كلها مسجلة، حصلت في التصفيات للبطولة الرئيسية، فهذا ريكاب للتصفيات للبطولة اللي راح تحصل بكرة. الليلة راح نسوي لها ماراثون، راح نتفرج المباريات كلها السبعة اللي حصلت في التصفيات ونجهزكم. يصير على طول نبدأ في كأس العالم اللي راح يبدأ غدا بإذن الله، لكن السعودية أول يوم ما راح تلعب، راح يلعبون ثاني يوم. Vistola going to get the help he needs right now. Vistola on life's edge here, gets taken down. And so far the Farah change up working out well for Saudi Arabia. Well, here's the thing is no يوبي مختار تريسر. If you just stay like even a little bit safe like يوبي لاعب من اللعيبة اللي يقدر يختار شخصيات كثيرة سواء في الهجوم أو في السبورت أو زي كذا. معظمهم الصراحة يقدرون يختارون شخصيات كثيرة محترفين، لكن في كلام كثير عن يوبي راح أقول لكم إياه. لا نستبق الأحداث. وفي كلام كثير عن يزن طبعا حصل، ما راح أحرق عليكم الآن. لما نخلص السبع المباريات كاملة راح أقول لكم في أخبار كبيرة جدا عن يزن. في ناس تقول راح يلعب، في ناس تقول ما راح يلعب، لكن ما ودنا نحرق شيء من الآن. شوف الحرق اللي جالس يصير من كيس اي. مدير البثوث، مدير التنفيذي لعالم التعليق والمتعة، ارحب اسبو، اهلا وسهلا ايجو. ابدا البث المباشر هذا انا قلت خلينا ناخذ راحتنا، نسولف، ننبسط معاكم. راح يكون ستايل تشيلينج لانه راح يكون طويل البث المباشر يا ناس، استعدوا. اللي عنده مدرسة بكرة ولا دوام الله يعينه، راح يفوتوا البعض. او شوف وقفوا مرة ثانية. شيء حلو انه عندنا قوة التمشية، نقدر نمشي نكمل. انا اقول لكم شيء بسيط، هذا منتخب السعودية ضد منتخب فنلندا، معناته هذول اللعيبة اللي انتم جالسين تشوفونهم هذول نخبة النخبة، ما هم لعيبة عاديين نهائيا. كل دولة فيها أفرقة كثيرة ويتنافسون، كل فريق فيه لاعبين أقوياء مرة. هذا منتخب فنلندا، يعني ماخذين أفضل دفاع في فنلندا كلها، ماخذين أفضل هجوم في فنلندا كلها، أفضل سبورت في فنلندا كلها، مسوين فريق متكون من 5. يعني هذول ال5 المفروض يكونوا أقوى لعيبة في دولة فنلندا بكبرها. السعودية نفس الشيء، معظم الأحيان تكون أفرقة متكونة من نص اللعيبة هذول. يعني تعرفون أنتم الأفريقي كيف يكون في فريق في يمكن 4 من لعيبة المنتخب، زي مثلا على سبيل المثال فريق الهلال، فريق النصر، فريق الأهلي. معظم لعيبة المنتخب تلاقيهم من الأفريقة هذه القوية. نفس الشيء في لعبة اوفرواتش، تلاقي فريق أحيانا يكون متكون من 4 من ال5 ذا اللعيبة أو 3 أو حتى 2. فهذا الشيء ما هو سلبي لأنه اللعيبة يكونوا اوريدي متفاهمين مع بعض. Still hang on to that barrage, was able to preserve it at the very least. It feels so in character for Vistola. Like I remember in the Overwatch League, it always seemed like Vistola was like quiet. الحمد لله علقوها علشان الأمطار كويس. Peaks and valleys, so really nice play there. And I think it's هذه هي مباريات التصفيات المرة العاشرة أقولها لكم. نعم هذه المباريات التصفيات اللي حصلت، لذلك جالسين نستعد الآن للبطولة اللي راح تحصل
توصل. لكن أنا أقول لكم مباريات التصفيات هذه جدا خطيرة، فيها شيء ما هو طبيعي زي اللي جالس يصير الحين. KSA حسبت الاسم تحت يزن اللي فوق. شوفوا قبل شوي ايش اللي حصل، هذا اللي دمر المنتخبات كلها، هذا اللي حصل قبل شوي. المشكلة إن في واحد اسمه KSAA يعني راح يعقد شوية. هذا يأكد لكم إنه من السعودية، لكن شوف دحين 99% السعودية، باقي لهم بس يطلعون الفريق من النقطة هذه ويستحلون على الجيم الأول. استحلوا على النقطة، استحلوا على النقطة مو الجيم، معليش، لأن لسه دحين الشوط الأول خلص، السعودية أخذ الشوط الأول 1-0. اللي ياخذ نقطتين هو الفايز. الآن الشوط الثاني، إذا السعودية أخذ النقطة هنا يفوزون، إذا فنلندا أخذ النقطة هنا في راوند 3. اسبو ترى للحين ما تابعت نهائي جيمرز 8، انتظر الفيديو حقك. الام ترى نزلت النهائي، نزلت الجيم الرابع ونزلت الجيم الخامس، سويتها بث مباشر، لكن الصوت ما كان كويس فيها لذلك شلتها. ممكن إذا تبغوني أنزلها ممكن أنزلها على شكل مقطع، لأن الصوت كان شوي خربان فيها. أتمنى الصوت هنا ما يكون خربان. سامعين الصوت هنا كويس عشان كمان ما ألغيه. هيثم يقول ما أقول في ناس ما تعرف أوفرواتش. سؤال وجيه. شيء عجيب، أتذكر أول فيديو نزلته روكت ليج في القناة كنت جالس أقول للناس عن قد إيش أحب روكت ليج، عشان كذا نزلت لها أول فيديو وقت من الأوقات، لأن كل القناة كانت وقتها أوفرواتش. القناة كانت أوفرواتش زمان قبل لا تكون روكت ليج، الآن انعكست سبحان الله. Yeah, I mean, also going into is like you have to look at the story, right? Anytime you're running a Pharah, like Diva is a huge. بالله نزلها في مقطع بتابعها بتعليقك. اوكي. لكن لازم تعرفون انه البث المباشر زي ما انتم شايفين الاسلوب راح يكون فيه مور تشيلينج، راح يكون فيه هدوء وماخذ راحتي اكثر من لما انزل مقطع كامل بتحليل يكون متعمق اكثر. الان اللي نشوفه قبل شويه يزن، شفت كيف صادوا في الجو، هذا الاحتراف الخرافي، كيف تصيد اللاعب في الجو، تحط الصاروخ هذاك في راسه، مع انه الصاروخ لما ترميه يحتاج ياخذ وقت عشان ما يوصل للمكان اللي انت موجه عليه، ما يوصل على طول، فلازم يقرا توجه الخصم وقفزته في الجو وين راح يكون في الثانيه المستقبليه ويرمي الصاروخ هناك. وحصل هذا الشيء، رمى الصاروخ في المكان اللي راح يكون فيه اللاعب، وكان فيه اللاعب ومات. شيء خرافي. وين تكملة بطولة روكت ليج؟ في ناس كثير تسأل عن التكملة، راح انزلها مقطع على الاغلب. سويتها بث مباشر، في ناس فات البث المباشر، خلاص اللي فات، لكن ممكن انزله مقطع. الان فنلندا استحلوا على النقطة ويحاولون يدافعون عنها. ميكري سوى هاي نون، صد له واحد. يزن وهاكو جالسين يصبرون عليهم من الطيق، مسحوا لهم اثنين ومسحوا ديفا وكملوا على ميكري. اسبو اشرح لنا نظام اللعبة إذا ما عليك أمر، تابعك عشان ركت. أوكي، اللعبة هذه تعتبر منظور الشخص الأول فيرست بيرسون شوتر، لكن في شخصيات زي ما أنتم شايفين. هذه شخصية، كل شخصية تختلف عن الشخصية الثانية، ما تقدر تختار شخصيتين نفس الطور من نفس الفريق، يعني لازم كل لاعب يختار شخصية مختلفة. كل شخصية لها تخصص، في 3 تخصصات في اللعبة، في تخصص هجوم، في تخصص دفاع، وفي تخصص سبورت مدافع دعم. فمعظم الأفرقة تختار، أو مدري كيف النظام إنه لازم غصبا ولا لا، لكن معظمهم يختارون 2 هجوم 1 دفاع
اثنين دعم. صعب اشرح لك اوفرواتش الصراحه في جملتين، لكن هذه باختصار يعني. هذه شخصيه تهكيريه هكرت على الميديك اللي شفتوه هذاك، ما حد يقدر ياخذ اللي مع فريقها. Be careful when you walk outside the point while the FAR is still around. عليكم السلام كلمو. اشتقنا يا اسبو. عليكم السلام عمر سام. I don't think the Torb has gotten much done. It's been kind of a distraction, I guess, more than anything else. But a little bit interesting. كيف إذن يلعب؟ لأنه هذه التصفيات. هل تعلم أن منتخب فنلندا هو أقوى منتخب بالمجموعة بعد السعودية؟ نعم أعلم هذا الشيء. هذا الشيء المفروض أقوله لهم الصراحة من البداية. السعودية الآن تلعب مع أقوى فريق يا شباب في أوروبا، في المجموعة اللي هي فيها. طبعا أوروبا فيها فرنسا، خلينا ساكتين الصراحة، فرنسا فريق مرة قوي، لكن قسموهم بعدين المجموعات، والسعودية طلعت في مجموعة ما فيها فرنسا. وأقوى فريق أو أقوى منتخب بالمجموعة اللي فيها السعودية هو فنلندا، اللي الآن جالسين يحاولون يأخذون النقطة الثانية 61% والسعودية 80%. إذا السعودية أخذوا النقطة هنا 100% راح يفوزون في الجيم الأول، واللي يعتبر شيء مرة كبير. متى يبدأ الميجر الجاي حق روكيت ليج؟ راح أقول لكم، وراح نتفرج الميجر الجاي إن شاء الله بث مباشر أول بأول. يزن يحاول يكمل 99%، بس يقتلون باقي اللعيبة حقهم فنلندا يخرجون مع النقطة، راح يفوزون. قتل 10 بلاير ستريك، قتل 10 لعيبة متسلسلين ورا بعض ما شاء الله. تهكر، سوى الألت، صد له بس مويرا. باقي تريسر، اقتلوها. تريسر ما خلتهم يستحلون على النقطة. قهر، كسروا الاستحلال حق السعودية 99%، باقي بس يخرجون تريسر ويفوزون. تريسر ما خلتهم، ورجع الفريق واستحل على النقطة. الآن السعودية لازم يكسرون الاستحلال. شوفوا العداد اللي فوق إذا خلص اكتمل، رجع مرة ثانية لأن في لاعب من السعودية جاء في النقطة هذه. لازم يخرجون كل اللعيبة حقون السعودية من النقطة هذه علشان يستحلون على النقطة دي. استحلوا على النقطة، خرجوا كل اللعيبة السعودية من هذا المكان، استحلوا عليها 100% مقابل 99%. الآن 1-1 تعادلوا، معناته لازم شوط حاسم. اللي يسويه ماسا بفريق فنلندا مو طبيعي، مبدعين والله مبدعين. لوسيو إبداع. ساو نختار مكري. توني جاي أقول لكم مختارين مويرا، بدع اللي مختار مويرا مكجي، لكن غير اختار باتيست أو بابتيست. إيش تقولوا له شباب أنتم، باتيست ولا بابتيست؟ أظنكم يقولون بابتيست أتوقع. طب خلي بثوث محفوظة حقت روكيت ليج عشان نرجع نتابع إذا تقدر. مشكلتها في الصوت، أنا قلت أعدل الصوت لأنه صوتي إذا تكلمت يكون مرة منخفض أو العكس. البث الأول كان مرة عالي عن اللعبة، البث الثاني كان منخفض مرة، يحتاج له تعديل وأنزله مرة ثانية على شكل الصوت يكون، لأنه أحب إذا المستمع يتفرج مقاطعي إذنه ما يحس إنه جالس يسمع في مقطع بكل. يزن من البداية يحاول يطيحهم. شوف كيف هم الحين يشوفون يزن وهاكو طايرين يحاولون يصيدونهم. شوف منتبهين، عارفين ان هذول اللعيبة اذا خرجوهم احتمال كبير يفوزون. I mean, the answer is to keep like both Sauna and Vistola alive at the same time, so that you can live in the Matrix and maybe hit some shots. But even just where
Yazan's able to play is just unfair because the damage fall off is going to be brutal almost against the back. راح نيجي لموضوع التبنيد. That was closer than Finland would have liked. We do have the window coming down here from Finland. Immortality field used. Is on right now. Looking for Masa. Takes it. الله يبارك فيك اسبو ملك التعليقات والبثوث الحصرية الحماسية. اهلا وسهلا مع Just يوم. not missing though. Sana though gets Most equalizer. chilling technique. Sana's gonna be able to res that. That's the number one thing. It's like you kill the fire. Number two, deny the resurrection. Deal with the Torb. Torb gave his life so far could live again, but the Deadeye comes into the back, finds the Kiriko, and Finland in all. في حاجة بقول لكم إياها، إذا Yeah, I've been telling you that Torb is الفريق using the head as the shield. خصم السعودية ركز، إذا ركزوا وجمعوا الشاغرة حقتهم وقتلوا يزن، A kill from that. في كارثة تحصل. That ult, I think. في كارثة تحصل إذا الفريق الخصم قتل يزن. اللي يعرفها يخبرني في الشات. You can clutch back a fight enormously. That's brutal though. Double EMP. Oh, again, Yazan comes over, gets two before the barrage. The barrage adds. شفتم كيف يزن مسح له اثنين؟ Gift from the death. It's only Haku though. Taku in a turret. Not quite as big. لكن قتلوا ميرسي، ويزن من غير ميرسي صعب يعيش. Yeah, and that will mean Saudi Arabia is going to take the lead. لازم يتراجع ورجع ميرسي. Finland خلاص. can come back into this with a beat whenever they want. جاء الدعم. Is being used. That time the boop gonna get the bap. No. شوف فريق السعودية في اليمين تلاقي لعيبة فوق Sana though. Able to get Yubi. صورة الشخصيات. هذا اللي يطير اختار فرح. فرح على فكرة شخصية عربية مصرية، واحدة لاعبة يعني مصرية اسمها فرح، وشخصيتها تطير في الجو وعندها سلاح صواريخ. ما ادري والله، جالس اشرح للمتابعين اسبوفنيشن عن اوفرواتش. شوف كيف الايام تدور سبحان الله. كانوا متابعيني يعرفون اوفرواتش اول باول اخبارها ايش يصير وش ما يصير، والان جالس اشرح لهم من هي فرح. سبحان الله. And now you're in, but now you know Saudi Arabia knows exactly where you are. Actually, spy checking right there. And now you got to walk into a weight room just taking damage boosted rockets. Well, it's all or nothing. Window comes down. تلاحظون فنلندا تلعب بميكري وديفا وسومبرا كل هذا عشان يزن. اي والله مبهذلهم. حاولوا يطلعوا له كاونتر، They did put more bodies on the point. حاولوا يتخلصون منه. Saudi Arabia has percentage to burn here. Like, this is okay. They just need to win the fight. They can give up a little bit on the point. Solo right now. لوسي جالس يتزلج في النقطة، يعطيهم بف، وفي نفس الوقت مستحيل على النقطة. الماب هذا طيق هذه الفتحات، جالس ينزل لهم يزن منها صواريخ، يحاول يتخلص من ديفا دحين. احنا مهتمين بروكيت اكثر، عشان كذا سويت البث المباشر هذا تصفيات كأس العالم، لأن كأس العالم راح يبدأ غدا، ولازم نشوف الجلد اللي حصل قبل ما يبدأ كأس العالم. استمتعوا بالجلد اللي جالس يصير يا ناس، استمتعوا، لأن لعبة اوفرواتش ما أدري والله سؤال صعب. من أصعب يا ناس؟ من أصعب في الإتقان، روكيت ليج ولا اوفرواتش؟ اللي يقول إن روكيت ليج أصعب من اوفرواتش يكتب 1 في البث، واللي يقول إنه روكيت ليج أسهل من اوفرواتش يكتب 2. They lost control, and it seemed like Yazan just got a little bit impatient going for that flank on the right-hand side. Was never able to get value in what كانت قناتك البطولات فايتنج أول، ولا زالت على فكرة. في بطولات فايتنج كثير راح أغطيها إن شاء الله. اختلفت الناس، في ناس تقول 2 أكثر. 1 1 2 2 1. A barrage there maybe get something done, but they just beat it. There was an immortality field. There's a cast there, and the new nade was able to get ما لعب اوفرواتش بس احس اصعب. limitless range, which انا احس اوفرواتش اصعب الصراحه، لانه 1.5 meters totally جالسين نتفرج فيهم. اللي حصل قبل شويه يا ناس، شفتم اللي حصل؟ اللي حصل مو شيء طبيعي. يوبي اختار توربيون وغطى على يزن. شوف كيف بدع فيهم يزن. يوبي اختار توربيون وغطى. شوف
So شوف كيف دخل في وجهه، شوف كيف. close. Like even our first match of the day هذه has اللقطة. been crazy. So yeah, I mean it's control. You know, we only saw a non-far mercy composition from Saudi Arabia for the very 2 first seconds. fight on Mecca It's base. about 2 seconds. إبداع حصل قبل شوية يا ناس، ما هو شيء طبيعي. نمشي. Reckoned with experience and strategy. I mean, teams would try anything on multiple different points. Composition. طيب اللي حصل قبل شوية، فنلند فازوا في الماتش الأول لجانج تاور. الآن راح يختارون الفريق المهزوم، الفريق المكان حق الجيم الثاني. السعودية اختاروا نمباني. هذه هي مرحلة نمباني. ايوه في جيم ثاني، اللي اذا السعودية فازوا في الجيم الثاني وعدلوا النتيجة راح يوصلون الجيم الثالث الفاصل. خلينا نشوف ايش راح يصير هنا. اول حاجة سووها السعودية غيروا يوبي اللي اختار قبل شوية توربيون وضحى بنفسه عشان ما يقتلون يزن، والسعودية استبدلت يوبي بكوارتز اللاعب اللي اختار اش. ويزن غير فرح في الجيم ذا اختار ثينا، وكي اس اي اختار جنك الجنك كوين. Never mind going on. But your dream of just living out in the forest alone one of these days. Dude, that is my dream actually. All right, we're back in the game here and instead of يلا كملنا. حصلت الظاهر مشكلة بسيطة عندهم، وقفوا الجيم وكملوه. هذه المباراة كانت افتتاحية عشان كذا كانوا الشباب مرة متوترين. وأيضا يا هيثم المباراة هذه السعودية ضد أقوى منتخب في أوروبا طبعا في المجموعة حقتهم، لذلك فنلندا شفنا الأداء حقهم بعدين بعد المباريات هذه البدائية. أول يوم ثاني يوم شفنا كيف سطروا باقي المنتخبات. السعودية الآن تواجه أقوى منتخب في المجموعة حقتها، ويزن قاعد يشرشح فيهم من فوق. يا سلام شوف الاتقان، شوف الاتقان. طبعا حتى الفريق الخصم مختار أثينا نفس الشخصية، ومختارين سومبرا عشان تهكر أكيد عليه، مختارين أنا عشان تصيده. فكمان هنا تركيزهم علشان يلغون يزن. معليش ايكو، انا قلت اثينا. معليش ايكو يا ناس، ايكو مو اثينا. يزن مختار ايكو. هذا يدل انا قديش بعيد عن اوفرواتش. يا الله حتى قاعد افكر ايش اسم انا في البداية. سير ماجد اختار كيريكو. يلا جبتها صح. اللعبة دي ما تعطي دوبامين، كان الهيل فيه زائد 1000 ما حد يموت. Yeah, some people do not like that fact about Bonnie. If you get A rather well and there's a decent setup, you're probably going to 11 يقول وين روكيت ليج راح تنزل ولا؟ ايوه راح ننزل يا شباب، ما عليكم راح ننزل، ما عليكم. يعني القناة هذه ما هي حصرية على روكيت ليج ولا اوفرواتش، هنا راح تتفرجون اقوى البطولات العالمية من اقوى الالعاب. اوفرواتش تعتبر البطولة هذه مرة قوية، فلازم نعطيها وجه يا ناس. صدقوني راح تنبسطون، البطولة هذه راح تنبسطون عليها، اعطوها وجه وراح تتمنون انكم من زمان تابعتوها. وهذا السبب اللي انا قررت انزل لكم التصفيات، لانه عارف انه في ناس كثير ما تدري عنها. والبطولة راح تبدا، التصفيات هذه حقتها راح تبدا بكره. كاس العالم راح يكون شيء ما هو طبيعي، راح يجيبون اقوى منتخبات العالم اللي فازوا في التصفيات حقت كاس العالم. يعني تصوروا اول حاجه خلينا نبدا من البدايه. سووا تصفيات في كل دوله، سووا تصفيات مثلا في السعوديه، جابوا اقوى افريقيا سعوديه لعبوا ضد بعض، جابوا
سووا تصفيات في فنلندا وفي فرنسا وفي أمريكا وفي الصين واليابان وجميع دول العالم. المنتخب الأفريقيا الأقوى اللي فازوا هم اللي فازوا في البطولة يقدرون يختارون المنتخب. ما ادري كيف الصراحه عمليه اختيار المنتخبات بعدين، لكن الفريق اللي فاز في البطوله راح تكون له اولويه انه هو اللي يختار. فتصوروا انه سووا تصفيات على مستوى دولي وبعدين على مستوى عالمي. اول شيء منطقي يقصد على مستوى قاري على مستوى القارات، وبعدين على مستوى العالم اللي راح يصير بكره. هذا اللي نتفرجوا الان هو تصفيات على مستوى قاره اوروبا. سووا كمان تصفيات على قاره امريكا وعلى قاره اسيا الشماليه واسيا الجنوبيه. وغدا راح تصير معركة بين أقوى المنتخبات من كل القارات سوا في العالم كله. راح نشوف بطولة بين مثلا السعودية واليابان، السعودية وفرنسا، السعودية وأمريكا. شيء خرافي. تصوروا أمريكا هذه اللي فيها أكثر من 3 مليون شخص، أقوى 5 لعيبة راح تشوفهم يلعبون في جيم واحد. شيء ما هو طبيعي. نخبة النخبة. Also though, able to take down Yazan on the side, but I don't know if it's going to be enough. Saudi Arabia looking pretty healthy here on the point. The resurrection comes on in, back up to a أبشر إن شاء الله. down so hard at the start of the fight that it really wasn't much of a fight. 3 minutes left to go, and this one could be over already on the attack. دبل كيل خرافي من يزن. Cloud is going to try to stay alive and get a miracle EMP, but that is not going to happen. This should be a closeout. Haku living on a الشوط الأول خلص. السعودية مشوا. resurrection on Yasan. نسيت أشرح لكم السالفة حقت الجيم هذاك. خذوا 3 نقاط وبقي لهم 3 دقائق و5 ثواني. راح نستخدم الشوط الثاني في شرح الجيم هذا. الجيم هذا هو إنك تمشي السيارة هذه في الطريق هذا اللي الكاميرا جالسة تمشي فيه. الطريق هذا مقسم على 3 نقاط. هذه هنا مثلا تحت في نقطة، إذا وصلت السيارة هنا أو إنه هذيك اللي آخر شيء اللي وصلتها اللي عليها. المهم إنه في 3 نقاط في الطريق، كل نقطة توصلها السيارة تفتح النقطة اللي بعدها، تاخذ بريك شوية وتمشي لين يوصلونها آخر نقطة. إذا وصلوها آخر نقطة يفوزون، يروحون يشوفون كم باقي لهم وقت، والخصم بعدين يسوي نفس الشيء، يمشي السيارة ويشوفون كم باقي لهم وقت. السعودية الآن وصلوا النقطة الأخيرة وعندهم 3 دقائق و5 ثواني. إذا فريق فنلندا مشى كمان السيارة 3 نقاط ونفس الشيء، السعودية راح تاخذ بعدين الشوط الثالث 3 دقائق و5 ثواني وقت تمشي فيه السيارة ويشوفون كم متر مشى السيارة. السعودية الآن مشت السيارة 71 متر فاصلة 8. أنا جالس أشرح اللي متابعين اسبوفنيشن عن اوفرواتش. مين يقدر يصدق يا ناس؟ and take a commanding lead in Group B. Yeah. Well, here we go. Finland. Right now, we'll see if things go a little bit better. سونا قاعد يصيد فيهم من بعيد. النقطة الأولى هي دائما أصعب شيء لأنه يكون الفريقين كلهم متمركزين مع بعض. Right now, still alive, so definitely a little bit better for the beginning where Quartz just immediately found him. They kind of got him in a weird spot, but that was big. Yeah, that was huge. لا زال يزن مختار إيكو. On the other end as well, so. لسه ما غير لفرح. الجيم هذا يبدو إنه مناسبة إيكو أكثر من فرح فيه. Well, I mean, it was such a critical hit there to back off the opposing Echo because. حس ذا الجيم راح يخسرون في السعودية، بس يا رب السعودية تفوز. السعودية بدأت بداية كويسة ما شاء الله، وصلت السيارة عندها لسه 3 دقائق. فنلندا الآن باقي لهم 3 دقائق already. already تأخروا في الوقت فنلندا. السعودية خنقوهم في النقطة الأولى. مكري بدع كوارتز. ديفا نزلت قتلوها، استقعد لهم كوارتز. أنا أقول لكم عن كوارتز. كوارتز لاعب يحب يحترف باللعيبة اللي زي مكري زي آش، يتصيدون اللعيبة من بعيد، يعني لاعب DPS شوتر يحترف باللعيبة المهاجمين.
خصوصا اللي زي مكري. فإذا قتلوا يزن، أنت ما جاوبتم، إذا قتلوا يزن، إذا الفريق عصر نفسه الخصم وقتل يزن وفرح، هنا يحسبون انهم قد تغلبوا على اقوى شيء تقدر تقدمه السعودية. لكن اللي حصل انهم فقط كذا قد قتلوا البوس نمبر 1. بعد ما يقتلون البوس نمبر 1 راح يفتحون فيز جديد من البوس، يطلع لهم البوس الاصلي كوارتز وينتفهم تنتيف. فهذا الشيء ركزوا فيه. شوفوا اذا قتلوا يزن، الان هو مختار ايكو، طبعا اغلب شيء الحين غير كوارتز، اختار سومبرا. سومبرا ما تقدر تقتل زي مكري واش، لكن في المقابل سومبرا تقدر تحكر عليهم. إذا حكرت عليهم ما يقدرون يستخدمون القدرات حقتهم الخاصة، وتقدر كمان تحكر على الهيلث باك، ما يقدرون يهيلون. ليه النقطة الفنلندا ما فازت السعودية؟ فنلندا أخذوا الحين نقطة، مشوا السيارة أخذوا نقطة، وعندهم الحين يبغون يمشون السيارة للنقطة الثانية. عندهم زادوهم دقائق، صارت عندهم 3 دقائق و14 ثانية. لازم يوصلون الحين، يمشون السيارة يوصلونها في النقطة ذيك. going to happen. Finland just taking advantage on the corners, and this should be point B for Finland. Don't really. شوف السيارة كيف قاعدة تمشي معلقة. لاق زي اللهب يا رجل. وش هذا؟ وصلوا السيارة النقطة الثانية. السيارة الحين تاخذ بريك، تعبي البنزين، تشحن الكهرباء. زادوهم، صار الوقت عندهم 4 دقائق و5 ثواني. كل نقطة توصل السيارة طبعا يزيدونهم دقائق. الآن السؤال، عندهم دقيقة واحدة عشان يوصلون السيارة النقطة الثالثة زي السعودية. سومبرا سوت مداهمة خلف الخصم، هكرت عليه. لازم يوصلون السيارة هنا في النقطة ذي في خلال 45 ثانية. يقدرون ولا لا؟ والله السيارة جالسة تمشي تنقص. هي النقطة الأولى اللي انهزموا فيها تماما، انهزموا 2-1. نعم. يبدو أن السعودية كانت أسرع في الجيم هذا. 3 دقائق 9 8 7 6 5. السعودية كانت أسرع. كوردز اختار آش، ويزن نسخ ديفا، حركة ايكو الأخيرة، نسخ له ديفا علشان يكون الهيلث حقه طويل يكمل عليهم. السعودية كذا نقدر نقول انه في الجيم هذا الى الان متفوقين، ولكن لسه في وقت. اذا قدرت السعودية تأخر الخصم هنا 2.5 دقيقة راح يفوزون في الجيم هذا كله. والسيارة ترجع، شوف كل ما الخصم ما كان عنده السيارة يمشيها تقول ترجع. Comes out, but Quartz goes down. Cloud just picking him off here in the back. I mean, I think a lot set up by Sana and Vistola, but good cleanup. Sana finding his hits. 2 minutes left to go, and that was a clean wipe here, Hex. I don't really know. Saudi Arabia's going to be a delay here. لكن في محاولة أخيرة عند السعودية، واحد يجي في النقطة، ما جاء أخروهم، لكن باقي لهم 2 دقيقتين. يعني السعودية متفوق الآن 1 دقيقة و4 ثواني. ما كانت 5 صارت. الآن الجميع التعادل، لكن السعودية عندهم 1 دقيقة و4 ثواني زيادة لو أنكم ملاحظين. الآن الدور راح يرجع للسعودية، نشوف قد إيش يقدرون يوصلون السيارة. أغلب الأحيان راح يكون الفرق بالأمتار مو بالنقاط بس، يعني معظمهم راح يشوفون كم متر زيادة راح يقدرون يوصلون السيارة السعودية. الآن الجميع 71 متر،
yeah, it's overtime. Who cares? We're just gonna stay on the cart forever. أو متري and ever. بالياباني. And at times it can actually sabotage teams because of how overtime. هذه تصفيات كأس العالم. نعم هذه التصفيات حصلت. You get a great point C defense because you die trying to stop on point B and then it can all. هذا ركاب سريع للتصفيات كلها في يوم واحد. So really for both of these وتجهيزا للبطولة العالمية اللي راح تحصل غدا بإذن الله. هذا هو الفريق السعودي جالسين يتمركزون. من هناك الخصم راح يخرج عشان كذا. طبعا لازم أقول لكم حاجة، شايفين الخصم احنا نقدر نشوفهم من خلف الجدار، لكن اللعيبة ما يقدرون يشوفونهم. يعني شوف هنا اللعيبة هذول يقدرون يشوفون الخصم السعودي اللي قدام، احنا نقدر نشوفهم هم ما يقدرون يشوفونهم. يعني انت يتهيأ لك انه سهل اللعبة، اقدر اشوف الخصم من ورا الجدار، لا هم ما يشوفون شيء. اللاعب الان ما هو قاعد يشوف اللعيب اللي خلف الجدار، احنا بس كمشاهدين يعني سبكتاتر نقدر نشوفها. هذه توضيحة بسيطة. يعني اللعبة أصعب بكثير مما احنا نشاهد الآن. بعدين يزن كيف يلعب لأنه هذا في التصفيات. السعودية الآن يحاولون يستحلون، يحاولون يوقفون فنلندا دحين اللي لازم يستحلون على السيارة ويمشونها. انتحر الديفا. لكن اللي حصل انه السعوديه دافعوا، السعوديه الى الان دافعوا عن السياره، ما خلوا فنلندا يستحلون عليها يمشونها. كويس. الان فنلندا عندهم 55 ثانيه لازم يقتلون كل لعيبه السعوديه ويمشون السياره. هل راح يصير هذا الشيء ولا لا؟ هذه اهم نقطه في الجيم كله يا ناس. You take a look at that. That was one fight. They only had 2 minutes to begin with here. So you have the bomb, you have the nano. They also could drop a nano onto the store here. Be the other option, but no, they're going to. كواردز عنده الالت. As predicted, and now. ويزن نسخ ميرسي. نسخ ميرسي يزن. مات. قتلوا يزن. كواردز سوى الالت حقه. للأسف ما صاد أحد. فمكري ما قتل أحد بالالت حقه. الآن سونا نسخ ديفا، خلاص سوى الالت حقه خلص. والآن عندهم لسه كمان الت سومبرا. اوفر تايم. الآن السيارة خلص الوقت، الآن جالسين يمشون في السيارة، استحلوا عليها ومشوا الآن 12 متر. إذا السعودية قتلت كل اللعيبة اللي حول السيارة راح ينتهي الجيم طوالي ويجي الدور على السعودية. واو، مشوا السيارة 30 متر. جالسين الآن كلهم في اوفر تايم. اوفر تايم معناته أول ما الخصم يبعد عن السيارة ينهزم، لازم يقعدون لاصقين في السيارة على طول. السعوديين مهمتهم الآن يقشون اللعيبة من عند السيارة ويفوزون. مشوا السيارة 55 متر. 60. But here we go. Overtime progress. Every fight super crucial. KSA just gets focused down immediately. EMP coming out right after, but it doesn't matter. The bomb from KSA after getting focused. Good. Finds Masa. Yazan was able to help with getting 2, and I don't think Finn will be able to keep this going. It's overtime spawns and a pretty good. وقفوهم على 64.60. 62. Push of old. They stopped in its tracks. 64 متر. واو. مسافة مرة. مسافة ليست سيئة. الآن السعودية لازم يكسرون حاجز 64 عشان يفوزون. عندهم 3 دقائق و4 ثواني عشان يكسرون الحاجز ذا. إذا مشوا السيارة أكثر من 64 فوز طوالي.
إذا مشخصنها مع فنلندا من حقه والله، يعني فريق ما هو سهل، أقوى دحين فريق في المجموعة. أول جيم تصوروا، أول جيم في المجموعة هذه، طبعا هو إجماليا ثاني جيم في البطولة. أول ما فتحوا البطولة اليوم الأول هذا يعتبر ثاني جيم، لكن أول جيم للسعودية، أول مباراة يعني، وأول مباراة لفنلندا تواجهوا ضد بعض من أول مباراة. or you're gone. You know, no BlizzCon, no nothing. Like, it ends here. So, you know, you want to have that flexibility to potentially lose to Sweden and still get into BlizzCon proper. خليني أشرح لكم الحركات القاضية حقتهم. كوارتز مختار آش، حركتها القاضية تجيب واحد عملاق آلي يقعد يمشي كذا ويرمي كل اللي قدامه ويوقف مكانه ويقعد يطلق عليهم مصاص، والهيلث حقه مرة كبير. إيكو تنسخ أي شخصية تأشر عليها أنت كلاعب تنسخها، وتقدر تطلع الألت حقها بأسرع من اللاعب اللي يلعب ضدك فيها. و KSA جنك كوين القاضية حقتها، والله هذه ما أقدر أتفلسف فيها كثير لأنه Overwatch 2 ما تعمقت فيها الصراحة كثير، لكن الألت حقها أنها تقعد، خبرونا أنتم الألت حقها تسوي زي العاصفة. وعندنا سير ماجد دار كيريكو، شخصية النينجا الثعلبة، تسرع اللعيبة اللي معاها يصيرون سريعين في الطلق وزي كذا. وهاكو الأخيرة ميرسي القاضية حقتها تطلع أجنحة، هي اوريدي جالسة تطير لكن تأخذ حريتها في الطيران أكثر، ويصير قصاصها أسرع ويأثر أقوى، تصير قوية بشكل إجمالي. والخصم عنده كمان ميرسي وعنده كمان أنا حركتها القاضية تطلق رصاصة تقوي الشخص لأنها شخصية دعم، تقوي الشخص اللي هي تختاره، ويصير طلقاته تصير مرة قوية، طلقة واحدة أو طلقتين تقتل بدل 4 أو 5. ديفا حركتها القاضية أنها ترمي الآلة حقتها تنزل منها، والآلة حقتها تنفجر وتفجر كل الخصم اللي حولها، يمكن حتى كلهم يموتون. سومبرا القاضية حقتها تهكر على مكان كل المحيط اللي حولها، يصير ما حد يقدر يستخدم القاضية حقته ولا يقدر يستخدم الابيليتيات القدرات حقته. والشخصية الأخيرة مختارين كمان ايكو اللي شرحناها الالتيميت وليس القاضية. بس كيف تقدر تقول الالتيميت باللغة العربية؟ أنا أحب أتكلم باللغة العربية لأنه أنا إنسان عربي وليس إنجليزي ولا أمريكي ولا حتى ألماني، مع إني أقدر أتكلم أكثر من لغة لله الحمد، لكن أحب أتكلم مع المستمعين باللغة اللي هم يفهمونها اللي هي العربية. مشوا السيارة ووصلوا النقطة وفازوا، السعودية فازت. خلاص إذا وصلوا النقطة ومشوا سنتيمتر بعدها يفوزون، هذا اللي حصل. But you know, the biggest thing for me in this is that Finland wasn't able to find a firm answer. شوف الإبداع اللي حصل، كوارتز بكري صد له واحد وقتل واحد دبل كيل. وهنا في البداية دائما تكون أصعب شيء. Yeah, I mean there was some really nice stuff from Finland even in this loss. ميكري حق الخصم كمان بدع الصراحة، دبل كيل على الأخير هو اللي خلاهم يفوزون. طيب الآن السعودية فازت في المباراة الثانية وعدلوا النتيجة 2-2. الآن راح نروح للجيم الثالث والأخير اللي راح يكون الفاصل، ولكن للأسف فنلندا هي اللي راح تختار الخريطة. ايش اختارت فنلندا؟ فنلندا اختارت نيو كوينز ستريت. الجيم الثالث راح يكون الآلي اللي يدف الحاجز، شد لعبة الشد. الآلي ذا اللي يدف الحاجز ذا راح يمشي يمين يسار، من اللي راح يقدر يمشي أكثر. تعجبني تعرب الكلمات، هذا هو. احنا عندنا لغة لازم نثبتها، لازم احنا لازم احنا كعرب نخلي الأجانب هم اللي يتكلمون بلغتنا ويأخذون مصطلحاتنا. إذا ما سوينا هذا الشيء خلاص ما نزعل، لكن ما كمان نخلي اللغة حقتنا كلها مصطلحات أجنبية
teams have been. Whoever wins the first 1 to 2 fights, that could be it. They could be putting the other team in a hole they will not. يقول لك شوف سكور لاين، لو حتى النتائج النقاط، شوف الليدر بورد، شوف خلاص النتائج، لوحة المتصدرين، النقاط، أفضل لعيبة. interesting play and also مثال بسيط مثلا جبت من راسي على فكرة، ما جاء أي أحد في راسي. just rolling with the same rosters as they did in map 2. Yazan was momentarily في تغير حصل في فريق الخصم. ميكجي اختار بابتيست، حركته القاضية يسوي كذا بوابة قدامه، قد شفناها قبل شوية، ركزوا راح تشوفونها. أنا أقول لكم أي واحد يطلق عن طريق البوابة هذه الرصاص راح يكون جحيم بعدها، راح يكون تأثير الرصاص مرة قوي عن طريق البوابة اللي فتحها دي. عندنا ما اقدر اتفلسف رمبرتا ما ادري ايش اسمه ذاك، والله ما ادري ايش اسمه اللي بيختاروا بيستوله، لكنه مره قوي. يقعد يبقس فيهم ويلكم، عنده قدرات خرافيه. من اول ما نزلوه كان او بي كباقي الشخصيات اللي ينزلونها. وعندنا مي مثل القاضية تجمد. كل الموجودين اللي يلعبون اوفر ما يحتاج تشرح، تعب نفسك. هدوء الليل جاوبك كلك انا ما العبها، شايف؟ Yeah, I mean the sustain was there for a while for Finland, but eventually just breaking through. تعجبني وجهة نظركم انك تبغى تتكلم عربي فقط مو انجليزي. The remainder of the big healing for Finland, and it's going to be an issue for هذه التصفيات اللي حصلت. on this rush that if you end up losing your bad teams early, you're just in trouble. You just don't have the healing anymore. So يعني ليش قلت رمبرتا؟ لأن دخل علي اسم Apex Legends. 20 meters though is interesting because نقول لكم الصراحة أنا لي فترة طويلة عن اوفرواتش، لما سووا حركة التليفون رقم الجوال لازم غصبا تحط رقم الجوال حقك عشان تلعب. شوف أنا ما عندي أي مشكلة أوكي إني أنا ولا أنت كلاعب نحط الرقم حقنا. المشكلة الوحيدة اللي أنا أشوفها إنه كيف أنت كمصمم كمطور لعبة تجيك هذه الفكرة في راسك وتجبرها على اللعيبة إنه كل لاعب لازم يحط رقم جواله. أشوفها حركة مرة وسخة. علشان إيش؟ علشان في الأخير نقول عشان نحارب الغش. طيب إذا تبغى تحارب الغش سوي زي فورتنايت، روح اشتري شركة، اشتري برنامج، ادفع فلوس يحارب الغش، مو انك تجبر اللعيبة هم اللي يدفعون وتاخذ البيانات حقتهم وارقامهم ومواقعهم. الله اعلم الحين عن طريق رقم الجوال يقدر الواحد يبيع بياناتك. الله اعلم كم اصلا يعني تعتبر سوق رقم الجوال الحين، يعتبر سوق. شوف دحين فيسبوك كيف المكسب حقه، يبيع البيانات هذه حقتك اللي انت مسوي حساب في الفيسبوك وجالس تسوي لايك، يبيع الاشياء اللي انت مسوي لها لايك ومعها طبعا رقم جوالك واسمك وصورك، يبيع على الشركات. يقول شوف خلاص وانت زي الاهبل جالس تنزل لهم محتوى هناك وانت من داري. بعدين شالوها بعد ايش؟ بعد ايش شالوها؟ لكن الان مايكروسوفت اشترت شركة بليزرد بعد بثيزدا طبعا واستحوذت عليها. القرارات هذه تقدر الآن مايكروسوفت تتحكم فيها، فأتمنى أن مايكروسوفت تضبط الشركة وليس تخربها. مايكروسوفت عندها تاريخ سيء كمان في تخريب الشركات. أتمنى أنهم يضبطون اوفرواتش، لأن اوفرواتش كانت الصراحة اللي يرجع القناة الفيديوهات الأولى حقتي كانت معظمها عن اوفرواتش. اوفرواتش لعبة عشقها أنا، وهم يضبطونها. As this is going on, still potentially a terrible fight, but not anymore. Sana clips Yazan's wings, and Finland getting really valuable progress. يا ساتر من زمان عند رقم الجوال حبيته اوفرواتش. هي ما هي بس دراما اوفرواتش. شخصية باستيان كمان قفلوه على اللعيبة. بعض الشخصيات الجديدة اللي تنزل لازم تلعب فيها كم جيم عشان تفكها، كأنك غشيم ما تعرف تلعب. والفلوس اللي الخرافية اللي تدفعها على السكنات، شال لوت بوكسز اللي أصلا كان سيء واستبدلوه بشيء أسوأ. تصور لكن قبل شوية شفنا محل بريان يا ناس من جيعان.
يزن قاعد قاعد ينقف فيهم من فوق. وبالبف حق ميرسي، شوف ميرسي الحين معطيته بف دمج، الرصاصة تصير على رصاصتين. بكرة يبدأ كأس العالم. مايكروسوفت اللي تحدى يزبطون اوفرواتش. هذه حقيقة، هذه الحقيقة حقت مايكروسوفت. للأسف سمعة مايكروسوفت في وجه رئيس الشركة. اسبو أحسك كنت تغني راب. في أغنية راب على فكرة في القناة، أتحدى أحد يطلعها. في أغنية راب موجودة في القناة. في أغنيتين موجودة في القناة ما حد يدري عنها. يزن قاعد يصيد فيهم زي اللهب من فوق، حشكل الاثنين. يا سلام. went down first in this fight. They lose the ability to speed up, and KSA a little bit of الجيم جامد يا ناس، الجيم جامد. مين راح يفوز في الجيم هذا؟ الجيم هذا هو الفاصل. والآلي ذا المسكين رايح جاي رايح جاي. شوف الحين السعودية جالسة تمشي فيه. فيقعد يمشي علين يوصل الحاجز ذا، إذا وصل الحاجز ذا يبدأ يدف الحاجز ذا علين يوصل النقطة هذه، وبعدين يستمر لين النقطة الأخيرة. إذا خلص الوقت يشوفون كم متر كل فريق مشى. السعودية الآن مشوا الآلي 51 متر، الخصم 57 متر. الآن إذا انتهى الوقت السعودية راح تنهزم. أغنية العيد، نعم. أوه تعرفها. الأولى أغنية العيد، الثانية صعبة شوية لأنها ايش اقول لك، صعب انك تعرفها لانها في بداية فيديو مرة قديم ومجهول ما حد يعرفه. يا عيني على الصيدة ما شاء الله. اقول لك كوارتز انسان مو طبيعي. دخلت له ديفا والله سببت له مشاكل. على قد ما الناس تكره شخصية رود هوغ لأنه مسوي جحيم في الكومبيتيتيف حق اوفرواتش، مسوي الجحيم هناك، لأنه في ناس تقول إنه مرة مقوينه على الآخر. وان مان آرمي مسوي على قول وان مان أبوكاليبس، يعني هو يقدر يقتل ويقدر يهيل نفسه ويقدر يسوي مشاكل كلها من غير لا أحد يدعمه ولا أحد يدافع عنه. هو شخصية دفاعية، وما أشوف الناس تختاره في البطولات، إذا أنه فعلا شخصية مرة مبالغ فيها. ليه ما يختارون البطولات؟ وإذا في شخصية ثانية كمان دوم فيست يشتكون منها الناس بشكل فظيع، ليه ما يختارونها كمان؟ ليه ما نشوفها في البطولات؟ نادرا. أمجد أنا جالس الحين أبث في تصفيات البطولة. نعم أنا مدرك لهذا الشيء، إنه هذه تصفيات البطولة قد حصلت وجالس أسوي لها ريكاب، لأن البطولة راح تبدأ بكرة بإذن الله. عشان أصحح لك كمان السعودية راح يلعبون ثاني جيم، فمدرك أنا الموضوع كله. شخصيته قوية. هذاك لما طور لازم يوصلون لآخر الخريطة. السعودية الآن مشوا الآلي 74 متر، فنلندا 57 متر، لكن فنلندا الآن جالسين يحاولون يعادلون النتيجة. الآلي جالس يمشي تجاههم. بيزن مستقعد لهم، لا زالوا مسيطرين على الآلي فنلندا. ويزن قاعد يطارد فيهم، راهم كمل عليها. ما قتل أنا إلا والله قتلها. طلعت له ديفا والله استقعدوا له يا واد، لكنه صاد لهم صيدة ما هي سهلة. والله أقول لك ديفا حط يزن في راسه بيستولى. وصلت عندهم مشكلة، وقفوا الجيم.
Well, why not? نمشي. راح يكملون الآن. مستعدين؟ آخر دقيقة يا ناس في الجيم. السعودية الآن متقدمين. الجميع مشي الآلي وصل النقطة الأولى، لكن الآن الفرق في الأمتار 74 مقابل 57 متر. مين راح يفوز على آخر 40 ثانية؟ Saudi Arabia just needs one. Finland needs one and some change here, depending on how this pans out. Probably closer to 2 at this point. Is on getting support. Meanwhile, Vistola says, "I hate mercy. Kill the mercy. Kills the mercy with the aid of." وراه يا ولد يا ولد، وسوى الألت. صاد له 2 يا ناس. قتل الدعم حقهم لوسيو. سوى اللي عليه الصراحة. باقي شوية ديفا. ديفا شخصية دفاعية اللي حقها كبير، عشان كذا صعب يتخلص منها وتخلصوا منها. شرشحهم يزن. خلاص ما بقي شيء اوفر تايم، الوقت خلص الآن، بس يقتلون اللعيبة وفازوا. تريسر قاعدت لهم كل شوية تجي تاخذ النقطة. خلص عليها. فازوا. فاز السعودية. هل في شوط ثاني؟ سووها والله، سووها السعودية. When will you go back to Rocket League? آخر فيديو كان روكت ليج. السعودية فازت 2-1 على فنلندا، أقوى فريق في المنتخب يا ناس. أنا بنفسي حسبت أن السعودية انهزمت ضد فنلندا. أنا ظنيت أن السعودية انهزمت هنا، نسيت. هذا اللي حصلت في التصفيات، هذه زي ما قلت لكم التصفيات حصلت، فرجتها أنا ونسيت كل شيء، كل تفصيلة بسيطة عنها، وحسبت أن السعودية انهزمت ضد فنلندا. جالس طول الوقت أقول كيف بعد السعودية متقدمين كيف يقدرون يرجعون الآن ويفوزون فنلندا. وجالس منتظر الشيء يحصل وما حصل، وفازت السعودية، كسرت الماضي وفازت. والله طلعت السعودية فازت على فنلندا. إن شاء الله تبارك الله. السعودية فازوا على أقوى فريق أوروبي في المجموعة حقتهم. طبعا المجموعة حقت السعودية كلها أفريقيا، كلها منتخبات أوروبية إلا السعودية، لأن السعودية ضموها إلى أوروبا. قالوا خلاص فريق واحد من الميدل إيست انضموا إلى أوروبا وانتهينا، وندموا على هذا الشيء. ضم السعودية إلى أوروبا وندموا على هذا الشيء. مسحت لهم أقوى فريق أوروبي في المجموعة حقتهم. But yeah, I mean, a fantastic game so far today, and I mean, it's only going to get better. But yeah, I mean, you have to give a lot of credit to, like I said, you know. سمعت مش قال راح تصير أفضل من الآن وصاعدا. هذا كان الجيم الأول. الآن راح ناخذ بريك لمدة دقيقتين ونرجع لكم مع الجيم الثاني. خليهم أصلا هم ياخذون بريك، عذبوني بالكلام. راح ناخذ بريك لمدة دقيقتين، ولا خليه تصدق الشاشة ذي خليها على دقيقتين. لا المشكلة الجيم الثاني ما هو في نفس اليوم ذا. خليكم معانا وراح نرجع لكم مع الجيم الثاني.
يلا بسم الله، عدنا لكم يا شباب. هذا الجيم الثاني داي 2 زي ما تشوفون فوق في اليمين. هذه هي الاجيام اللي لعبوها في اليوم الثاني. خلص الجيم الاول فوق والجيم الثاني، والان الجيم الثالث في اليوم ذا. السعوديه ضد ايسلند. السعوديه الان راح تلعب ضد ايسلند. اللي فاتوا السعوديه قبل شويه شفناها قد فازت على فنلندا. انا بنفسي ما صدقت، نسيت، لانه انا عارف ان فنلندا اقوى فريق. ظنيت انه فازوا على السعوديه، لكن السعوديه كسروا حتى في الماضي اللي حصل وفازوا على فنلندا، مع اني كنت شبه متاكد انهم فازوا، انه انهزموا السعوديه منهم. ما ادري كيف اشرح لكم، لكن هذول هم راح يكونوا معلقين. المعلق اللي في اليسار مره كويسه، تعرف تسوي هايب للموضوع الصراحه. لكن اللي في اليمين اكيد صدمكم، لانه انبسطت. انصدمت في الماضي وانصدمت الآن. نو والله معليش. هذا فريق فنلندا، لا هذا فريق كي اس اي، كاتبين فنلندا قال لك ايسلند. هذا فريق السعوديه، كي اس اي ويزن كوارتز سير ماجد وهاكو. سير ماجد اختار زينياتا او كريكو. بعدين عندنا فريق ايسلند تكون من هيتوري في الدفاع، اختار وينستون. عندنا في اختار تريسر في الهجوم، وعندنا كوركسو اختار ميكري في الهجوم، وعندنا ريفيد اختار ميرسي في الدعم، وعندنا سوكراكس اختار في الدفاع زينياتا. الجيم الاول راح يكون في اليونان، إيليوس. الجيم هذا الصراحة شخصية فرح تبدع فيه، خلينا نشوف. اكيد راح يختار فرح يزن. ما نقول انه الله يعينهم على فرح. شوف حتى قال المعلق اسمه. الله قال نفس الجملة اللي قلتها، سبحان الله، لانه انا لما كنت العب الجيم ذا تعذبني فرح. المعلق اللي على اليمين من الشوط ترى. اي انا عارف. I think will be enough with quartz. عليكم السلام. Maybe good. It isn't was a game changer and a good chance. يلا جاهزين يا شباب، نبدأ. شوف اللعيبة جالسين يستعدون. بدأ الجيم ومن البداية أوريون استبدلوا لاعب على طول فريق الخصم. أوريون ما تعرفنا عليه. وعندك هافي كول. لعيبة اللعيبة اللي ذكرنا اساميهم كلهم ما طلعوا ايسلند. لا خربوا علينا، طلعت كل الاسامي اللي ذكرناها غلط. عندنا أوريون في الهجوم، عندنا هافي كول، عندنا أوكلوكا، عندنا فوذ هارك، عندنا كريزي. كريزي اسم رهيب، هو الاسم الوحيد الكويس عندهم. أوريون وسكوت. كوارتز جالس يصيد فيهم بآش. شوف الابداع كيف التصويب ما شاء الله. هنا الاحتراف. شخصية آش اذا بدعت فيها تصويب من بعيد تعتبر من اخطر الشخصيات. اللعبة هذه نرجع لسالفة استحلال النقطة. يحاولون يستحلوا النقطة اللي في النص، زي ما انتم شايفين في النص في فجوة كبيرة، اللي يقدر يسحب الخصم فيها يطيحه على طول يموت. From Hafikul to take down Yazan, but Quartz quickly trades that, and of course the Mercy coming in with the resurrection onto the pocketed farm. قتلوا very quickly and
is going to avenge himself for all the people قتلوا يزان وانتقم منهم كوارتز. take him out of the fight. And even if we take away all of the mechanical skill in the world, that's one thing that Yazan has that right now Happy Cool does not, and that's that mercy, you know? Even if Yazan gets a little too aggressive, you can still have Haku coming with the res. You still have that damage boost. You still have that healing to keep him up in the What fight. are the chances do you think KSA will win? And that's not reliable enough. والله سؤال صعب الصراحة، لكن طبعا كلنا نتمنى انه راح يفوزون السعودية في كأس العالم، كلنا نتمنى هذا الشيء. سالفة انهم اخذوا لاعب، نقول لكم بعدين السالفة الأخير، سالفة مرة قوية. راح نجي لسالفة يزن إن شاء الله بعد ما نكمل الجيم السابع. اللي يقدر يبقى معانا الجيم السابع راح يسمع رأيي في الموضوع كله. السعودية مسحوا النقطة ما شاء الله 100% مقابل 0. يزن فعل الألت على آخر شيء تأكيد. شوف كيف الجلد، السيطرة التامة ما شاء الله. بعد فنلندا خلاص راح يمسحونهم مسح. اسبو أنت تعرف تتكلم إنجليزي ما شاء الله، إيش السبب؟ ما في سبب، أو إنه أنا ما أعرف معلش. which I guess speaks to how much healing he's been having to do and how little damage the rest of Iceland has been capable of doing. Saudi Arabia just kind of running away with this. كيف عارف إذا الكام على اللاعب سعودي والعكس دوخة؟ هي الصراحة سعد أنا متوقع إنك من متابعين روكت ليج صح؟ لعبة اوفرواتش اللي متابع لروكت ليج تعتبر لعبة معقدة جدا، ما عندك بس سيارتين وانتهينا، سيارة الخصم لون أزرق وسيارة الخصم لون برتقالي، وكل الوضع واضح وسعادة وسهولة في الفهم. هنا الموضوع مرة معقد وصعب. كل فريق تقدر تختار أكثر من 20 شخصية فيه، وكل شخصية لها قدرات خاصة فيها والخواص والقدرات فيها وانسجام مع بعض، وفي قدرات ما فيها انسجام وأشياء صعبة جدا معقدة. لكن الفريق اللي لونه أبيض الآن زي هذا يزن، هذا السعودية. الفريق اللون البرتقالي هو الخصم. أكيد لازم تعرف الشخصيات، يعني هذه الشخصية ودو ميكر يقنص من بعيد، والقاضية حقته طلع أماكنهم من خلف الجدار. ما هي أي شخصية تقدر تسوي القدرة هذه طبعا. شوف يزن من بعيد جالس ينزل عليهم صواريخ، محاشكهم عند الباب حقهم. يا ناس ما هم قادرين يطلعون من الباب، ما هم قادرين يطلعون من الباب. يحاول يقنص يزن، شوف ويدو حقهم يحاول يقنص يزن من بعيد. شوف كيف مو مخليه حتى. والله يقنصوا منها في كول ما كيف قنص يزن مسحوا من الماب. هذه فرصة. شوف كوارتز كيف، شوف كوارتز كيف، كوارتز قنص هافي كول. القناص اللي قنص قبل شوي يزن كوارتز قنصه، فهذا اللي اتكلم عنه انا. اذا قتلوا البوس راح يوصلون فيز 2 حق البوس اللي هو كوارتز. شوف القنص كيف. خلي لاعب يعدي عادي، راسه خطة يعرف يقنص مين ويترك مين. خلي مكري يخش مسكين ما عنده سالفة يقنص اللي بعده. نزل عليهم البراج يا ولد، نزل عليهم الصواريخ. شوف ايش سووا فيهم، مسح له 2 كذا مسح سريع، ورجع الخصم المسكين عند الباب، ورجع المسكين لحد الباب. تقنص بآش لكن قد فاز. كوز أول مسز بروكن عزيزة أكثر.
0%. Some improvement is better than no improvement overall, but that Causes the game was reason as we World like to Cup. say in the business, not close. Not close whatsoever. Iceland, I don't find anyone to know how to come into that and being like, البث and I really البث التابع معانا. like a bit to find on the other side. الجيم الأول في جيب السعودية من أسرع ما يكون يا ناس. والآن الاختيار كله لأيسلندا، راح يختارون المكان واختاروا هافانا. Alleviation there might provide some اختاروا sort of way هافانا. forward for Iceland. Going to Havana, a map where we do often see something resembling a double sniper comp. Where we see أنا a lot قررت of إنه scans أبث come التصفيات out. That might be لأنها some way جدا they can try مهمة. to get the situation under control. من أهم التصفيات أو تصفيات البطولات اللي حصلت على الإطلاق، ولأن البطولة راح تبدأ غدا بشكل رسمي، فلازم نوريكم الجلد اللي حصل. Yeah, we're definitely going to see some spawn holds here on Havana, and there's always like some interesting. سمعت خبر إنه قفلوا اوفرواتش ليج. نعم الخبر صحيح، قفلوا اوفرواتش ليج والمقطع أبكاني يا رجل والله. مقطع محزن جدا لما تجمعوا كل المعلقين وقالوا إنه خلاص كذا اوفرواتش ليج هذه نهايتها وراح نقفلها. مقطع كان مرة محزن ومؤثر جدا، لأنه اوفرواتش ليج أنا بنفسي تابعته شخصيا، تابعته بشغف وتابعت البطولات حقته وعرضت لكم الناس اللي فاكرين اوفرواتش، عرضت لكم أهم المباريات حقته اوفرواتش ليج، والآن خلصوا قفلوا عليه. ليش؟ السبب لأنه غير مربح. الاوفرواتش ليج يخسرهم فلوس أكثر من ما يكسبهم، وهم عندهم إذا في مشروع غير مربح للأسف يقفلونه. لكن السؤال إيش راح يصير في المستقبل؟ مو معناته إنه خلاص ما راح يكون في أي بطولات، معناته الآن في فرصة كبيرة إنهم يسوون بطولات جديدة تحل مكان اوفرواتش ليج. وأنا أشوف الصراحة الآن كأس العالم أنا بالنسبة لي شخصيا أهم وأفضل من اوفرواتش ليج، لأنه كل دولة عندها مجال تشارك وليس زي اوفرواتش ليج ايش جالس يسوي رامرته. لكن اوفرواتش ليج كلها كوريين، صينيين، آسيويين، أفريقيا، لوس أنجلس فريق اسمه كذا، لندن سبيت فاير، كله صينيين كوريين. توقعاتك لفين راح يوصل المنتخب في كأس العالم؟ يا رب يفوز في كأس العالم بكبره. أقل شيء خلينا نبدأ في المجموعة حقت السعودية اللي فيها فرنسا للأسف الشديد الفريق اللي أنا شخصيا شايل له هم وخايف منه، وفيها أمريكا اللي كمان فريق قوي، وفيها اليابان. عندك الصراحة مجموعة جدا صعبة، لكن أحلى شيء إنه المركز الأول والمركز الثاني في المجموعة يتأهلون. فإذا فرنسا أخذت المركز الأول في المجموعة، السعودية عندها فرصة تأخذ المركز الثاني ويصير الاثنين يتأهلون ويصير اللي يصير. أنا شفت بعدين إيش راح يصير إذا تأهلوا السعودية وفرنسا، حتى في التصفيات الأخيرة يضطرون يلعبون ضد بعض للأسف في ثاني جيم. أول جيم راح تلعب فرنسا ضد فريق ثاني، السعودية تلعب ضد فريق ثاني، وإذا فازت السعودية وإذا فازت فرنسا راح يتواجهون في نص النهائي. كوارتز قاعد يصيد فيهم زي الذبان. مسحوهم مسح ما شاء الله. شوف الفريق السعودي كيف. رامرتي ينتظر السيارة بس تمشي، يعبي البنزين، يشحن الكهرباء اللي هو، ويصيد فيهم يزن كالعادة. ما هم مخلينهم يستنشقون هواء. شوف كيف أول ما طلع بس مات. يا ناس يزن الحين جالس لحاله وقاعد يقتل فيهم طبعا مع ميرسي، لكن شوف الفريق كامل ضده.
Iceland, they're gonna have a lot of ultimate abilities, sure, but will they even be given a chance to use them, or is like are Yazan and Quartz just gonna keep finding pickoffs and force the snowball? سنايبر يحتاج تسبيق لأوفرواتش يسبق. اوفرواتش ليج كان ممكن يكون مربح أكثر لو وسعوا أو قللوا الشروط زائد مبالغ السكنات. مبالغ السكنات لما تشتريها، مبالغ السكنات مبالغ فيها. The World Cup is more famous than Overwatch League. شفت أنا تاريخ كأس العالم في Overwatch، لقيت إنه السعودية قد شاركت فيه مرة وما وصلت بعيد، هزمت وقتها من أول مباراة ضد على البرتغال أو شيء زي كذا وهولندا. تعرفون المعلومة هذه؟ في لاعب سعودي وحيد من اللعيبة هذول الخمسة قد شارك في كأس العالم الفائت اللي كان 2016 يمكن أو 18. آخر كأس العالم كان من فترة مرة بعيدة قبل كورونا، واللي شفناه قبل شوي يزن مسح له كم لاعب، 3 كورت خلص على الرابع، مسحوا كل الفريق. يعني إذا كان ما شاء الله الفريق السعودي كذا، المنتخب السعودي كذا قوي يمسح فيهم في كأس العالم، فما عليه خوف إن شاء الله. انتحار انتحار. Over 3 minutes, over 3.5 minutes to get to the third and final checkpoint. There was barely any fight in Distillery. There was a little bit of that sign of life. أعتقد كيسي، نعم كيسي هو اللاعب الوحيد اللي شارك في البطولة اللي راحت وهذه. فعلا جنون اللي جالس يصير. شوف ما هم مخليه يعبر الجسر. Yeah, and like Happy Cool is gonna swap over onto the Sombra. We had Orion playing it before, but now Orion is on the Ashe. You wouldn't know it by the way that Yazan is still free and that Quartz is still picking off backliners. They finally. أنا أقول لكم شيء بسيط عن Overwatch اللي متابعين روكيت ليج اللي ما يعرفها. أنا قد سويت تغطيات كثيرة عن Overwatch من زمان في القناة، وأيضا قد سويت اسبو كلان سيرفر في الديسكورد، وصلنا أكثر من 1000 لاعب وجمعت فريق، سوينا فريق وفزنا في بطولة حتى كانت وبثوها في تويتش، بطولة محلية يعني في السعودية. Here for that diva to be effective, and it's missing out on that huge annihilation ultimate, right? Since Saudi Arabia wants to be so close to your face at all times, and diva also does the most damage at close range, so you're just kind of getting completely out damaged when أزنت على الفريق يا كوبر. والله فعلا أنا هذا اللي حصل معايا مع ضد بعض المنتخبات، حزنت عليهم من اللي حصل. خانقينهم ما شاء الله السعودية، ما مخليهم يطلعون من الباب واللي يعبرون الجسر. شوف كيف أول ما يطلع قنص كوارتز على طول قنص القناص حقهم. وقف خلاص، وقف يا كوارتز وقف، وجالس يواجه ديفا. ديفا ما هي قادرة تقتل ويدو. هذا يوريك الدعم ما شاء الله. شوف كيف القنص، هذا يوريك الدعم من سير ماجد، دعم ومن هاكو سير ماجد. سير ماجد يعتبر من أقوى الداعمين في اللعبة. لا نركز فقط على يزن أو حتى كوارتز، عندنا كيسي في الدفاع والجنكر كوين وديفا، سير ماجد اللي اختار أنا وكريكو. سير ماجد هو اللاعب الوحيد السعودي اللي أنا شفته أقل شيء من المنتخب السعودي اللي يحترف في فريق ديفاينت اللي هو فريق أجنبي. الفريق هذا كمان يلعب أتوقع في اوفرواتش ليج، لاعب يحترف يعني برا. شو هذا كو لا هذاك حق خصمهم كويس، حسبت انه تبعنا ذاك وانقنص قبل شويه احلى قنصه. فازوا السعوديه راوند 1 والان الدور على الخصم. يا ويلهم. باقي 56 ثانيه. سؤال، هل ايسلندا يقدرون الان يوصلون النقطه الاخيره؟ يكون عندهم وقت تبقي اكثر من
56 ثانية ولا لا؟ السؤال الأهم هل يقدرون أصلا يوصلون النقطة الأولى؟ وإذا أيوة هل يقدرون يوصلون النقطة الثانية؟ وإذا أيوة هل يقدرون يوصلون النقطة الثالثة؟ بعدين نجي نرجع للسؤال اللي قبل، كم ثانية؟ كيسي كمان لاعب في الليج كويس والله، هذا شيء مرة أحب إن أشوف لعيبة سعوديين يحترفون في الليج وليس فقط لعيبة كوريين. يا اسبو وإيش أفضل بالنسبة لك، أوفرواتش ولا روكيت ليج؟ والله سؤال جدا صعب. أيام أوفرواتش 1 كانت عندي أوفرواتش أفضل، أيام أوفرواتش 2 روكيت ليج أفضل. كويس حلو، يعني حتى في النتيجة في الأخير متكافئين، شيء طيب. كل لاعبين السعودية من التوب 500 ما شاء الله، واو. كل لعبة السعودية من توب أفضل 500 لاعب في العالم. كيسي لاعب قبل حتى سير ماجد في الليج، هو أول لاعب ما شاء الله. حلو. عليكم السلام المنزو. شوف رمارته كيف، شوف كيف يا جماعة، رائع. وبعدين هو متراجع يحط يده كذا عشان ياخذ دمج أقل. I mean, so far, but the focus fire took so long for them to finally take down KSA, and there's Haku with the res, so you don't even have to wait for the respawn there. They might be able to dispatch Haku, but the Guardian Angel flies out. Quartz. What else is there to say about Quartz right now? أبدع فيهم كوارتز، قتل القناصة حقتهم وقنص بابتيست وهو ناقص حتى. والله يا ما شاء الله، أقول لك الفريق السعودي راح يدمر في كأس العالم، راح يدمر، وبإذن الله بإذن الله يفوزون. سواء الشركة استهبلت على المنتخب السعودي ولا ما استهبلت، وبندوا شخص ولا ما بندوا، شيء مؤلم الصراحة. لكن بإذن الله السعودية توريهم إنها قده وقدود. أنا متأكد أن السعودية راح تتأهل للتصفيات الأخيرة أقل حاجة، من هناك الله يكون معاهم يفوزون في التصفيات الأخيرة. And with the nano boost now onto the tank, they're looking for the spy ability as 40% مو كلهم من توب 500. كلها بالسعودية أعتقد من التوب 10 في الرول. جواب دبلوماسي يا اسم الله عليك. لا والله صراحة الجواب على قد ما إنه دبلوماسي على قد ما إنه واقعي، لأنه أنا في البداية كنت أحب أوفرواتش أكثر من روكيت ليج، وكنت ألعب أوفرواتش حتى أتوقع قبل ما ألعب روكيت ليج، وهي كانت حبي الأول في الجيل الجديد اللي هو البلاي ستيشن 4. بعدين من حبي للعبة أثرت فيني أكثر شيء لما نزلوا أوفرواتش 2، لما أصلا قبل حتى لما ماتت أوفرواتش 1 سحبوا عليها، وكوارتز قاعد يسحب فيهم قبل شوي، قنص له هافي كول وقنص له ودوماكر. أقول لك كمل على أنا وكمل على أنا يا ناس. أقول لك انسى شخصية اسمها يزن، انسى الجالس يصير قبل شوي شيء مو طبيعي. ويزن أصلا نختار كمان، شوف اختار مين يزن، غير فرح وغير ايكو، اختار السولجرة مين السولجرة. أنت غيرت نظرتي عن أوفرواتش، كنت ما أتقبلها والآن ستتقبلها عادي. رائعة جدا أوفرواتش. كيسي اختار أوريسا. شوف كيف أوريسا قاعد. أوريسا من الشخصيات اللي فعلا كلام الناس عنها أنها شخصية مرة أوبي، شخصية يعني مبالغ قوتها، وفي نفس الوقت نشوفها في البطولات. في شخصيات كثيرة الناس تتكلم تقول شخصية مرة مبالغ في قوتها،
ولا نشوفها في البطولات زي الرود هوك زي دوم فيست. لكن على مستوى هذه أتوقع أنا لي إنه هذه شخصيات قوية لما ما تكون على مستوى البطولات. شفت كيف بدع فيهم يزن من البوابة اللي قلت لكم عنها؟ هذيك هي بوابة الجحيم، فتحها عليهم، نزل عليهم صواريخ من بوابة الجحيم. Kingdom Saudi Arabia from Saudi Arabia after a hard-fought 2-1 yesterday against Finland. It is going to bring them up in the rankings for sure, standing at a 2-0 record, only dropping one map so far, but I am not surprised they are انهزموا جيم واحد فقط من فنلندا، والآن فازوا 2-0 و3-0. ايسلاند ما أخذوا ولا جيم واحد. شوف الإبداع اللي حصل. Yeah, they were just, I mean, it felt like they had free range to do whatever. It almost looked like they were smirking. جايبين المقاطع هذه المرة عن كوارتز، إبداعات اللي حصلت. شوف كيف قنص لوسيو ومي. لا والله حتى يزن جابوا إبداعاته. They still felt like they were being very coordinated despite the fact they were kind of like given free range to do whatever they wanted. Like Yazan, the switch on to Sojourn, even when he's known for the Pharah, at the very last fight, the overclock, the amount of shots that he hit when Quartz was down. هذا بث مباشر. نعم هذا بث مباشر. So I will be the Widowmaker and doing so much damage in the thick of it. It is just so insane, so impressive. They really showed a lot of work. هذه هي المباراة الثانية اللي بين السعودية وآيسلندا. السعودية مسحت آيسلندا مسح تام كامل شامل، والآن نحاول نمشي ما هم راضين يخلصون. راح نرجع لكم إن شاء الله في الجيم الثالث، خلوكم موجودين. عدنا مع الجيم الثالث الآن. بعد 5 ثواني راح نشوف ايش راح يصير. هذه هي التصفيات يا ناس، لازم كل واحد يخش أقول له السالفة من جديد. رجعنا للمعلقين هذولا اثنين. طيب المعلقين ايش رايكم بس في الكلمة معلقين؟ يعني معلقين اثنين معلقين. الآن الجيم الثالث السعودية راح تكون ضد بولندا. الجيم الأول كان جيرماني وفنلندا. شوف كيف فنلندا مسحت جيرماني 2-0. اصبروا علينا. والآن النرويج هزموا ايسلاند، والآن السعودية ضد بولندا. فريق السعودية متكون من KSA، نفس الفريق تعرفنا عليهم تعرفونهم. فريق الخصم متكون من Forever 774 مختار الهامستر. من أقوى الشخصيات على فكرة في البطولة، اللي اسمه مو راضي يحضرني عشان كذا جالس أحاول أفتكر. بعدين فيك جيك مع تريسر، وآي كاف مختار ميكري، فليبر مختار كريكو،
تيكسول مختار زينياتا. الهمتر ويناسي شو اسمه. هذا هو فريق الخصم بولندا. أكيد راح مكري يحاول طول الوقت يقتل يزن. السؤال هل راح يقدر الهمند هي فترة طويلة والله. الجيم الأول راح يكون في نيبال وراح يكون استحلال نقطة. إيش راح يصير؟ بريكنج بول. الهمند تذكر زمان لما كنت أقول لكم من هو شخصية الهمند لما أول ما نزلوه في البي تي آر، كنت أنا أجربه وأشوف الخوات حقته. والآن اسمه فاتن بني الدور. شوف الحين بولندا ايش عندهم. جيم نيبال. نيبال من الاجيام من الاماكن اللي انا احبها الصراحه، لان لما كنت اختار لوسيو يبدع فيها، ولما حتى كنت اختار رود هوك كان يبدع فيها. نشوف الان يزن ايش راح يختار، ونشوف كوارتز ايش راح يختار. شوف الخصم ايش راح يختارون. شوف بث مباشر، هذا بث مباشر، لكن احنا نقدر نسبق الاحداث وننجز في المستقبل نشوف ايش راح يصير. حتى ميكري غيروا صار كاسيدي، غيروا ميكري عشان المادة الصوت مدري ايش صارت سالفة. وبعد ما غيروا ميكري حصلت سالفة كمان تضحك، لانه حتى كاسيدي هو عبارة عن شخص في الويكيبيديا لو تقرأ يعني قد حصل سوى مشاكل في الماضي، نفس المشاكل اللي اتهموا فيها، وغيروا اسم ميكري بسببها. حصلت سالفة كمان تضحك، لكن طبعا ما قدروا يغيرون كاسيدي لأنه كل شوية يقدرون يغيرون. حلاوة هي. فليبر اختار لوسيو يبدع في المكان ذا، وايكاب اختار اش عشان يقعد يصيد يزن اختار سمترة من جده. يزن اختار سمترة يا ناس، كيف؟ لا يزن اذكى من كذا، يختار سمترة بس عشان ايش؟ الاخير غيره. شوف هاكو غير ميرسي، ويزن المفروض الان يغير على اخر لحظة، اختار فرح ونقز. شوفوا الان الاوفرلي هذا رائع، من البداية جالس يسقط لهم صواريخ. شوف كيف هذا البي او في حق الخصم، كيف يشوف الصواريخ جاية في وجهه، ولوسيو المسكين ما هو قادر يشرد، ونزل على ديفا. كملوا، لا يشردون، لا تخليه يشرد، لا يشرد الديفا، لا يشرد. الله رجعوا الخصم، رجعوهم لديارهم. I do think Cass is a little bit better against the Far Mercy, and perhaps if they, fly a little too close to the ground, you can use the new nade. Looking for it, gets it. No chill, no fear either, is what we're seeing here, Hex. الديفا اقول لك حط يزن في راسه، يبي يتخلص من يزن، لانه الديفا يعتبر مضاد قوي لفرح. صاد لهم ايكاب، صاد لهم قنص مكري من بعيد، خلص منه ويحاول الان يتخلص من واحد ثاني، ما قدر، لكن رجعوهم لديارهم. شوف الجلد، شوف كيف السعودية تمسح بولندا. اذا قال لك ايش اللي حصل في الجلد اللي حصل، قول له هذا اللي حصل، انجلدوا. ما حد يقدر يتخلص من يزن، عشان كذا في الأخير يتهمونه إنه جالس يهكر، من الصواريخ اللي حصلت قبل شوية فيه، وخلص الفريق كله. أكبر مهكر من غير هاكر ذا، بندوا يزن الآن. كيف واحد من غير لا يستخدم من غير لا يهكر يتبند؟ كيف الواحد من غير لا يستخدم هاكر يفنش الفريق كله؟ كيف؟ هذا لازم بان كذا من غير عذر.
You might have to go to something where you don't try to. فالآن راح تفهمون ليش المنتخبات هذه جالسة تشتكي، جالسة تشتكي من اللهيب اللي جالس ينزل لهم من السماء والعدالة اللي نزلت لهم من فوق. وواجهوا العدالة بالظلم، يواجهون العدالة بالظلم، لكن العدالة ستستمر تنزل من الأعلى وتنزل وتنزل إلين يوم ما العدالة تفوز. وفازت العدالة الآن، نزلت لهم عدالة من السماء. واو ما شاء الله تبارك الله. أقول لك أنا لو الآن من بولندا الآن أتصل على بليزرد أشتكي أقول هذا ما يصحش الكلام ده، ما يصحش الكلام ده. فكر أعطاني الهكر كوارتز اختار سومبرا، قرر انه يهكر. اذا تبغون تشتكون الناس اشتكوا كوارتز، هو اللي جالس يهكر عليكم، اشتكوا كوارتز وليس يزن. الهكر الوحيد اللي سواه يزن اختار سيمترا الان عشان يغير ويختار فرح يسوي تمويه بسيط، هذا الهكر الوحيد اللي سواه. لكن كوارتز هو اللي جالس يهكر عليهم. اشتكوا كوارتز ليش لكن اذا اشتكوا كوارتز خسرناه كمان مصيبه. ما نبغى نخسر كوارتز، ولا نبغى نخسر كي اس اي، ولا نبغى نخسر سير ماجد، ولا نبغى نخسر هاكو. خلوهم في حالهم يا اخي، ليش لازم تشتكون؟ والله اقول لك ايش الاجرام اللي جالس يصير. فليبر ما هذا الابداع يا فليبر، كل هذا الابداع وتشتكون. والله لو اني من بولندا وعندي فليبر معايا اني اشتكيه هو، ما اشتكي يزن. دبل كيل قبل شويه يزن لعبه يخلي حتى ديفا سيئه ضد فرح، يلعب في اماكن عاليه جدا اغلب لاعبين فرح ما يعرفون يوصلون لها، ولما ينزل يكون في ظهر ديفا. الله ياخذ بليزرد، يا ويل على اللقطه. سمتر عشان ينقلهم تليبورت قدر حقه. هو يختار تمويه ما ادري علشان ظاهر انه بولندا مهكرين يشوفون يزن اول باول ايش يختار، فيختار لهم سيمتر علشان ما يعرفون ايش يختار. ولا فرح الله اعلم والله ليش يختار سيمتر في البدايه ويغير، لكن هذا هو السبب. نزل عليهم الصواريخ ومات. نقطه ضعف فرح انه اذا سوت الالت تقعد واقفه مكانها، الجميع يقدر يصيدها. هي مقايضه متساويه، توكا كوكا، اذا انك تقتل لازم تقتل. ورجع لهم مرة ثانية يزن سريع. طبعا هذا القدرات حقت ميرسي انه اذا مات شخص تقدر ترجعه على قيد الحياة، تقدر ترجع شخص وبعدين عندها كول داون طويل قبل ما ترجع الشخص الثاني. لكن الشخص اللي رجعته قبل شوية هو الكابوس حقهم يزن. يا ناس بولندا ما هو فريق سهل، هذول أفضل 5 لعيبة في دولة بولندا بكبرها. تعرفون قديش بولندا لا مو عشان تمويه، عشان يعطيهم تليبورت يوصلهم بسرعة للبوينت. اي والله فكرة يا اخي، هذا احلى شيء في الشات، ان اقدر اتواصل معاكم ونفهم ايش اللي جالس يصير على السريع. يختار سيمتر عشان يسوي لهم تليبورت عشان ينقل اللعيبة كلهم بسرعة ويرجع يغير الشخصية ويمشي بفرح. عظيم، شيء عظيم اللي جالس يصير. وأنا كنت أسأل نفسي في البداية ليش يختار سيمترا ويغير عشان ما يعرفون هو إيش اختار، لكن طلع التليبورت. 30 ثانية للكول داون، كل دقيقة يقدر يصحي لاعبين. بولندا غيرت كل اللاعبين ومو عارفين إيش قاعدين يسوون. لو انك من بولندا ايش راح تسوي؟ تغير اللعيبه تحذف اللعبه، مو بس اللعيبه. 5 قتل متسلسل من يزن، قد شفناه قبل، قد سوى 10 قتل متسلسل. 5 عنده يعني ما هو مره انجاز. يبحث عن 10، يبحث عن 10. هذا في جيبه، جيبه
جابه جابه في جيبه. أنا قلت له جيبه في جيبه فهو جابه في جيبه وجاب اللي بعده. دع السعودية فازت في أهم جيم. الجيم هذا يعتبر أهم جيم، الجيم الأول. It is one of the biggest flex moves in Overwatch. Yeah, absolutely. حتى تلاحظ كل من التيمين ياخذون سم. Ignore that one, but yeah, so this is. شوف كيف ليبر بدع هنا بلوسيو. It's a question of who is going to be able to find a successful answer to it. I don't know. بالضبط زي كذا كنت ألعب بلوسيو أنا. نفس اللي سواه. It's tough. I think even if everyone is playing at a super high level, when you have a Pharah that is playing at this level, a lot of the شوف العدالة كيف نزلت لهم من فوق. I mean, the most common anti-Pharah strategy ever since the beginning of the time is لحقوا الآخر لحظة. You can't ignore a Pharah that is. من جد يا أخي أنا لو إني من بولندا ما أخلي فرح لحاله. كيف بالله تخلي فرح يقنص فيهم زي كذا؟ شوف كيف احنا جالسين نتفرج بث مباشر كيف نشوف المستقبل. الآن بعد ما انجلدوا بولندا اختاروا الجيم الثاني، اختاروا الخريطة بليزرد وورلد، اختاروا عالم بليزرد. عالم بليزرد هل راح يبدع فيها فرح ولا ايكو؟ اتوقع فرح. I was going to say actually before we went to break too, I wonder how much the Widow changes really do hurt your counter against Pharah. Because like it used to be a really strong counter just because of the distance. You could almost pretty much dodge rockets and still hit shots. So I wonder like if that's ما حد حاول يلعب فرح ضده، خايفين يبين لهم فرق المستوى. جد والله اختارون فرح إذا لعبوا ضد السعودية عشان اللاعب اللي يختار فرح ما يطردونه من المنتخب. أتوقع عرفنا السبب، ما حد يبغى يختار فرح عشان لا يطردونه. هل تختار فرح وما تلعب كويس طرد. You know, something that we haven't seen as much, but you could see in response. يزن اختار ايكو. If you can't run the Widow normally, you know, there's the idea that you could damage boost the Widow, put it over the top for those sorts of shots. Like you could run like a Mercy Widow. رجع اختار الويدو غريبة. Basically counter. يزن اختار الويدو. A lot of that, but you know, in theory, that is something you could do. Against the Pharah that's giving you. هذه المرة ما نقدر نقول عشان نسوي لهم تليبورت. We'll see what Saudi Arabia goes with here. It's also the case too. Whenever you win map one, إذا أحد لاعب ويدو ميكر نجيب له كوارتز. يغير رجع إيكو. ليش طيب قبل شوي يختار ويدو وغير؟ ما حد يقدر يقول عشان تليبورت ولا شيء غريبة. ولكن كويس غير لأنه كوارتز إذا عصب نعرف إيش راح يسوي، راح ينزل لهم بالويدو يقنص فيهم. طبعا هو اوريدي جالس يقنص فيهم بعش، لكن الويدو قنصة واحدة في الراس ومع السلامة. شعور رائع. كأني سمعت خبر انه سووا بف لويدو ميكر، خلوها تقتل البادي اقل شيء. اذا ما هو في الراس ما تقدر تجيب الواحد زي تريسر بضربة واحدة. سووا لها بف، سووا لها نيرف، اقصد معليش مو بف، سووا لها نيرف مرة جامد. على فكرة ويدو ميكر الان في البطولة هذه قد سووا لها نيرف، ضعفوها، ومع ذلك كوارتز اختارها وبدع في الخصم. إضافة للتبديع اللي جالس يصير من ايكو اللي جالسين نشوفه، استحلوا على البيلوت ما شاء الله من البداية وجالس يمسح فيهم. يلحق الديفا، الله ما يروح، والله ما يروح. اطرد قتل لهم السومبر المسكين راح. Whether it be at the Pharah or the Echo, Yazan has just stayed his home in the air. It's just deadly in terms of المعلومية ويدو ميكر ضعيفين وقت البطولة دي. تمام كويس قلت المعلومة دي. لو تشوف مقاطع يزن اللي قام تعرف السبب، كانوا قاعدين يستهبلون يضحكون اغلب الاوقات. قصدك نيرف؟ اي والله نيرف.
ما في إلا جيم أو جيمين طول البطولة لعبوا ضد إيكو أو فرح وغيروهم بعد فايت أو فايتين. أكيد تتصور إنك تختار إيكو وتنهزم والفريق حقك إيش راح يقول عنك؟ راح يقول أنا كداعم دعمتك، وأنا كمدافع تانك دافعت عنك، أنت كهجوم مختار إيكو، إيش سويت؟ إيش تقول؟ إيش تقول؟ تسكت وتنطرد من الفريق. فعلوا الألت على طول يزن اختار الديفا. كويس. أفضل أتوقع شخصيات اختارها شخصيات التانك إذا كنت إيكو. نزل مقاطع عن كأس العالم بعدين ولا بس بثوث؟ راح انزل على الاغلب بثوث. ما ادري المقطع هذا راح اسوي البث هذا اسوي منه مقطع الخص المباريات لصق ببعض، ما اتوقع لان البث راح يكون طويل بالساعات. حتى المقطع اذا نزل منه حيكون مره طويل، بس ما اتوقع اني اسوي مقاطع لان السبب اللي اخرني انا عن الروكيت ليج والبطولات انه ما عندي وقت انزل مقاطع، لذلك تاخرنا مره. الحل انه ننزل بث مباشر عشان اقدر الحق البطولات اول باول، وانتم متوقع هذا الشيء اللي تحبونه، تبغون البطولات تنزل اول باول. الا اذا ما عندكم مانع تنتظرون شهر شهرين بعد البطوله، انا ما راح يكون عندي اي مانع. المعلومية في لاعبين احتياطيين بكل منتخب. نعم في لاعبين احتياط. السعودية عندهم يوبي اللي كان أساسي وكوارتز كان هو الاحتياط، لكن الآن اختاروا كوارتز كأساسي. مين الثاني اللي مع السعودية؟ أتوقع البي دي أو شيء زي كذا ولا؟ Esbo, I love your content, but you're lazy, brother. But I think you're going back hard. I'm going back hard online, live, بث مباشر، لأنه ليس لدينا الوقت. على قول أحد المشايخ لا وقت البرنامج ولا وقت المشاهدين. الBBD 7 نعم، هذا الاحتياط السعودي الثاني الآن ما شفناه، وإذا استمر المستوى كذا ما أتوقع إنه راح نشوفه. شباب اكتبوا رقم 1 إذا كان الصوت واضح إلى الآن، صوت اللعب عالي وصوتي عالي وكل شيء تمام. اكتبوا 2 إذا كان الصوت فيه خلل سواء من صوتي أو صوت اللعبة. أقول لك كوارتز نزل عليهم قنصات خرافية، مزح دبل كل، شيء خرافي. انشغل معاكم شويتين في الشات وارجع الاقي كوارتز ماسحهم دبل كل، شيء عظيم يا رجل. هذول تخلصوا من اليزن، تخلصوا اقتلوا اليزن، ما عندنا مشكلة، عندنا كوارتز اللي نزل عليهم. الله سير ماجد مسح له 2 كمان، مسح له الفليبر وتكسل إجرام. 1 كل شيء سليم. إبداع. السعودية فازوا في النقطة الأولى وعندهم لسه 2 و52 ثانية، وصلوا السيارة وعندهم 2 و50 ثانية. الآن دور بولندا، هل يقدرون يمشون السيارة ويبقون نفس الوقت؟ أشك. نعم هذه تصفيات كأس العالم. هو اسمه لبدح طلع، أنا قاعد أقرأ لبدح مليون. من لبدح ذا؟ من لبدح طلع الBBD 7 لبدح اسمه، تسمونه لبدح. لبدح ما كان احتياط، الاحتياط يوبي، لكن بعدين جابوا لبدح.
very tough road اسم ahead of غريب. them. Not only do they need this at quick time of their own just to have a chance in the كيف next يزن round. مشارك؟ لأنه إحنا شفنا المستقبل وشفنا إنه رجع من البان ولعب. هذا هو السبب. لا هذه تصفيات كأس العالم. Who, as we've seen, is very adept at using the Train of Blizzard world to his advantage. الفليبر استخدم الفليب حقته وسرعهم. As we're running here, I think it looks like they're just going to go for their tried and true, somber tracer. فكر على هنا، حط النقطة هنا، ارجع عند الهيل. All right, I'm for it. You know, sometimes you gotta get silly with it. There's no hero sillier at times than Roadhog. As Quartz gives them compositional advice after seeing the Roadhog, he's like, I can't do that. الدال مشدودة. I need to assist them. والله ما Here we أدري كيف go. أقرأ اسمه. You gotta watch the hog here. Filion already down forever. Do you have that hook in you? You know what? Actually, give Poland an adventure. Bring back hook 1.0. أتوقع السعودية يفوزون. Hook people through space and time. أتوقع السعودية يتأهلون من المجموعة حقتهم لتصفيات النهائية. نعم. Hog, not too bad here so far, but is gonna fall. يجيبون على الكاميرا على الخصم ما نشوف إلا موت. الخصم جالس يموت. يجيبون الكاميرا على السعودية ما نشوف إلا Up فوز. there, and also, of course, I thought I heard the resurrection come in. أيوة خلونا نشوف الذبح كيف. Jake gets Quartz though. Yeah, it's not the worst, and Prepper still on the hog. مين يبغى يتفرج على ناس تموت؟ جيبوا الكاميرا على السعودية عشان نتفرج على ناس تفوز. Right now, Yazan. شرشح فيهم ايكو. Top right now, looking for some targets. Not getting as well. Oh, just lands some good on the Texel. Not able to finish it. Still, getting support all the while. Duplicate is ready to go. Gets hacked. And dupes the Roadhog! Oh no, the hog. يا ولد اختار الرود. يزن نسخ الرود. الناس جالسة تقول ان الرود مكانه هنا غريب في البطولة، ولكن شوف الخصم اختار الرود ويزن نسخه. It's another kill. وانا اتذكر الموقف هذا، كنت مرة مبسوط لما شفت الرود، احد الشخصيات المين حقتي في البطولة، ولما كمان نسخه شيء رائع. لكن كل شيء رائع له نهاية. السعودية أنهوا بولندا وما خلوهم ياخذون النقطة الأولى. بولندا ما هم قادرين يفكون السيارة يعبون البنزين، ما هم قاعدين يشغلون المحرك. You will react to the upcoming Rocket League season and put videos on YouTube. Yes. أتوقع ينزل عنده الهاكي الملكي. وشو الهاكي الملكي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. شوف كيف لصق فيهم. فيليون قتل 2. واو واو. بلاي اوف ذا جيم. فيليون سوى فيهم بلاي اوف ذا جيم، لصق فيهم القنبله حقته وفجر 2. شوف الرود يا ولد، شوف الرود هو يستحل على النقطة. أنا جالس أقول إي والله استحلوا على النقطة. الآن راح يمشون السيارة. خلاص السيارة جهزت. As it turns out, Saudi Arabia DPS really like sticking together, and that's bad if you throw the extra stickiness of a pulse bomb into it. But يقول لك اللعيبة السعوديين يحبون يقعدون مع بعض، وهذا جاء واغتنم الفرصة ولصق فيهم القنبلة وذبح 2 مع بعض. وكوارتز فاجأ بهجوم الهكر، والله تهكرت عليه من جد. سومبرا قتل كوارتز المختار الفيديو، ولا حد انتبه. والله أقول لك سومبرا جالس ينقي فيهم تنقية ويهكر عليهم اغتيال اللي حصل قبل شوي. والآن اختار يزن. هل يقدر يغتال يزن ولا لا؟ على فكرة يزن الحين مو الحالة، يزن معه هاكو ما يقدر عليه. يزن في البطولة هنا ما أعرف تابع كثير أو لا، لكن حاليا في مركز العالم شمالي. هذه المباراة رقم كم؟ هذه المباراة رقم 3. يزن ما راح يلعب. أعطينا رأيك في موضوع بان يزن من كأس العالم. راح أعطيكم رأيي بعد المباراة الأخيرة 7. الآن خلينا نشوف فيليون كيف جالس يقتل وانقتل. Forever 774 لا زال مختار الرود هوك. واو، كل تشجيعي لك يا الرود، كل تشجيعي لك. روح روح شوف الرود كيف جالس يقنص فيه الويدو. الآن أشجع في الرود. رود سلك
العب زين. لا تفضحنا. فضحني والله. يزن قتله. هذا هو الظاهر السبب ليش ما يختارون الرود. ها صراحة كنت أحس بصوتك معدل يعني بالمونتاج معلي طبقة الصوت، بس ما شاء الله صوتك نفس المقاطع. الحمد لله أنا ما أعدل صوتي في هذا في المقاطع، حتى لو كان صوتي سيء راح انزله نفسه. استغرب الناس اذا تغير اصواتها او مدري، والناس اللي تغير شكلها خلاص الناس راح تتقبلك لشخصيتك او راح تكرهك لشخصيتك. ليش تغير شخصيتك؟ البث قاعد يقطع عندك ظاهر من عندك، لانه ما اتوقع الباقيين عندهم مشكلة ولا؟ Forever goes down early in this fight. Billion be the hero once again. Pulse bombs. يزن نسخ كريكو. يزن نسخ كريكو بيحاول يطلع الالت. يطلع الالت حق كريكو مصيبة. والله باقي شوية يطلع 85. قهر ما طلع. اصلا الفريق انمسح يعني، حتى لو طلع الالت ما يقدر يعني يفيد فريقه. بولند المسحه في الزاوية هذيك، حشكوهم وطلعوا ريحتهم. بولندا الآن عندهم 10 ثواني عشان يوصلون السيارة للنقطة الأولى. هل يقدرون يوصلونها ولا لا؟ معليش النقطة الثانية قد وصلوا النقطة الأولى، حاولون يوصلون النقطة الثانية. كوارتز يحاول يقنص فيهم. هل يقدرون يوصلون السيارة أصلا يلمسونها ولا لا؟ ما الظاهر يقدرون. والله الرود غش. لوسيو روح الرود روح، ورينا ابداعك. الرود ورانا ابداعه في الموت. كيف طاح الرود فارد يده ورجله وبطنه زي كذا. السعودية فازت. جي جيز. Yeah, I mean it's exactly what we expected out of Saudi Arabia. I will give Poland a ton of credit, not only for like understanding the homework at the very least on الحركة حقت يزن مرة ذكية. لو شفت التعليلات ما تصدق الكلام اللي ينقال. شفت كنت مركز 100% في التصفيات. أنا الآن ماني جالس أعطيكم التحليلات أول بأول، لأنه في أشياء كثيرة لازم نرجع ونحللها، لكن كبث مباشر لازم نظلم واحد من الابداعات حقته. كلهم بدعوا الصراحة. فريق السعودي كلهم بدعوا. التحليلات اللي نسويها في روكيت ليج صعب نسويها في اوفرواتش، لأنه اللقطة الواحدة 5 ثواني تحصل فيها أمور كثيرة. خلينا نشوف شوية منها. اللصقة حقت فيليا والله لصق لهم القنبلة في مكان خرافي. أنا مستغرب إنه ما قتلت أكثر من 2. شوف كوارتز كيف نق رؤوسهم تنقية. يا ولد يا ناس. داع فريق السعودي إذا دخل لهم زي كذا كأس العالم يا ربي حتى فرنسا إذا قتلوا يزن شوف ايش يطلع لهم كوارتز. إذا قتلوا كوارتز راح يرجع لهم يزن. مشكلة. أقول لك الأوفر بدع خلاص. الأوفر قال لك الرود وريفر بدع. أنا راضي عنه خلاص. موت عادي ما عندي ممكن مشكلة. سويت اللي عليك. شوف اللقطة. شوف اللقطة هذه هي. والله حط البوم في مكان خرافي. بدعوا والله حتى بولندا بدعوا، لكن انت قدام السعودية، انت قدام يزن وهاك وكوارتز سرماجي يعني وكياس. ايش تسوي يعني؟ تفرد يدك زي الهوق تنبسط وتنبطح. أتمنى أنكم انبسطتم يا شباب. الآن خلصنا الجيم الثالث وسوف نذهب للرابع ونشوف الجلد اللي حصل هناك. هل أنتم مستعدين ولا لا؟ ناخذ بريك ونرجع لكم.
عدنا اليوم الرابع. أول جيم في هذا اليوم كانت السعودية ضد تركيا. نعم، السعودية ضد تركيا في افتتاحية اليوم الرابع. هل السعودية راح تجلد تركيا؟ هل تركيا راح تنجلد من السعودية؟ تابعوا معانا، سوف نشهد الجلد اللي راح يصير. هذه الابداعات اللي جابوها من اللي حصل في اليوم اللي قبل الظاهر. اللمحة بسيطة عن تركيا ايش راح تواجه. شفنا ابداعات شوية من تركيا كمان، جايبين لنا ابداعات تركيا عشان نخاف. خافوا يا ناس، خافوا خافوا لأنه قد شفنا هانزو. فريق السعودية نفسه مبسوطين عليهم. والآن فريق تركيا عندنا روماني مختار الجنكر كوين، وعندنا ليثل مختار تريسر في الهجوم، وعندنا نفرن مختار سولجر في الهجوم، وعندنا موزو مختار أنا في الدعم، وعندنا فاروق مختار لوسيو في الدعم. الجيم الأول راح يكون كمان إيليوس، لا تقول لوسيو كمان اللي يبدع فيه يزن بفرح، فالله يعينهم. ليثل اختار ايكو، وليثل اتوقع من اقوى الشخصيات اللي يختارون ايكو، فلازم ينتبهون. السعودية فريق منتخب تركيا من اقوى المنتخبات، ذكر هذا الشيء انا من التصفيات. وعندهم آش، عندهم الهوك مو معقولة، كويس غيروه. وعندهم كيريكو لوسيو. السعودية ولد سمترة غير سمترة، سوى لهم التليبورت واختار آش كوارتز. يلا بسم الله، مين الآن راح يستحل على النقطة؟ كرمات المنتخب أقوى من تركيا. والله أتذكر تركيا بدعوا. هنشوف الإبداعات اللي سووها تركيا. صحيح، بس ايكو ضد يزن. ليثل ابدا مو سهل، لكن يزن في ليفل اعلى. بالضبط، هو الكلام هذا ينقال على ليثل وبس، ينقال على ليثل وبس. شوف يحاول يطارد في يزن، لا ليزن ولا يحاول يطارد فيه، انا ما ادري ليه حسبت انه هذاك يزن. والله طارد فيه ولد، شفت كيف؟ عشان تعرف انه ليثل لاعب مو سهل. هرب من فرح بشكل فظيع، لكن دفعوا الثمن. موزو طاح. ليثل هرب من فرح هروب يعني مهمة مستحيلة ونجح فيها. والآن يزن اختار ايكو. دحين ايكو ضد ايكو، من راح يفوز؟ من اقوى ايكو؟ كلنا نعرف الجواب. ليثل نسخ ميرسي، نسخ ميرسي. والله ليثل الظاهر شاف له اقرب شخصية ونسخها عشان يهرب. بوب نزل، وين بوب؟ دخلهم في النقطة. والله قتلوا كوارتز. والله شايفين تركيا ما هم سهلين. يزن نسخ آش ضد آش. كويس، يستاهل. قاعد له لين قتلوا بإيكو. والله ليثل قتل يزن بإيكو. ليثل معقول أقوى من يزن؟
اي والله نزل لهم الميلي. تركيا ما هو سهلين والله، استحالوا على النقطة، لكن السعودية متفوقين 75. قاعد يتمركز يزن، يحاول يتمركز، يصبر عليهم من الطاقة، واللي يصبر عليهم من الطاقة من الجهة الثانية كوارتز، لكن نزل له كيريكو. والله مسيطرين تركيا، دبحوا في السعودية يا ولد. وش هذا روماني؟ اهجد. Now for this next دوخنا. fight, Lethal looking like they have that duplicate in for the next fight. The Kitsune Rush from Muzo is coming back up as well. Saudi Arabia, they did تركيا عدلوا النتيجة 76% وتعدوا، بدوا يتفوقون على السعودية. ليثل نسخ الجنكر كوين. شخصية كويسة اللي اختارها الصراحة، اختار شخصية ما هي سهلة ينسخها، ويحاول يطلع الالت لكن ما قدر. نزل لهم باب يا ولد. وصلت 99% تركيا. الآن السعودية إذا ما قدروا يكسرون النقطة راحت عليهم النقطة دي. هذه فرصة يزن وكان قدها. السعودية مسحوا تركيا مسح. objective that they weren't looking at courts and that just enables courts to do so much. خلاص راح يتوقع يوصلون 99% زيهم. نشوف المعركة الأخيرة. المعركة الأخيرة راح تكون الجميع 99 يا ناس. شفنا إبداع صراحة من ليثل، وشفنا إبداع من نفرين حقهم. يلا المعركة الأخيرة، الجميع 99، من راح يفوز؟ فازوا السعودية، فازوا على طول، ما حد منهم دخل النقطة. وات Yeah, that was incredibly scary for Turkey since they had it already at 99. توقعت انه راح تكون في معركة حماسية على النقطة، نقعد 5 دقائق ننتظر من يفوز، لكن السعودية استحلوا النقطة من غير معركة واخذ النقطة 1-0. At the end of the day, they were missing a lot and they were at a huge deficit. It was a game-changing ultimate to be able to get that tank back in and some front line to absorb pressure for Saudi. نعم هذه التصفيات، وأنا يعني يقن هذا الشيء يا ناس، ما يقن هذا الشيء. هذا ريكاب للتصفيات كلها اللي حصلت، 7 مباريات قبل البطولة اللي راح تبدأ غدا بإذن الله، علشان أول ما تبدأ يكون إيش، يكون إحنا في تم الاستعداد. شفنا كل اللي حصل التصفيات، لأنه مؤخرا ما عرضت لكم بطولات اوفرواتش كثير، ففي ناس كثير منكم ما يعرفون ايش اللي حصل. الجلد اللي جالسين تتفرجون عليه ذا في ناس كثير ما شافوا. ولد من ويدو لميدو، من ويدو ميكر لويدو ميكر. اوه ماي جاد يا إلهي، ما هذا اللي حصل. احنا شفنا هنا بدع كوارتز، والآن يبدع مرة ثانية. قد بدع ويدو ضد ويدو، والآن كررها ويجيب واحد ثاني لكن ما قدر. تذكر زمان من اللاعب اللي كان يسوي الحركة هذه، يطلع بالهوك ويصيد واحد من فوق. كنت أشوف الحركة هذه مرة غش، واو، زي ما الناس الحين جالسين يشوفون يزن غشاش. كنت أشوف الحركة هذه غش، والآن صرنا نشوفها طبيعية جدا، يستخدمونها في البطولة ما كأنه أبدا أي شيء. Romani trying to swing around this corner and get the damage off onto KSA. Both of them getting really low, but this mirror composition, a lot of burst healing here. The focus for Saudi Arabia is trying to get Muzo out since Farouk is very confident. يزن مختار إيكو هنا كمان تبدع فرح. غريبة مختارة. أتوقع إذا بدأوا يتفوقون ونسخ مين؟ نسخ الكوين. السعودية وصلت 50%. تركيا في مصيبة،
what an impressive composition, right? Talk about the speed boost that you're getting from Surma Jed and you're getting from that Junker. وليثل لا زال مع ايكو، يبغى يثبت نقطة، يبغى يقول لنا انه هو ايكو الاقوى. نشوف، نصبر ونشوف. Yazan closing that gap on the Echo, going for the 1v1 once again. Epitomes. Quartz has just been able to shut it down this game so far. Quartz really trying كوارتز ابداعاته بدأت. focus that fire. هل راح يصيد؟ والله باقي شعره ويجيبه. على فكرة احنا نشوف الشخصيات خلف الجدران، هم ما يشوفونها، ومع ذلك باغي يصيده. هنا ابداع اللعيبة. كيركو سوى الالت. سير ماجد الالت عنده كمان موجود. كيسيل الالت جاهز كمان. سير ماجد سوى الالت. وريه، وريهم قوتك. ليثل نسخ ميرسي. السعودية 99% ومسحوا تركيا واخذ النقطة. عليكم السلام ورحمة. هذه المباراة رقم 4 من الأخيرة لسه. الآن قد شفنا تركيا انجلدت الجيم الأول 2-0. شوف الحين ريبلاي. شوف كذا السعودية ما خلوهم يكملون يخرجون. والله بدع، قسم بدع. الفيديو حقهم ما هو سهل، لكن شوف كيف انصاد، شوف كيف انصاد. والله كويس اللقطة ذيك عادوها عشان تشوف كيف أنت لما كنت تلعب بالفيديو حقهم كيف انصدت. معاناة، والله كان فيه معاناة مسكين. طيب المساكين تركيا لما انجلدوا ايش اختاروا؟ اختاروا كينجز رو. كينجز رو راح يكون ماب تستحل النقطة بعدين تحرك السيارة. مين راح يفوز في الجيم الثاني؟ هل يقدرون يعدلوا النتيجة نروح الجيم الأخير ولا راح ينجلدون من الجيم الثاني زي ما انجلد اللي قبلهم؟ بولندا، ايسلندا، ولا لا؟ خلينا نشوف. جد زنياتا بدعوا العيال. بث اسبو زائد امطار، اعتقد اني اعيش افضل لحظاتي. ما في احلى من كذا يا سعد ولا؟ في لقطة تستناها بتشوف ردة فعلي. طيب اسمه ودك تسوي بثوث فيس كام، احس بتكون امتع ان شاء الله. ليش لا؟ ما قد سويت ترى بثوث كثيرة فيس كام. بدعوا العيال في المباراة ذي، والله بدعوا، كثر الله خيرهم كفو. يلا بسم الله. كينجز رو من افضل الاماكن عندي. خلينا نشوف ايش الابداعات اللي راح تصير فيها. بيزن اختار هانزو. عجيب. ليثل اختار ماي المسكين، ما ادري يستهبل ولا راح يغير في الاخير. بيزن اختار فرح، هذا مكان فرح. اختار لي ايكو معليش، هذا مكان فرح. ليثل اختار لي ماي علشان يحجب الجدار. نشوف ايش يسوي، هل يقدر يحجب الجدار ولا يحجب اخوياه؟ يحجب الجدار، قال لك يحجبهم بالجدار. اقنص. إذا تخلص من لوسيو حقهم راحوا فيها. خلص بس ركز على لوسيو. كان شفت سيجما. كيسي مختار سيجما. يا عيني كوارتز، يا عيني كوارتز. قنص صيد. والله بغى يلحق اللوس، بغى يلحق اللوس. رجعوا لداره. استحلوا على البيلوت، استحلوا على النقطة ما شاء الله من
كم ما خسروا 30 ثانية. عندهم الآن 5 دقائق ونص عشان يمشونها للنقطة اللي بعدها. وقت طويل جدا انك تاخذ بريك تتعشى وتخلص، هم لسه يمشون في النقطة. From when Overwatch was released, this is the strategy. You take those long lines of sight, dominate the first point, and then play advance, and that's exactly what. يعني أنت إذا كنت تركيا الآن بالله إيش تسوي؟ سؤال. اعتبر إنك أنت دحين مع فريق، اعتبر إنك الآن ليثل ثيرت إيكو، إيش راح تسوي؟ تموت. والله صاد يزن كيريكو. صاد يزن. لكن شوف سوى هاكو صح يزن، حتى ما خلاه يرجع يرسبن من جديد ويضرب المشوار كله من الريسبون حقهم للسيارة. KSA واقف بسيجما فوق السيارة وماسك الحجر حقه زي كذا ما حد قده، وكورتس قاعد يقنص فيهم قنص كيكو. ما يقدرون. إذا أنت كنت تركيا تخاف من يزن ولا من كورتس؟ Such a large time bank to be going into, and Turkey, it seems like the fight might have gone out of them after that Ruins fight that they lost. And Yazan, nice knockback to get Romani out of the fight as well. حكر على روماني. Brutal situation to be in if you're Turkey. You've been getting staggered from the first point. روماني اللي مع تركيا، and the stagger continues, right? اللي اسمه روماني بس إنه يلعب مع تركيا، لكنه هو أصله ما هو روماني بس اسمه روماني، لكن يلعب مع تركيا مات. يقنص لي لوسي تكفى، ما لحق يقنص يزن. خلص عليكم وخلص عليكم. السيارة يا ولد ما هي قاعدة ما شاء الله تضغط البريك، السيارة داعس على البنزين على طول. كمل النقطة الأخيرة. Yeah, they're forced to use that sound barrier, but these ultimates are just kind of throwaways at this point from Turkey. They do have lethals. They could potentially find something here, and it's سوى الالت يزن وقتله. from lethal. Of course, Yazan uses the barrage, but finds. كملوا النقطة الأخيرة. يا سلام عليكم، لأنه لو ما كملوا الدفة البسيطة هذه ممكن نشوف 4 دقائق تنمسح في النقطة دي. صعبة مرة صعبة. طال عندهم 4 دقائق و32 ثانية. يلا يا تركيا. You know, when it comes to picking maps, حداكم. and I'm playing against Saudi Arabia, I want to try to pick the map تحدون الوقت ذا. least amount of long sight lines. King's Row was not the map for that, and Yazan and Quartz just put on a show there. العرب بشكل عام من بداية اللعبة متميزين. As a lover of the game, that was just good to watch, right? This is how you play King's Row. Now on the defense, I liked what Turkey was doing on their defense, right? They tried to play a more brawly composition. أغبى خيار إنك تختار ماب زي كينجز رو ضد السعودية. يزن وكورتس يحبون الماب، ويزن تقريبا أفضل ماب عنده. هو من أفضل المابات هذه اللي فرح الصراحة. يزن ما وقفوا البان، ترى أصلا مهكر اللعبة. أنت لو كنت ضد السعودية راح تقول ما راح توقف عند يزن الظاهر، راح تقول حتى كورتس مهكر وحتى هاكو وحتى سير ماجد وكيس to still be a huge problem, but Quartz is instead on the Cassidy, so I don't think that they're going to be able to get as much value. تكلمنا عن يزن وكوارتز. سير ماجد لا تنسون يا ناس من أكثر اللعيبة إبداع، هو اللي في الدعم. شوف مختار أنا، وأنا مرة صعبة إنك تلعب فيها كداعم، لأنه أنا شخصية قناصة. تصور إنك أنت شخصية قناصة ولكن ما تستخدم القنص أكثر شيء مرة، يعني في إنك زي فيديو ميكر تجيب تقنص رؤوسهم، قد ما إنك تقنص حتى أخوياك عشان تهيلهم. للي ما يعرف شخصية أنا، والرصاصة حقتها توصل متأخرة، تلعب فيها شخصية مرة صعب إنك توزنها. يبدع فيها سير ماجد وخلف الكواليس. وتركيا مسح السعودية.
Yeah, that Junker Queen really forced the tempo a lot more than Saudi Arabia expected. Now switching السعودية عندهم آخر فرصة يوقفون الاستحلال على النقطة ولكن ما قدروا استحلوا على النقطة وعندهم 5 دقائق ونص. والله استحلال سريع من تركيا تقريبا نفس الوقت. is really looking for a huge hack on KSA. That diva was made really vulnerable by Nefren's first hack and really helped the team fall apart. Yeah, KSA swapping on over to the Junker Queen, hopefully to deal with some of that aggression a يدور little bit وقت. better. You got to respect that. يدور وقت مناسب. Ton of damage, and with it being available on so many of Junker Queen's skills, you really want to keep that distance. Lethal though, and the rest of this Turkish squad doing a great job playing on the point. Quartz dived in the back line. Lethal tries to get to the mega and goes down. Yazan on this Farah pick is doing so much. ما يدرون ان اللي بدح مدري ايش اسمه موجود. ما شفت لعبة والله. نشوف اللعبة بعدين. لكنه ما هم معاهم حاليا في البطولة هذه. Is Rez brought back into the fight, even though this Farah is hacked and without a mercy pocket, the entirety of Turkey looking to just regroup instead as that mercy is able to join the team. All right, join the team, re-up, regroup. Let's see if we can retake control of the point here. Saudi Arabia using the verticality of this map, right? We talked about this early on. Farah succeeds because she can play around the corners and the rooftops. Nefren يعدل اسم فرح يقول لك فيرا بعدين فارة على اساس انه فرق كلها اصلا اسامي غلط. يزان مدري ايش سرماجيت ما في اسم جابوه صح ويحاول انه يعدل اسم فرح يعني. وقفت على فرح في مسح جالس يصير من السعودية. امسح الحق من باقي سومبرا ما حد يقدر يلحقها بالهكر حقها شردت. ايوه رجعوا عند حده ما قدروا يمشون السيارة. اوريدي السعودية متفوقين بالوقت. Beautifully done for this Turkish team, where they struggled on Ilya for having a lot more success on the first point of King's Row. However, the Saudi Arabian team with a dominant attack, lethal. دقيقة كيف تركيا جالسين يمشون السيارة أكثر. امسح بالألت 2 نزل عليهم صواريخ مطر صواريخ. انتم عندكم امطار ما شاء الله. هذا عندهم امطار كمان في كينجز رو امطار صواريخ. جنجي الحق جنجي والله هرب ليثل اتوقع قوي بجنجي الصراحة. هرب روب مهمة مستحيلة ونجح فيها. ثاني مرة ينجحون بالمهمة المستحيلة بالهروب من يزن. They're getting really close to this checkpoint now, and it seems like the Quartz 100 متر تركيا harassed on the Cassidy, going to go back onto the Sombra instead. Oh, huge EMP. Lethal follows up to it so quickly and without any. والله بدع ليثل بجنجي. well play of the game. والله مسح فيهم يا ولد. مسح فيهم نفس الشيء اللي اسويه في جنجي انا. مسح ضوئي ويبيل حق يزن كمان. شوف والله حتى بغى شوية ويقتله. رجع عليه الصاروخ حقه لكن مرسي معاه. وهذه المشكلة. وقدروا والله يقتلون يزن وقدروا يقتلوا هاكو موزو. ما هذا يا موزو. والله ما هذا اللي جالس يصير. باقي عندهم 3 دقائق. أنا كنت مستغرب ليش 100 دقيقة هذيك 100 متر. النقطة الأولى. النقطة الثانية دحين موصلين 52 متر. يقدرون يوصلون 70. تفكر عليه يستاهل. Shot from Muzo. KSA is going to be able to trade back onto Romani, and Haku has this resurrection in the back pocket, and that's just the power of the فاتني كيف صار الهكر أنا الصراحة. brought back into the fight. It wasn't strictly necessary with Saudi Arabia seeming really dominant in that last one.
Definitely, yeah. Turkey realized they had to cut their losses. They go for the reset there and are trying to regroup. But you gotta give it to Lethal, right? That was a great try, a great attempt with that Dragon Blade to deal with these mosquitoes up in the sky. عندهم دقيقتين تركيا. اسمه سؤال من وين؟ Now we're seeing Quartz back on the Widow as Yazan has that barrage ready to rock epitomes. Yeah, Quartz going back. الظاهر أنا زي الروماني من تركيا لكن اسمي روماني نفس الوقت. هذا هو الجواب. على طاري هذا ليثل ذبح كوارتز، لكن السعودية لا زالوا متصدرين في الجيم هذا وعندهم فرصة حتى يخلصون على تركيا. هل يقدرون تركيا يمشون السيارة؟ عشان ما أدري ليش في راسي تركيا قوية. وين القوة حقتهم؟ ماني شايفها. نزل عليهم يزن، قتل 3. كورت قنص له رابع، ما بقي إلا ليثل. كمل عليه، كمل تكفى. أنا ليثل هذا كمان شخصنته معه يستاهل. قتل كورتز بالويدو. I love the way the Saudi Arabian team is playing on this third point. It's hard to make Farah work. إذا ليثل مشخصنها مع يزن كوارتز قال له في شخص ثاني لازم تشخصنها معه، انسى يزن. يزن قتل ليثل، الآن رجع الشخصنة، تستاهل. Saudi Arabia playing this excellently right now. Only 45 seconds left on this defense. Yeah, Quartz is doing his best to keep control of these LOSs as well, and السعودية بدونك طفش. عشان كذا أحاول إنه ما أغيب عنكم عشان ما تطفشون. والشخص اللي يبغونه يغيب عنهم كوارتز، معذبهم بالويدو، عندهم آخر نص دقيقة مساكين. والله طلعوا فريق أبو كلب تركيا، وأنا على بالي فريق مرة قوي، راح يوري السعودية كيف، راح يعطيهم شوية جحيم. فرح ضد أقول لك لا تخلونهم ياخذون النقطة، لا تخلونهم ياخذون النقطة، لا تخلونهم. لا C9 Oh man, that it was so close. C9 they did a fantastic job, right? They C9 يعني إذا ما خلتني الذاكرة إن تركوا النقطة فاضية، تركوا النقطة فاضية وما راحوا خلوها أوفر تايم. Oh man, that is unfortunate. Saudi Arabia giving up point number 3. يا حد يقدر يوديني السعودية، أبغى أروح عند اسبو. You know, like it's just it's so tough, but هذه التصفيات يا عمر. Saudi Arabia have 4 minutes and 32 seconds. السعودية الآن عندهم 4 دقيقة و32 ثانية. تركيا عندهم 0 ثانية. تركيا عندهم من أول ما يبدأ الجيم أوفر تايم. أوفر تايم من أول ثانية. السعودية عندهم 4 دقائق و32، يعني تقدر تروح مشوار، تجيب شاورما، تجيب عشاء. والسعودية لسه ما خلصوا الوقت حقهم. تركيا تغمض عينك، خلص الجيم. That is so funny. Oh my god. If you win, we take the point. If you win, we AFK. اصبر في شيء مو بسهل حصل. في كلام في الشات. في كلام في الشات. كوارتز يقول 1v1 تور. يزن go تور 1v1. موزو يقول for map، يعني اللي يفوز ياخذ الماب ذا. يزن يقول if we win we take the point. إذا فزنا ناخذ النقطة. if you win we KFK. إذا أنتم فزتم نوقف نخليكم تفوزون. روماني قال أوكي. يزن قال له جو. يزن قال ليثل. تعالوا ليثل ايوه روح. يزن ضد ليثل، هذول الاثنين اللي مشخصنينها ونزل عليهم بالتورب.
قال لهم كلكم لازم تختارون التورب انا وياكم. وينه ليثل؟ يا ولد وبالهمر وبالهمر مبارزة يا ناس، مبارزة زي المعارك ايام زمان، زي المعارك ايام زمان الغزوات. نزل لي القائد حقكم. نو هيل، ما في تهيل. 3 2 1 يلا. يزن ضد ليثل بالتورب بالهمر. مين راح يفوز؟ والله ذبح يا ولد. يزن ذبح ليثل. Not lethal anymore. Cheating. No E. Wait. كلب. ليثل يقول كلب. جيز. وش يقول؟ صبر ايش اللي يقول نو اي؟ يعني ما يقوي نفسه مثلا؟ كلهم قووا نفسهم، لا يستهبل. كلهم قووا نفسهم. شوف ها، قوى نفسه وقوى نفسه. ضغط الاي وضغط الاي، كلهم ضغطوا الاي، لا يقعد يستهبل. ومتى جاء طلع قانون نو اي؟ ها سير ماجد قال 3 2 1، ما حد قال نو اي. الله سواها. ايزي كوارتز مسح عليهم بالايزي. بعدين روماني قاعد يقول نو اي. سلامات. حتى ليثل يقول نو اي. يسأل. جود جيم يا شباب. اصلا مستحقه للسعوديه. السعوديه هم اللي اعطوهم فرصه وقالوا لهم ها نعطيكم فرصه تفوزون ضد واحد. ليثل سوى فيهم البلاي اوف ذا جيم الصراحه بجنجي. بدع بجنجي، لكن تنزل لي فرح ولا ايكو تنجلد. السعوديه فازت في الجيم الاول 2-0 مسح تام. الجيم الثاني 4-3 وكمان مسح تام، لأنه 4 دقائق ونص بقي لهم، ونزل عليهم يزن جيم 1v1 بالتورب ومسح ليثل في معركة راس ضد راس. فقعوا وكسروا رؤوسهم. الصراحة لقطة رهيبة. يعني في واحد منكم قال لي في لقطة رهيبة في الجيم ذا، والله ما تصورتها. أنا ما شفت المباريات هذه كلها يبدو، لذلك ما عرفت ليش تركيا فعلا زي ما قلتم ما هي قدها. شفت النتائج حقت تركيا وشفت انهم فازوا على افريقيا كثيرة وقلت واو الفريق هذا قوي، لكن مو ضد السعودية. ضد السعودية القوي يخيب. number 1 for standings in Group B. Of course, Norway has yet to play, so we'll see how that all shakes down. But we are, going to go to a quick break as we set up Norway versus Finland just around the corner. ليثل بدع بجنجي الصراحة. ألخص لكم أنا تركيا ليثل بس، غير تركيا غير ليثل ما عندها تركيا شيء. يمكن موزو الوحيد اللي كويس معهم، ليثل وموزو. الباقي يسحب عليه. رجع الروماني لدولته، والنفرين خليه يهكر على نفسه. فاروق مسكين جالس يهيل في الهواء. واو. دبل كيل ورا دبل كيل. مهكر على اللعبة يزن. شوف اللقطة الأخيرة. He said no E. He did say no E. No heal. صبر قال no heal والله. He did say no. سير ماجد قال no heal. بس ما يزن قال no E. He said no E. والله يزن قال no E، بعدين سير ماجد قال no heal. بعدين مين أول واحد استخدمها؟ مين أول واحد استخدمها؟ يزن هو اللي استخدم الهيل أول شيء. بعدين ليثل استخدم. أفا يزن. خانه والله. لكن الحرب خدعة. كفو والله خدعة.
الآن عرفنا ليش تبند يزن يا ناس. هذا هو سبب تبند يزن. قال له نو اي، يعني لا تتهيل نفسك. اوكي سير ماجد اكد سير ماجد داعم حتى في الكلام، دعم تركيا وقال له فسر له ترجم له ايش معنى نو اي، يعني نو هيل، لا تهيل نفسك. فجاء ليثل وقال كي كي. في الأخير شوف يزن إن الهيل حقه العداد حقه أقل من ليثل، زاد صار أقل. لما صار أقل وشاف إنه بقي له ضربة واحدة ويموت ضرب، والله تعادلوا يعني، لكن ضرب ليثل وفي نفس الوقت استخدم القوة للضربة الجاية، لأن قال إذا ضربني مرة ثانية تورب راح أموت وراح أفشل فريقي وتصير كارثة. ليش؟ فضحتنا وخسرتنا الجيم ذا. فإيش سوى؟ قال والله الحرب خدعة واستخدم الهيل. ليثل شاف إن الحرب خدعة وإن يزن استخدم الهيل وقام هيل. ولكن الآن قد أوريدي تعادلوا في العداد مع تفوق ليثل في البداية. يزن قد عدل، أصبحوا الآن متكافئين. والفقشة الأخيرة بالشاكوش جات على وجهه وفاز يزن في الحرب اللي هي أصلا خدعة، وهذا سبب تبنت يزن. خلاص spread the word. شوف سير ماجد يجي يقول لهم 3 2 1. شو هنا؟ لا موزو والله طلع، موزو جاء وقال لهم يلا ابدأوا مع 3 2 1 وابدأوا. تبند يزن وعرفنا السبب. هذه هي الخلاصة. البث حقتها متابعة البطولة، شافت السبب تبند يزن. نشوفكم إن شاء الله في الجيم الخامس، خلوكم متواجدين. بقي لنا آخر 3 أيام يا شباب. خلينا نسولف معاكم على البلما هذا. يزن صور الشاشة كان مغير زر الكيبورد، الأي خلاه اف. يزن غش وبليزرد أخذوه ذريعة مشان يطلعون من البطولة. الخاصية مو الهيل نو اي. رجعت زي مقطع حق الواحد يعني مستغرب ما قالوا ليش، عشان ما قالوا ان بسبب هذا اللقطة. هل تشوفوا سبب مقنع؟ لو كان بسبب هذا ما اشوف سبب مقنع الصراحة، لانهم وافقوا الاثنين عليها. حتى لو انهم سووا قانون خرجوا عن القوانين حقة اللعبة، حتى الخصم وافق عليها، بس في الاخير خدعوا يزن. هنا الكارثة، لو انه سوى شيء غير عن قانون اللعبة استمر فيه ما عندهم اي سبب بالندونه، بس كمان سوى قانون. ولكن في الجهة الأخرى السعودية كانوا متقدمين 4 دقائق، كلنا نعرف أن السعودية فايزة، فما هو سبب مقنع نهائيا ما هو سبب مقنع. وحتى أنا ما أتصور أنه هذا هو السبب. خليكم موجودين، راح نروح للجيم الخامس. قبل نروح للجيم الخامس قولوا لي يا شباب الصوت، لأن في واحد قال صوت المقطع مدري إيش. هل الصوت تمام عندكم؟ صوت اللعبة وصوتي كل شيء تمام؟ 1 معناته كل شيء تمام، 2 معناته في مشكلة. اوكي
يلا يا شباب رجعنا لليوم الخامس. زي ما انتم شايفين النرويج ضد السعودية يفتتحون اليوم الخامس بهذه المباراة. النرويج جلاه. يلا نشوف النرويج ايش راح ينجلدون ولا راح ينجلدون. تابع معانا وشوفوا. رجعنا مع المعلق المفضل عندكم. قاعدين يشوفون الابداع اللي حصل قبل شوي، لكن نغتنمه ونشوف الشات، وقت الشات. لكن هم خايفين لان الاجانب سووا حمله عليه، خصوصا واحد من فنلندا نفس ذا الفنلندي سوينا عليه حمله وطردوه من بليزرد. بليزرد يخافون من الكلام. بالله سويتم حمله وطردتوه؟ كفو والله كفو. صوته كويس لكن صوت الاغاني عالي. كويس رخيته يعني شلتها. ما لها عامله ما تسكب الوقت. متى تبدا؟ الحين تبدا. جالس اقرا الشات، ما تبغاني اعطي الشات وجه. غريبة امريكا مخترعه اللعبه، ليش امريكا مو موجوده؟ لانه هذه البطوله اوروبيه اضافه الى اسمها ايميك، يعني اوروبا والميدل ايست او شيء زي كذا، اللي ما فيها الا السعوديه. جايبين قاره اوروبا وفيها افريقيا كثيره، وجايبين قاره الميدل ايست كلها ماخذين منها السعوديه بس. يعني السعوديه ما يعني الميدل ايست ما هي قاره الصراحه، لكن منطقه يعتبرونها احد المناطق، منطقه المينا، او حتى ماخذين منطقه المينا وشمال افريقيا واوروبا، وما في المنطقه هذه كلها الا السعوديه الظاهر. ما ادري ليش البث يعلق عندك. جرب روح التويتش، او اذا كنت شوف كيف هنا وهناك. انا مسوي بث على الجهتين، اعتبرونها ريجن. يلا بسم الله، جاهزين؟ الجيم الخامس راح يكون ضد النرويج. النرويج اهلا بالرود ايزك، دار الرود ريج، الرود هوك. وعندنا بعدين ما بقول الاسم حق الاوني الاهبل، مختار المكري الحفن. وعندنا سايكو، اساميهم زي وجيههم، ايش اللي سايكو مدري وشو، تحسها اسامي اطفال. بعدين عندنا ميو اسمه ميم، مختار الميرسي. وعندنا جيب بي ولا جيب، عندنا جيب، عندنا شخصية اسمه جيب من الأخير. سمعت يقول لك إذا قتلت يزن لازم تقتل هاكو، وإذا قتلت هاكو نزل عليك كوارتز، إذا قتلت كوارتز نزل عليك كي اس اي، وإذا قتلت كي اس اي قد رجع يزن أصلا إذا قتلت يزن قد رجع من البداية، هاكو يرجع. إذا زادوا قتلوا هاكو، كورس قتلهم، ما لهم حل. اوكي، الجيم الأول راح يكون في ليجانج تاور. الجيم هذا اللي السعودية واجهوا مشكلة كبيرة فيه ضد فنلندا وخسروه. الجيم الوحيد اللي خسروه السعودية إلى الآن هو ليجانج تاور. هل أنتم مستوعبين الكلام ذا؟ إنجاز ما هو طبيعي. زي حبيب نورماغوميدوف ما شاء الله، الناس تقول انه مو بس فاز في كل مبارياته، انما حتى ما خسر جولة واحدة الا واحدة بس خسرها، واحدة بس. السعودية سووا نفس الشيء. ما افتكر انهم خسروا جيم غير ليجانج تاور. هل خسروا جيم غير ليجانج تاور؟ بالاخير فازوا في المباراة كلها، عدلوا النتيجة، فازوا الجيم الاخير، ولكن ليجانج تاور كان هو الجيم اللي خسروه. هل راح نشوف النرويج يسوون نفس الشيء ولا لا؟ حرقة بسيطة، ما أتوقع النرويج قد المستوى. overpower the other three members somehow, some way. There's still a way forward. You just have to have that level of coordination, and we haven't really seen a team successfully ever since Finland early on do that, but they weren't able to do it consistently enough. So I'm looking at Norway right now coming out with a somber composition. Mimio gonna swap over onto the Mercy to try and pocket Psycho here, so it's looking like it is gonna be a little bit of a dogfight with the Echoes. اختار ايكو، اسمه مناسب على الايكو. سايكو اختار ايكو، وهو مات موته شنيعة. المفروض الآن يغير ايكو، لو انه من سايكو غير ايكو على طول، لانه مات من يزن اللي كمان مختار ايكو.
اللي قتل سايكو اللي كان مختار إيكو. لا أسكت بس وصلت الفكرة أتمنى. سير مجد لحق ديفا قتلها طلعها من الميكا ولحقها وقتلها. ميرسي النرويج بنت. ميرسي هاكو ولد وميميو بنت. خلينا نشوف ميميو الميرسي حقتهم قوية ولا لا. تعرفون أنتم أوفرواتش لعبة للمحترفين فقط، ونشوف بنت محترفة شيء نادر جدا، فنشوف مستواها كيف. إبداع والله من يزن. إبداع على الأخير نسخ نفسه. نسخ مين؟ نسخ سومبرا عشان يتخلص من سايكو حقهم. السعودية اوريدي وصلوا 50%. يلا يا النرويج عندكم رد. Mimio falls, and now Saudi Arabia have 4 ultimates. I mean, Norway, they're building up to something, but the pace is slow. They have to try and pick something up. يا ولد والله الرصاصة لحقته المسكين جيب. حطته في الجيب جي بي. That's one tool out of the toolbox already. Yeah, that damage boost is just so. كوارتز نزل لهم بسومبرا وعنده الألت واستخدمها، شال القدرات حقتهم كلها. يلا ايش عندكم؟ هذه فرصة كيس اي ننزل عليهم. Make it very hard for Norway to get a foot onto this objective. Saudi Arabia actually going to be forced to back up though. After both the Valkyrie and Kitsune rush from Norway's side. Saudi Arabia النرويج كمان عندهم سومبرا وبتطلع الألت حقها. Sermajed though looking for that pick on Oni God, forcing them back into spawn. توهم قتلوا كيس اي ورجعوا هاكو. They just used 4 ultimates. I mean they're going to find the pick up there onto Psycho, but I think the res should be able to come through there. Okay, السعودية متقدمين من اليمين. Saudi Arabia should be able to recap here, but they have to do تم التحكير عليك يا ايزك. ايش تقدر تسوي؟ ما تقدر الا تموت. على طول استرجع ان شاء الله النقطة وبيكملون النقطة 99. ممكن تكون آخر فرصة للنرويج يسترجعون النقطة. ماني شايف أحد نرويجي بالجوار. هل شايفين أحد نرويجي؟ ماني شايف أحد نرويجي. جايين من النافذة. والله ميميو ما هي سهلة. الله الجنكر كوين. خلاص قضوا عليهم. السعودية ما خلوهم حتى يوصلون النقطة، يتحدون بأوفر تايم. فازوا النقطة الشوط الأول. شوف الشوط الثاني عند النرويج يقدرون يعدلون ولا لا؟ طاقة التعريف عن اسمه الاسم مجهول. البلد السعودية. هل أنت متأكد من البلد؟ العمر مجهول. الفضل مجهول. الطول مجهول. الوزن مجهول. هل أنت متأكد من البلد؟ بس هذا السؤال. النرويج ذي ولا شيء قدام السعودية. خليني أقول لكم النرويج قدام السعودية إيش؟ النرويج قدام السعودية زي لما تاكل عشاء وتحلي وتنقمك وتشرب شاهي وبعدين وانت مار كذا تشوف بسكوتة كذا تاخذها تاكلها. هذه هي النرويج قدام السعودية. هذه هي النرويج قدام السعودية. يعني حتى ولا نقنقة حتى ولا قادرين يخرجون من البوابة. شوف كيف حشكوهم عند المخرج الأول حقهم المساكين. ما هم قادرين يتعدون أول منطقة مضغوطة. ضغطوهم والله. قاعدين يأشرون على هناك. أحشك.
طلع له بيكو. شوف سايكو ايش عنده. Other teams bringing out. I mean, they've decided that the Sombras are not going to work, so Oniga's going to swap over onto the Tracer, which I kind of من جد غير اختار تريسر. نشوف يبغى يشرب بسرعة ويستخدم القدرات حقتها عشان يسرع ويدخل النقطة. ميميو ماتت مسكينة. يا أخي هدوا اللعب يا السعوديين، هدوا اللعب. ليش؟ عندهم ميميو يا أخي، ما يصير كذا. شادين اللعب. JP also falling Norway. تريسر ضد تريسر. يزن يبي يوري تريسر حقهم الأهبل كيف اللعب الصح بتريسر. JP does come back up with the help of the res, but once again, tools in the toolbox. They're just not in control of the pace of this round, of the pace of ماخذين ايكو هنا. خلاص تعرف انهم خسروا. يزن اخترق بليزرد يلعب غصبا منه. نعم. لو اني من يزن اروح سافر اخذ يد هوي ولا شيء والعب بيد من بيته. كيف راح يعرفون؟ ولا البطولة اوف لاين. The Suzu from JP came out but it didn't catch Isaac and they just burned down Isaac, identifying that he just didn't have, he was anti-healed, he couldn't get in. Now Norway they only really have one more shot at this. سمعت عن مشروع السعودية الضخم للجيمنج؟ اي والله سمعت مشروع السعودية الضخم للجيمنج. السعودية راح تصير المركز الأول في العالم في الإي سبورت. شفتم كيف؟ يعني دعمنا للبطولات يا ناس قد أثر كويس، جاب نتيجة. Healing onto KSA keeps Psycho alive, but now forced out of the duplicate and having to retreat very quickly. KSA قتل سايكو اللي استنسخ. والله مسحهم سومبرا مسحتهم. ويزن نسخ الكوين جالس يجلد في الكوين. السعودية فازت وخنقت النرويج خنق. إذا في واحد بيقول لك عرف لي الخنق ارسل له المقطع ذا. 2-0 سيطرة تامة. سيطرة تامة. You can tell they've done the VOD review and they're saying this is what counters these specific heroes, and we're not going to be playing to their strengths or our strengths. We're going to be playing to counter them, and that was kind of missing here. They were playing on Saudi Arabia's home turf. They couldn't control the tempo, even though it was meta. They might not have been on their comfort picks, and they just weren't as good ما في as بطولة في أوفلاين. Saudi Arabia was. It's also Li Jiangtao. والله حشكة كذا ما يقدر يسوي شيء، ما يقدر يهكر. شوف حتى ما خلاه يقرب النقطة اللي هو ميت. قال له تبغى تدخل تنافس على النقطة، يلا ادخل نافس لكن من غير روحك. جسمك يدخل لكن من غير روحك. روحك ما تدخل. المباراة الأولى فازت فيها السعودية، باقي المباراة الثانية. البث انضمت راح تتفرج معانا. اوكي النرويج انجلدوا الجيم الاول والان اختاروا كينجز رو. مساكين ما يتعلمون من تركيا. اقول لكم ما هم يعني. تفرج ايش اللي حصل امس، راح تشوفون الجلد. امس حصلت الجلد ذا كله. ليه ما امس تفرجتم ايش اللي حصل في تركيا وتعلمتم منه؟ الله يعينهم. اختاروا كينجز رو. حينزل لهم يزن فرح وهاكو معاه على طول بالهيل والدمج بوست. والنرويج ما عندهم ليثل المساكين، ما عندهم جنجي قوي، ما عندهم الا اوني الاهبل باش. سايكو المسكين بايكو لا زال. يزن مختار الباست. طلعهم باستين يزن. هل راح يسوي لهم تليبورت؟ لا. هاكو هاكو مختار الجاي. يزن اختار ريبر. بيسووا خنزير في البث. الله يفكنا من دول. ما عارف ايش دخلهم بالالعاب من جد. لازم
يصبونهم علينا. يزن اختار ايكو والله ما اختار فرح. كورتس اختار لهم ويدو ميكر علشان ما يحتاجون اصلا فرح. الويدو موجود معاهم، ايش يبغون فرح؟ قاعد يقنص في اش، ما يقدر على الديفا، اتركها. ايوه روح اقنص الاش، تستاهل، غير اسمك. نزلت له الديفا، نزلت له الديفا لكن والله قتله. وينك يا ماجد؟ سير ماجد وينه عن الدعم؟ ايوه انزل فقع عروزهم. تريبل كيل، دبل كيل مع الميكا. استحلوا السعودية على النقطة الأولى، ويلا رايحين عند الريسبون حقهم، يبغون يخنقونهم. روح. واو يبغوا يسوون نفس الحركة، نسخ ولصق. عندنا هنا 2 ايكو و2 ميرسي، نسخ ولصق. نشوف مين الكومبو الأقوى. كلنا نعرف من الكومبو الأقوى، مو لازم نشوف. خلينا نشوف شيء ثاني، خلينا نركز على شوف كيف كوارتز يقنص آش مرة ثانية. كلنا نعرف إنه كوارتز أقوى من آش، خلينا نركز على شيء ثالث. هنشوف كيف كيس اي يدمر ايزك الديفا. كلنا نعرف من أقوى من بين ايزك وكيس اي. خلينا نشوف سير ماجد وجي بي. كلنا نعرف. الخلاصة إنه فريق النرويج ما عندهم سالفة هذه. اسبو متى النهائيات؟ بكرة تبدأ البطولة، وما راح يكون في بكرة السعودية. السعودية راح يكون بعد بكرة، ولكن أنا عندي بكرة عندي لكم بث مباشر من نوع آخر. أنا أقول لكم الشيء هذا، بكرة ما راح أبث بطولة أوفرواتش، مع إنه راح تفتح البطولة، يتم افتتاح البطولة كأس العالم، اللي هو راح يكون افتتاح مرة قوي. يعني بطولة كأس العالم حقت أوفرواتش اللي ظاهر أول رجوع لها من بعد كورونا أو شيء، راح يكون افتتاح كبير. لكن ما راح تلعب السعودية بكرة، راح يلعبون بعد بكرة، لذلك بكرة راح تشوفون مني بث مباشر من نوع آخر. رقبوه. هذا يزن قاعد يلعب الآن في البطولة، لكن هذه التصفيات. لا يرحم شهداء فلسطين، آمين. ما يهمنا أن المنتخب الباقيين طز. نعم هذا الكلام. Saudi Arabia hide around the corner. Nice shot on a quartz though. The Widowmaker 1v1 that we've dreamed of might come through, but it's only that one shot to be spoken of before the duplicate comes away. The rampage gets so much onto all of Norway. ميناتو يقول قصر الموسيقى أبشر. إذا جات الموسيقى ذكروني. جالس أشوف مسح ما شاء الله الفريق النرويجي ما بقي لهم إلا تريسر. السعودية جالسين يتقدمون، طريق مفتوح ما شاء الله، النقطة فاضية ما فيها أحد. فريق جالسين يتجمعون يبغون يهجمون من مرة واحدة، لكن هل ممكن يصير سي 9 زي ما صار في السعودية قبل؟ شوف وقف السيارة أصلا ما كلهم يكملون. انزل عليهم كيس اي. شوف كيف موقفهم عند الريسبون. اوي والله جابه يا المسكينة ميمو، يا أخي ميميو ميو ما خلاها تخرج مسكينة. المفروض يشتكون السعودية. أنا عرفت ليش الصراحة. اللقطة اللي حصلت قبل شوية ظلم يا أخي، ما خلاها تخرج من الريسبون. مين اللي نزل بوب؟ مين اللي نزل لهم بوب؟ سوى مصيبة والله، نزل لهم بوب عند السيارة. هذه ميميو ما غير قاعدة تموت.
ارحموها يا ناس. بوب جالس يسوي شيء والله. بوب سوى شغل وقتل يزن. بوب قتل يزن لكن مشي السيارة من غير يزن. عندهم الآن 2 و47 ثانية. عاش قالت لي بوب do something. بوب did something. Early on, I was like, yeah, they have to invest in order to try and stop the bleeding, but it only stops for a couple minutes before another potentially fatal cut is dealt, and it just keeps coming over and over again. They don't really know what to go, like where to go, what to deal with. They managed to bleed off like nearly half the time bank. They get us down to under 3 minutes, which is astounding, and still like, you know, doable. That's something that you as Norway can try and hope for, try and match that, try and make sure that you stay. كوارتز جاب تريبل كيل. Try and make sure that you do finish with time so you have a chance at winning this, but that still just looked like Saudi Arabia was in the driver's seat the whole time, and all Norway could really do was kick and scream in the back seat to try and slow it down. يلا نشوف دحين هل النرويج عندهم رد للثلاثة مسطرة اللي قبل شوية ولا لا. يا ليت السعودية تشتري سوني وتخليها شركة سعودية. تحلم انت. يو عمرو يو. عليكم السلام. عليكم السلام بالله. They're being focused down by both of the DPSs. I feel like every single تمام الأوضاع الجيم الخامس. They realized that like they weren't going to be able to win with the Echo Mercy combo. والله يبغى ينقنص أقسم بالله. طارب يقنص انقنص. لا تفكر أبدا تقنص كوارتز. لا تفكر تطير وتقنص إلا إذا كان اسمك كوارتز أصلا. خلينا نشوف الأوني حقهم إيش راح يسوي. on the widow. I'm sorry. I like Oni God. كوارتز اوريدي اصلا قتل لهم جي بي حقهم ويزن نزل يستاهل. ايوه وريه مكانه. نزل له في الغرفة حقته والهيل حقه قال له موت انت والهيل حقه. كوارتز جالس يحاول. شوف كيف يقرأ المستقبل ويعرف انه من هنا راح يطلع راسه ويدو حقهم وينتظر وينتظر وينتظر. ما هو شايفه زينا احنا ترى. ومع ذلك قنص وقنصه. لو جات في راسه كان مات. جات والله في راسه ولا جابوا الاكس كبيرة. ليش ما مات طيب؟ And then again, you know, they still have the res ability, like they still have Haku on the Mercy. The res can always come through. Quartz can get a second wind here. Now Norway, they can't. هلا عمر استقنا. وين الناس موجودين والله لكن الاشغال ما خلتنا نقدر نتواجد. اسمه فخر العرب. يسلم والله. سوني من اهم اذا مو اهم شركة في كوريا. سوني في كوريا. من متى شركة سوني في كوريا؟ في اليابان. ما راح يدخلوا عنها. هي مسألة أهمية دولة مو شركة مجاورة. شوف نسخ الجنكر حقتهم ونزل عليهم هبد. شوف كيف ما مخليه يخرج. اقتل عادي يا رجال. هو كله مستنسخ منك ما تقدر تسوي شيء. شوف كيف يا ولد ردوهم عند الباب حقهم. اقسم بالله السعودية وروا النرويج انهم ايش يعني كانوا جالس يلعبون في الدوري فيرست ليغا ضد 10th ليغا. شيء فظيع. هدي يا كيسي هدي. اضطروا يقتلوه والله. اضطروا يقتلوه. وصل مرحلة جنون كيسي قبل شوية. اضطروا يقتلوه. شوف كيف سوى الالت رائع. سرعهم يا ولد سرعهم. استمتعوا هم سريعين في النقطة.
طيب الآن النرويج استحلوا على النقطة وبدأوا يمشون السيارة. مبروك النرويج، والله انكم قدام، ان ما تصورت انكم تقدرون تسوونها. كفو، استحلوا على النقطة يا ناس. انا لو اني من السعودية اخليهم يمشون النقطة على الاخير. الأوني جالس يدور واحد يهكر عليه، اختار ينقيهم نقاوة. بيختار مين يا ترى؟ بيسوي الألت، بيسوي الAMP طول الوقت طلع. نذل. ايوه الكوين نزلت عليهم والله. ايزك مو بسهل، قتل KSA وجي بي قتل هاكو. الآن فرح من غير هاكو، ما أدري إذا فرح من غير هاكو يقدر يسوي شيء، ما يقدر يسوي شيء. هرب، كفو كويس، هرب. سووا مهمة مستحيلة قبل شوية، لكن هذه ثالث مهمة مستحيلة نشوفها في الجيم هذه المرة من يزن. هذا دليل إنه النرويج أقوياء والله، فجأة كذا جاتهم قوة. تغيرت الأحوال. هل راح يستمرون؟ سووا الألت قتل له الكريكو حقتهم. تراجعوا ولا ايش قصتهم؟ وينهم؟ اليوم الوطني. جاسم يسأل هذه أول مباراة، هذه المباراة رقم 5 من 7 بين الفريقين. هذه المباراة الثانية. المباراة الأولى السعودية 1-0. شوف النتيجة فوق. سير ماجد يحاول يقتل له واحد وفعل. قتل آيزك، قتل التانك حقهم، ما هو أي واحد هذا، قتل آيزك. Objective. They're 2 meters away from getting the touch and the second capture, and they've got 40 seconds left over. Saudi Arabia really looking to solve. ميمي وبدعت بمويرة. هذه المينات حقتي مويرة. So much value from the biotic orb, and JP is also going to force out Quartz. أنا أول شيء مينت جنجي وبعدين الرود وبعدين مويرة. To come through on Onigod, but otherwise Norway are able to press forward. They shouldn't have had to use that Kitsune rush there, but because Surmajed gets that absolutely bonkers kill there onto Isaac, they have to in order to try and force it home. You should have just had that Junker Queen. طيب المعركة that is a huge EMP for Onigod, but everyone is النقطة الأخيرة. for anyone to get. الآن أوريدي السعودية متقدمين لأنه عندهم 2 و47 ثانية ضد 1.5 عند النرويج تقريبا. النرويج هدفهم الأول والأخير دحين يوصلون السيارة أصلا النقطة بغض النظر عن الوقت، على أمل إنه لما يوصلون السيارة على الثانية 0 يلاقون تحدي من السعودية زي التحدي اللي لقته تركيا، ويكون إذا فازوا يأخذون الجيم كله. هل راح نشوف شيء زي كذا هنا ولا لا؟ عليكم السلام. صعب سد. تمين ديفا وقاعد عليها من نهاية 2016 للآن. أقول لك يزن مسحهم مسح. كيف إذا أنت كنت لاعب من النرويج خلينا نقول إنك أنت سايكو، الآن أنت اعتبر نفسك كذا، اضحك على دماغك وقول لك أنك أنت الآن سايكو تلعب. كيف ما تقدر تشتكي على اللي جالس يصير؟ لو إن منهم اشتكي. Saudi Arabia is back to full strength, or even if they manage to find a trade where they can't res it, they still don't have enough people to press the advantage, and now it's gone at this point in time. السعودية عندهم شوف 4 من 5 عندهم الألت جاهز 4.
in, but Saudi Arabia والنرويج كلهم ما في إلا ميميو. أنا ليش أسميها ميميو؟ اللي اسمها ميميو. Saudi Arabia, they have 4 ultimates كيف؟ in the شفت bank. كيف جبت اسمها صح؟ Oh my God, looking for their tank, trying to get them out of the game early, but والهمند it's الهمند so جاي much damage and يستحل على النقطة سريع، ياخذ السيارة ويقش اللي حولها وفعل والله. المهمة نجحت معه، لكن ناسين ان في فرح وتنزل عليهم عدالة من فوق، ونزلت العدالة وتريبل كيل. تريبل كيل. نقطة جيجيز، حطوا نقطة على الجيم. والبث تابع معانا البطولة كلها. I mean, we said it was going to be a competitive match when we started. عندنا بث، عندنا بث، عندنا بث على البث وخنزير. شوف جايبين لي ويدو ميكر حقت الخصم. ورونا كيف. نشوف كيس ايش سوى خلف الكواليس. شوف كيف قتلوا بالآش، نسخ منه الآش وقال له أنا أقتلك آش تو آش وقتله. dust to dust. ashes to ashes, dust to dust. حولوا غبار. أول آش إلى ashes. هذا اللي حصل قبل شوي. إذا شفت الفريق حقهم يعتمد على المويرة حقتهم اللي هي بنت. فريق يعتمد على ميميو حقتهم المويرة. عارف ان الفريق ما همند بدع والله كشكل يعني بدع، لكن الانفجار حقه كمان كان شكله حلو. هذه هي المباراة رقم 5، وشوفنا كيف السعودية مسحت النرويج. والآن المباراة السادسة، ترقبوها، خليكم موجودين نشوفها سوا قريبا. اشربوا لكم موية، كلوا لكم حاجة، تقهووا. خلونا نشوف آخر مباراتين في التصفيات. هل تستمر السعودية في الجلد ولا لا؟ اتمنى انه السعودية تكمل المباريات حقتها كلها بالفوز. باقي لها 2 بس وتكملها بيرفكت. خلينا نشوف. بدنا يا شباب، والمباراة القادمة زي ما نشوف اليوم السابع هذا وليس السادس. اليوم الأخير اللي شفناه كان اليوم الخامس، وهذه المباراة اليوم السابع. وين راح اليوم السادس؟ ما لعبت السعودية فيه. كان كل فريق من 8 الأيام في يوم من الأيام ما يلعب، والسعودية اليوم السادس ما لعبت. فاليوم السابع راح تكون المباراة السادسة للسعودية ضد ألمانيا. نشوف هل ألمانيا هي الدولة اللي تقدر توقف السعودية ولا لا. البث كمان رجعت تتابع معانا. لا والله البث هذه المرة ما هي موجودة. ليش؟ شوف التبديعات اللي حصلت مؤخرا. خلينا نسولف معاكم على ما خلصنا هذول. طيب، عليكم السلام الرحمة. هذه هي التصفيات المرة العاشرة نقولها. نعم، هذه هي التصفيات حقت كأس العالم. هل السعودية راح تلعب ضد فرنسا؟ نعم للأسف الشديد راح تلعب ضد فرنسا. طلعت في المجموعة الفرنسية اللي ما هي الفرنسية بس اللي فيها فرنسا. المجموعة أيضا فيها أمريكا وفيها اليابان. اليابان الصراحة ما أعرف مستواهم، لكن أكيد راح يكون عندهم لعيبة قوية. ولا شالوا عنه الباند. راح أقول لكم إيش راح يعني رأيي بشكل عام عن يزن وإيش صار معاه
لك إيش اللي راح يصير بعد المباراة السابعة بإذن الله. لكن الآن عندنا مباراتين. يلا بسم الله. فريق السعودية زي ما هو. فريق ألمانيا عندنا أليكس 2704 لأن في ناس مسمين 2703 فاضطر إنه يسمي نفسه أليكس 2704. ما اختار في الدفاع سيجما، وعندنا بعدين في مختار في الهجوم تريسر، وعندنا هذه الأسامي عرفناكم فيها قبل شوي اللي كانوا غلطانين فيها. كوركسو مختار مكري في الهجوم، وباندي مختار أنا في الدعم، وسكركس مختار زينياتا في الدعم. من فين طلعوا الأسامي هذه؟ كوركسو وسكركس لا تسألوني من فين طلعت الأسامي دي. الشيء الوحيد اللي أقدر أقول لكم إياه إنه مستحيل أنطقها بسهولة. الجيم الأول السعودية شوفوا النتيجة حقتها تحت 5-0، يعني فازت 5 ما شاء الله وانهزمت 0. ألمانيا 2-3 فازت مرتين وانهزمت 3 مرات. وعندنا الجيم الأول في نيبال. pretty good shot with all the VOD review. Sometimes VOD review is not enough, but being able to counter strat and force اليابان ولا شيء ضد السعودية. could be a very viable way to make Saudi Arabia. الفرنسيين ناشبين لنا فروكت، وهنا كمان اي والله يا بلاك كايزر نفس الشيء، نفس اللي قلته انا. الفرنسيين ناشبين، الفرنسيين على فكرة ناشبين في كل الألعاب للأسف. لا والله مو في كلها. Unless Saudi Arabia are just like so confident the fact that they're going to playoffs that they don't really feel the need to try anymore. Maybe they can أكيد without KSA. هذا شيء أكيد. ترقبوا أنتم بس لأيام الجاية راح تشوفون المقطع. أنا ما ودي أتكلم عنه بدري، هل راح ينزل مفاجأة. تعلم أن اسبو في رمضان من 2018 إلى 2023 ما فيه ولا مقطع نزله في رمضان. واو. والله أنا ما أدري عن الإحصائيات هذه. السعودية راح تجلد ألمانيا إن شاء الله. أيوة إن شاء الله، ليش لا؟ شفنا ألمانيا فريق انهزم، كيف السعودية ما راح تهزمه؟ Not a great place to start. I mean, especially like you think Village, you're definitely going to want to see some of those flyers come out. That's a very popular Fara map. تذكر سارة؟ Shrine, you can also get away with it. I think Sanctum is going to be Germany's best chance at getting ahead here. Yeah, and you know how we have that meme about so-called free thinkers when they see a Winston. I feel like لأنه هذه التصفيات ما قد نزلتها. هذه هي. وأيضا لأن البطولة راح تبدأ غدا بإذن الله، فقلت خلينا نسوي ريكاب على السريع نشوف إيش اللي حصل بالضبط. والجلد اللي سووه السعودية يحتاج إنه نوريكم إياه عشان تكونوا في أتم الاستعداد لما تبدأ المباراة في البطولة. تعرفون على الأقل اللعيبة وتعرفون إيش الماضي حقهم وجلدوا مين بالضبط. يبدو إنه عندهم مشكلة. أنا اللي مو عاجبني إنه البثة ما تتفرج معانا، لازم البثة تحضر الجلد، لازم تحضر الجلد. نعطيها فرصة إن شاء الله تجي في الجيم الثاني. ولا في اختار إيكو، كيركسو اختار السولجر، أليكس اختار ديفا، باندي اختار زينياتا، سكركس اختار بابتيست. هاكو غير أحسن لك، غير يا هاكو. سيد ماجد اختار نفس الشخصية كيريكو. عندهم التليبورت. هاكو مختار لهم يمكن عشان يسوي لهم، لا غير سريع. ظنيت بيسوي لهم بيرفعهم شوية عن الأرض، يسوي حركة. يلا بسم الله نبدأ على طول. كوارتز بالمكري. تخيل كوارتز يختار ميرسي وهاكو يختار مكري، شيء عجيب. نزل لهم بالمكري والله. يلا ابن أبوك يا ألماني تقرب من النقطة. ديفا قربت، كوارتز قرص الباندي من بعيد. أجرم فيهم ويكمل الإجرام ويزن دبل كيل. كوارتز قتل إيكو.
not able to find too much here. تراجع الألمان المساكين. الألمان خليكم بس في السيارات حدكم، ما عندكم سالفة هنا. تراجع أنت وياه، تراجع. So Yazan can kind of worry about raining down damage on the ground. And it's like everything that Germany is playing right now is kind of to counter Yazan. When you really take a look at it, like you have the hit scan soldier, you have an echo to kind of duel her out. You've got the Discord orb, you've got the damage. They kind of just want to grief Yazan here. But if they're not able to find anything for their money there, then they're just kind of wasting time. QR nearly falling to a little bit of a duel there from Yazan. لأنه القط جالسة تشهد كل الإجرام اللي حصل، المسح اللي مسحه، فلازم تكمل المسح معانا. شوف المسح اللي جالس يصير. Yeah, now Immortality Field cooldown has been forced out by Saudi Arabia. Sucra's going to be the first to get an ultimate. ايش الفكرة حقت الألمان هنا؟ قتلوا يزن، استهدفوا يزن من البداية، ولكن هاكو رجعه. فشلت الخطة، لكن قتلوا هاكو. الآن هاكو ما يقدر يهيل يزن. المشكلة الحين يزن في ورطة، مسكين ما يقدر ياخذ هيل. تنتفت أجنحته. شوف كورتس قتل إيكو. إذا قتلوا هاكو يزن يصير من غير هيل مسكين، ويقدرون يقتلونه ويذبحونه. نتفوا ريشه. إذا سووا هذا الشيء أو زي ما شفنا قبل شوي تراجع يزن لأنه ما يقدر يسوي شيء من غير الميرسي. كوارتز تألق وذبح الإيكو حقتهم. شوف قتلوا هاكو ويزن الآن، عندهم فرصة عظيمة. كسر النقطة واستحلوا عليها. السعودية وصلوا 95%. Two birds meet stone. Here we go. Germany now they have to try and keep it going here. They have the transcendence which should be able to buy them time, as should the duplicate, but they do have to try and win out the fight here. Saudi Arabia at 90%. المباراة الأولى تكون ضد اليابان. أنا شفت قبل شوية إنه في واحد طاح من فوق. إيش اللي حصل؟ يزان صاد إيكو. وكوارتز قنص له راكس. سقراص. شفت كيف هذه مشكلة الألت حقت يزن، إذا سواها يحط نفسه في خطر. قتلوه وهاكو رجعه ومات. تضحية ما هي بسهلة، لكن يزن قتل الباندي حقهم الهيل، والآن يقدرون يستحلون على النقطة. الامورتاليتي فيلد قاعدت لهم حقت بابتيست. السعودية استحلوا بشكل مؤقت، وصلوا 99 ورجعوا ألمانيا استحلوا. يو السولجر، أخيرا شفنا السولجر. To successfully get away from Quartz's harassment. Yazan, however, is going to have to revenge for his teammate after being chased, and now will find روح باندا روح. Not a lot of burst healing for Germany. مو باندا قال لك باندا. Emergency ball. هامستر روح. Try and come and contest this point a little bit longer. هذا من أفضل المناطق حقت هامند، يبدع فيها مرة المرحلة ذي. لكن المسكين مات. كيسي قتله ويزن طيح سكركس. كمل على في. وهكذا السعودية فازت النقطة الأولى وأخذت واستحلت على النقطة وأخذت الجيم الأول. الآن جرماني الله يعينهم، النقطة الثانية مرة صعبة. I think this might be a good look, actually. You know, just trying to run over KSA. Everyone else from Saudi Arabia is going to be slippery, so hard to try and just collapse on top of. But you can still control a lot of space with the Ramatra. You can still get a lot of work done. وطيت شوية. المشكلة إذا وطيت صوت المعلقين مرة. Sorry, swapping from the Zenyatta to Lucio gives you a better ultimate to deal with the rampage from KSA. You know, you can't transcend. يصير بعدين فرق كبير بين صوتي وصوتهم. الآن كيف الأصوات بشكل عام؟ It's a good look for Germany so far. لأن صوت المعلقين مربوط بصوت اللعبة، إذا رخيته يرتخي صوت اللعبة، هذه المشكلة. كوارتز شوف كيف قاعد يطارد فيه المسكين، والله جاب
second, but Pandy or Yazan ما هذا getting a lot of باندي damage المسكين. down from above, and they haven't even considered مات. it just yet. Yazan already finding يزان مسحهم مسح. tank down from Germany, no chance of a touch, and it's already a regroup. Germany, however, they've shown a lot خيت شوي more دحين الصوت adaptability than we've عن seen from أول. a lot of other squads thus far when going up against Saudi Arabia, who usually just tend to stick with those meta picks. إذا تبغون أرفع صوت اللعبة زي ما كان الآن خليته شوية بروني يصير أرجع زي أول. ويستمر المسح. يزن مسح أليكس وكوارتز مسح سوكراكس. نقصوا أهم لاعب عندهم بابتست. في عندهم باندي مع لوسيو ممكن يقدر يعوض شويتين. كركسو والله صاد يزن. They aren't making a great use of the longer sight lines to try and punish Yazan. They're getting punished every time they try to go in with quartz. بالضبط. إذا نزلت لكم أول بأول عرفوا إنه في خلل. عرفوا إنه في خلل. And Germany, yeah, they're not able to execute the mission statement of this composition. Germany, they really should be abusing those long angles, but it feels like Saudi Arabia realizes this, trying really hard to وكل واحد يدخل لازم أقول له نعم هذه تصفيات الركاب للتصفيات اللي حصلت لكأس العالم. Germany hasn't been able to flip point yet just once. They've really been corralled into these corners and قتل له واحد ومات. يزن. هل يقدر يرجع هاكو؟ ما يقدر يرجعهم. مسيطرين ألمانيا شايفين الوضع. some of the damage and give a little bit of health, and yeah, that sounded like a res from Haku, but I don't believe that he got ولا قدروا حتى يستحلون عن نقطة ألمانيا بعد ما قتلوا هاكو. ويزن ما قدروا حتى يكملونها. At least until Yazan comes back. Now the annihilation from Alex's save off. الماب هذا من أفضل المابات عندي خصوصا بلوسيو متعة. نجا QR نجا بعجوبة. عشان تعرفون ليش لوسيو هنا من أفضل الشخصيات. يقدر يدفهم على برا ومع السلامة. Saudi Arabia all getting picks as well by using the blizzard prematurely, and there just wasn't really anyone to get frozen on the objective. KSA about to go down, but Haku comes in with Thermajet in the rest. والله استحلوا ألمانيا عن نقطة. Healing is back on the table, capturing from Saudi Arabia and already taking the diva out of the mech. It is a meltdown of Germany's. على طول رجعوها السعودية ورجعوهم عند المخرج حقهم. يلا اتحداكم تعدون المكان ذا. شوف كيف. الله. They used the rampage into Germany's spawn, but Saudi Arabia, they were just not paying attention to what was happening. البوابة حقت بابتست سواها في مكان مرة خرافي ورجع النقطة. والله كل الإبداع ذا من بابتست. حط لهم الألت بوابة الجحيم عند المخرج. ذبحوا 3 ورا بعض. والهامند جالس يتمشى. شوف كوس ايش يقدر يسوي. ما يقدر يسوي شيء ضد الهامند. دور لك واحد صغير ودور له واحد صغير كفو. ويزن ذبح 2 على السريع. وكورس يدور الثالث ويبغى يجيب بابتست. كمل عليه وقتل المورتاليتي فيلد حقته وقتله. كذا السعودية نقدر نقول انهم استحلوا عن النقطة. قتلوا اقوى داعمين. المانيا ما يقدروا يسوون شيء. نيبال في جيب السعودية. لسه ما جات. نشوف ايش حصل في الجيم الأول. You can put all your eggs into whatever basket you want. Saudi Arabia has a lot more baskets than meets the eye. You'll turn into a basket case trying to grief Yazan and forgetting about quartz and just getting the headshots coming in when you're not looking, or trying to take a duel with quartz and والله شاطر ألمانيا مساكين ما عندهم أي شيء يقدرون يقدمونه. إيش تقدم قدام فريق متكامل ما شاء الله. لكن أرجع وأقول هذا منتخب ألمانيا. هذه تصفيات حارات. تصوروا ايش راح يصير في تصفيات العالم. كأس العالم راح نشوف فقط اقوى المنتخبات هي اللي راح تلعب. منتخب قوي يعتبر مثلا زي ألمانيا. هذول 5 لعيبة افضل 5 لعيبة في ألمانيا كلها.
ومع ذلك ما هم قدها، ما هم قد المستوى العالمي. المستوى العالمي اللي راح نشوفه غدا بإذن الله كيف راح يكون. كيف البث رجع. بستنا تتفرج معانا ايش الجلد اللي راح يصير في بليزرد وورد. ألمانيا اختارت بليزرد وورد. من فاز السعودية ولا فنلندا؟ السعودية فازت أبشرك. Quartz is going to be the one that is really making you sweat, because anytime you're looking up, you're not looking straight ahead, and that's where he is. جالس أقول لك من اليوم إنه هذه هي التصفيات. نعم. It's just so hard. It's so hard to deal with the Saudi Arabian squad, and none of the teams in this group have been able to do it. And again, I cannot stress this enough. They have nearly run the entire table. Germany and Sweden are all that's left. If Germany can't do it today, it falls on Sweden. And I mean, it would be really cool. هم كلهم حاطين أملهم يبغون ألمانيا تهزم السعودية، وإذا فشلت ألمانيا في هزيمة السعودية حاطين أملهم على السويد. يبغون واحد من الفريقين هذول يهزمون السعودية علشان السعودية تنزل من المركز الأول. الآن السعودية جالسة متصدر المركز الأول أعلى القمة وما حد يقدر يقرب منها. المركز الثاني فنلندا، ويبغون ينزلون السعودية علشان يبغون أفريقيا أوروبية تتأهل. مساكين جالسين يحلمون. It's so over for Sweden. So it's over, guys. We can't do it. We don't want to look too far ahead for that matchup here. Germany is still sticking to their double flex support shenanigans. I still like this. كوارتز مختار سومبرا وهكر على طول. الحين بيدور له. اي والله لقى له صيد كويس. زينياتا والله سحب على زينياتا وراح المكري وقتله. Yeah, and the thing about the double flex support as well, when you're playing flanking heroes like Quartz on the Sombra, it's going to be really tough to get them off your backs. Ooh, they're already a single. تعرفين ما شاء الله بأكثر من شخصية كمان إبداع. برا مع السلامة. أليكس على برا بالميكا حقته. السعودية مسحت النقطة الأولى. The Discord orb onto the Echo is a pretty solid strategy in theory, but it falls apart if there's no one alive to shoot at the Discord orb's Echo. And so without QR being alive, هذه هي التصفيات حقت البطولة. نعم، نوريكم إيش اللي حصل في البطولة، لأنه في جلد حصل في البطولة. شوفوا هذا هو. أنا وظيفتي إني أوريكم الجلد اللي حصل، لأنه الجلد اللي حصل هو حصل، لكن في جلد بيحصل. فعشان ما يفوتكم الجلد اللي بيحصل لازم تشوفون الجلد اللي حصل. Yeah, and the duplicate also there for a lot of follow-up as well. The rest of Saudi Arabia looking to be on good pace for ultimates. They have the Valkyrie along تمشي. so a little bit of extra sustain to follow in the DPSs. إيش عندكم يا ألمان عشان توقفونها؟ شوف كورس مداهمة من الخلف، جالس يختار. زينياتا جالس يحاول يكتشف مكان سومبرا. والله راح له قتله، هكر عليه يستاهل. شايفين أقول لكم إذا في واحد بيقول إن السعودية هكرت المفروض يقولون كوارتز وليس يزن. كوارتز اللي جالس يهكر عليهم من اليوم. Going to be brought back very quickly if Haku does have that resurrection available. 540 through point B. We see a lot of cart stall out there because of the spawn advantage. وصلوا النقطة وعندهم ما شاء الله 5 دقائق على قول معلق 40 ثانية، إنه وقت مرة طويل، يعتبر رقم قياسي حتى. كوارتز جالس يختار خصمه. نشوف زينياتا مناسب. ايوه روح سوى الألت وقتله. وبابتست اختيار عظيم، اختيار رائع، قتل الدعم حقهم كله الأول والثاني.
بداعم من كورتس. are running over Germany with an 18-wheeler truck right now. It feels like Germany just have nothing they can say or do, and there's so much stagger that's coming through from these picks. If you ignore بس ببغى أسألك وش يحتاج فريق فالكون عشان يحقق الميجر؟ أتوقع إنه فريق فالكونز يحتاجون يلعبون بأسلوب دفاعي أكثر، لأنه هجومهم ما عليه خلاف لكن دفاعهم عليه. Quartz has the EMP, though they're able to take down Quartz for now, and they're able to slow down the pacing. قتلوا كورتس والله. They still have both support ultimates. They have the duplicate coming up from Saudi Arabia as well. لكن لسه السعودية عندهم 4 يقدرون يمشون السيارة. ما نبغى نشوف السيارة ترجع، نبغى نشوف رقم قياسي يا ناس. يلا push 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 the payload. نسخ زنياتا يزن. An interesting choice, but job is done. A little bit of a discord orb, and they're ومات في الأخير. هاكو رجعه. But Haku brings him back so quickly that and Alex has nothing that can really be said when surrounded by all يستاهل. قاعد يقنص KSA ويزن قاعد يقنص فيه، يقول له تقنص قوي أوريك. At a very fast pace towards the third point, and is there a touch? قتل يزن والله. Alex comes in with the doom fist. The rampage does go through. الفيديو حقهم قنص يزن. خصيصا مختار فيديو خصيصا عشان يزن. ول ما شاء الله تبارك الله، قنصة يا ولد من ويدو لويدو. أروع القنصات. دوم فيست ما هو قادر يسوي شيء، حتى الدوم فيست انفجع من كوارتز، فهو اللي تراجع. معركة ثانية بين القناصات، مين راح يقنص؟ الحين سوى الآلت حقه يقدر يشوفه من ورا الجدار. يا ويله، من غير رؤية ورا الجدار جاب فيه العيد قنصه. روح والله ما أدري كيف نجا، ما أدري كيف نجا بابتست. هذا هو الجواب. دوم فيست اللي من اليوم الناس تقول انه قوي، شفنا دحين ليش ضعيف في البطولات. اندعس. السعودية اخذت النقطة الثالثة وعندهم 2:33 ثانية 38. صراحة فعلا البث بدونك طفش. ايش افضل، اوفرواتش ولا فالورانت؟ انا افضل اوفرواتش الصراحة. ماتريكس نعم، هذه التصفيات حقت البطولة. اتفق. فهد فاز بالبطولة وجلد أفضل لاعبين في العالم في الأخير ساحبين عليه. لي فترة طويلة ما شفت فهد يلعب في روكت ليج. مستواه ممكن نزل ولا شيء. هاكو اختار بريجيتا، الشخصية الأكثر كرها، ما أدري ليش يكرهونها. أنا شخصيا ما أكرهها، كنت أكره الناس فيها. أنا كنت من الناس اللي يكره الناس في الشخصية هذه. On the enemy Widowmaker. Quartz just has a shooting gallery, and you know we just kind of من البداية يبغى يقنص كوارتز. not to be. Germany showing a wrecking ball look here. I'm not sure. شوف كيف الاستعداد حقهم عندهم في مع المكري مع الويدو وكيو ار مع المكري، يبغون يقنصون يزن 100%. شوف كيف يبغون يقنصون يزن او حتى هاكو اقل شيء. كوارتز قنص باندي. كوارتز قنص القناصة. ايوه حطوا يا اخي الشاشة على كوارتز، خلينا نشوف القنص.
خلينا نشوف قنصة. جايك الهمنت خرب علينا العرض كله. ايوه روح. اخ لو جاب زنياتا، لو جاب زنياتا راح يتراجع الفريق حقهم كله. There's not enough pressure onto much of anything right now. QR falls once again. Yazan taking down Alex. Maybe it's time for a new type matchup here. It's Sucrax finding the opening pick again, but this is just too scattered all over. حط الكاميرا عليه وفي الأخير خذلنا كوارتز. في الأخير مات. صحاها هاك رجع. رجع الكاميرا عليه. نشوف لنا قنصة قنصتين. رجع عليه زين. خلينا نشوف دبل كيل تريبل كيل. Their composition should be able to counter the flying كلاسيكو حقة اليوم. bunch of frequent flyer points. But okay, QR able to find Yazan after. ماتريكس يقول اسبو هو أفضل ناقل مباراة روكيت ليج اوفرواتش. هذا هو الكلام. ما أتوقع فيه جملة صائبة أكثر من هذه. وينزل لك هم حقهم يا أخي إنك تلعب أمتع شخصية تلعب فيها. كلنا نتفق إنه الهمنت، لكن في شخصية جالسة تلعب في الهمنت حقهم والله رجعوا اللي هي الحق نقطة، بس إنه ما مات. كمل عليه. ايوه كوارتز. كوارتز قتل كيو ار حقهم كلهم بالكيو. شوف كيو ضد كيو، لكن الكيو حق الكوارتز هي اللي فازت. قتلوا بالرشاش. تصور نزل ضد مكري بالرشاش كوارتز. ميرسي دائما تجي تلخبطني مع مكري. أنا ما عمري شفت فريق يبغى يسوي كاونتر ليزن أكثر من ألمانيا. اختار لي الويدو ومكري عشان يتخلصون من إيكو. عندي سؤال، البث ينزل في اليوتيوب بعدين؟ البث راح يبقى زي ما هو. نعم راح يبقى في تويتش وراح يبقى في اليوتيوب زي ما هو، إذا الصوت كان تمام. إذا إنكم جالسين تقولوا لي الصوت مستوى أول بأول وفعلا يطلع تمام. ولد شفت كيف لفت؟ حتى هم لاحظوها. لاحظ شيء غريب حصل يا ناس. في شيء غريب حصل. ركزتم؟ ما أنتم مركزين. ركز شوف القنبلة اللي رماها. ولد شفت كيف لفت؟ الغش غش يا ولد. رجعت أخذت يوتيرن ولصقت. شوف هو رماها على مين؟ رماها هناك ورجعت ولصقت في ميرسي. رماها على كوارتز. هو حاط كوارتز في راسه ورجعت في ميرسي. بليزرد. بليزرد ما هذا يا بليزرد. في جلتش حصل. بندوه بندوه. كيو ار مهكر على اللعبة. كيو ار حط كوارتز في راسه يبغى يقتله. كوارتز كان مختار الويدو ورمى عليه القنبلة. القنبلة ما راح اتجاهه اصلا ولا لصقت فيه. لفت وراحت ولصقت في الميرسي وقتلت ميرسي. ما هذا الغش؟ كيو ار اكس او اكس يو كيركسو. ايش الاسم الصعب اللي حتى الاسم هكر عليه؟ كيو ار حتى هم يسمونه كيو ار. كيو ار مهكر على اللعبة يا ناس. بلغ انت وياه. امسك الجوال اتصل. في الاخير راحوا بندوا الشخص الغلط. ها كل ما تبي ينزل الشابتر الثالث من تارون. الله العلم عند الله. توبي فوكس نزل لنا تلميحة بسيطة ما قال لنا متى بالضبط، لكن عندهم معرض مؤتمر أو شيء راح ينزلونه قريب ممكن يعلن عنه.
Yazan, this is a very cheeky flank that we شوف كيف يزان جاء من الخلف وداهمهم ونسخ كيريكو. هل يقدر يكمل عليهم؟ KSA قتل فيه أقل حاجة 29%، لسه بدري على الألت. وهم تسوى الألت جالس هي KSA بكيريكو. يزن قلب داعم فجأة. سير ماجد قتل المكري كفو والله. وبعد خلص على كوارتز. تقدموا والله ألمانيا تقدموا، عندهم دقيقتين يوصلوا النقطة الأخيرة كذا ولا كذا، أصلا متأخرين على السعودية اللي وصلوا في دقيقتين و38 ثانية، لكن عندهم فرصة أقل شيء يفوزون في الجيم هذا. So now Saudi Arabia don't even have the pulse bomb. Now they have Supak, so they killed him. Okay, well that's a good start. They still اوكي كذا كلهم خسروا الالت حقهم، ما في ولا واحد عنده الت. I mean Saudi Arabia they are getting a little bit confident. أقرب واحد يطلع الالت حقه هو في. لا والله بابتست. طيب يا اسلام، ما في بطولة تيكن قريب إلا في بطولة التيكن، وفي بطولات التيكن الصراحة. في بطولة تيكن بدأتها ما خلصتها، راح أرجع أخلصها وبعدين أبدأ بطولة جديدة. يا رب اسمي يوصل 200,000 مشترك، قول آمين. أنا اللي علي أني أسوي لكم مقاطع تستحق المشاهدة، أنتم اللي عليكم أنكم تشتركون. في جالس مستقعد يدور واحد بس يطلع شعره من راسه، لكن ما حد طلع شعره من راسه. شوف الإبداع كيف راجع يزن في المكان الصح، ما خلى فيه يقتله وقتله والله كفو. راجع خلى الابيلتي حقته تطلع واستخدمها. الحق باندي يستاهل. خلاص جيرماني ما يقدرون، قتل 5 ورا بعض وشرد هامند. كيركسو المسكين جالس يحاول يهكر زي أول بي، ما يقدر يهكر أكثر من كذا. مختار تعرفون كيركسو من أكثر هكرين اللعبة، غير القنبلة اللي رماها ورجعت ولفت ولصقت في ميرسي، الآن اختار سومبرو ويحاول يهكر، حرفيا يحاول يهكر. It's going to be a dicey situation for Germany. They're able to continually touch with the wrecking ball, but now the duplication does come through. Yazan is sticking onto that, onto the. الهامند جاء في وقت غلط. The self-destruct does come through from KSA. It does a little bit of zoning for. هامند لقى قدامه الألت على شكله دائرية، ما أدري كيف ما مات. السعودية ما خلوا حتى ألمانيا يوصلون النقطة لأنه اختصروا علينا وقت طويل. جيجيز البث شاف معانا كل الأحداث اللي حصلت. خلاص السعودية مسحت ألمانيا 2-0، وفي الجيم الثاني 3-2، وما وصلوا حتى النقطة الثالثة المسكين ألمانيا، لأنه عارفين أنه بعدها راح ينهزمون. انهزموا بدري، وفروا علينا كم دقيقة. هذه هي. خلينا نشوف الأحداث اللي حصلت. شوف الخلف الكواليس سير ماجد بدع فيهم، طار عليهم يزن من فوق، قتل له واحد ونسخ. أليكس إيش صار فيه؟ مات، جاب على الكاميرا عشان يموت. It's a Saudi Arabia 2-0, a pretty solid look from Germany, but still just not enough to even take a map off the Kings. It did feel like they were getting warmed up here, you know, right at the beginning. Towards the end, they started having their comp come together and everything was looking a lot more cohesive than it was at the beginning. And it seemed like they were putting the pieces together and we could see the bigger picture. The puzzle was all fitting, and then it wasn't because of these really. هذا هو الجواب ليش مختارين الويدو ومكري وبعدين آش بيتخلصون.
بيتخلصون من بيسوون كاونتر للسعودية ما قدروا والله. And I even said it the other day when we were casting this squad. I don't even think, you know, Saudi Arabia needs to buy a ticket to land there. I think Yazan's got enough frequent flyer خلاص miles. يقول لك هو السعودية ما يحتاج يشترون تذكرة لبطولة كأس العالم الآن لأنها في جيبهم. هذه هي المباراة رقم 5 صد 6 والله ما شاء الله. باقي لنا مباراة أخيرة، باقي لنا مباراة أخيرة يا شباب، راكم فيها. عدنا يا شباب، وزي ما انتم شايفين في اليوم الثامن اللي هو آخر يوم في التصفيات حقة البطولة. في هذا اليوم لعبوا اللي لعبوا، والآن باقي السويد ضد السعودية. آخر منتخب أوروبي يلعب ضد السعودية. السؤال مجلود ولا مجلود؟ كلنا نعرف النتيجة، لكن خلينا نشوف كيف صارت النتيجة هذه. بربر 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 خلص بربر. الفريق السويدي يتكون من ثيوماتيك مختار وينستون في الدفاع، سباركر مختار مكري في الهجوم، كيفستر مختار تريسر في الهجوم، سايل مختار زينياتا في الدعم، وعندك اتش 9 ام بي اي مختار انا في الدعم. همبي It is the Sweden's team, and also Sweden, like, you have to be looking for some mode of redemption, right? Sweden was supposed to get out of this group. Sweden should not have been where they are right now, but you've got the talent running their Sweden invigorating all of the like Arabia is about Yazan, KSA. فريق السعودية نعرفه. والآن الشوط الجيم الأول راح يكون في نيبال، أيضا المكان اللي دائما يبدعون فيه شبابنا. خلينا نرجع. السعودية 6-0، 6 جيم فازوا، 6 مواجهات فازوا فيها، 0 انهزموا ما شاء الله. السويد 3-3 فازوا في 3 وانهزموا في 3. الآن هل راح تقدر السعودية تكمل 7-0؟ يا رب. نبغى نشوف بيرفكت رن، نبغى نشوف ولا هزيمة واحدة، نبغى نشوف المنتخب الوحيد اللي غير أوروبي يصفي أوروبا كلها. ليش ما يبث على اسبو لايف؟ اي صح، خلينا نقول لكم حاجة عن اسبو لايف. أنا هذا البث سويته هنا لأن البطولة راح أنزلها في هذه القناة الرئيسية، ولكن اسبوفنيشن لايف راح أرجع له وأسوي بث مباشر على القناة هذيك، فتقدرون تتابعون اسبو لايف علشان راح يكون فيها بثوث ممكن حتى أكثر من القناة الرئيسية. تابعوا هناك لأنه هذيك القناة حقت اللعب أكثر من البطولات، هذه القناة راح تكون حقت البطولات، عشان كذا حطيتها هنا. وعلى طار اللعب راح ألعب إن شاء الله غدا بإذن الله لعبة ألان ويك 2، ترقبوها. الحلقة الأولى راح تنزل على هذه القناة، والحلقة الثانية راح تنزل على اسبو لايف، وراح تستمر الحلقات الباقية هناك على قناة اسبو لايف. ومن البداية نشوف يزن كيف مستمر بتنزيل الصواريخ عليهم. يبغى يصيد ايكو في الجو، يبغى يصيد ايكو في الجو، وصادوا في الجو. شفت حتى المعلق انصدم.
Good style. Saudi Arabia, really good opening start, and again, off the back of the Farah play. عدالة نزلت لهم من فوق. Can I take back my prediction? No. It's no. المعلق تصور انه السويد هم اللي راح يوقفون السعودية لانه عندهم Putting Saudi Arabia مضاد قوي ليزن، First fight. لكن زي ما شفنا I know, but يزن صادوا في الجو. on Yazania. That's Lasagna. also true. I mean, it didn't really seem like Sparker had Kevster's back there, as it were. But this time around, they take down the threat. There it is. Yeah. This way you don't شوف كيف كيفستر والله جاب يزن فعلا، عندهم المضاد، لكن هاكو رجع يزن وكوارتز صاد كيفستر. You know, Yazan goes, you got your helper, I got mine. هذا اللي يحصل لما تقتل يزن يجيك كوارتز. Ooh, the mercy punishes there. Kevster went up, but Quartz makes it painful. Barrage from Yazan in over the top. Barrage though comes out twice. Sparker there on the punish. Kevster goes in. Not quite enough to finish. Quartz has been the true carry here. Another two for Quartz, looking for more. And Saudi Arabia still holding strong. That'll do. So I think like السعودية استمروا في السيطرة على نيبال، أخذوا النقطة الأولى ووصلوا فوق 60%. النهائي السعودية في مجموعة فيها للأسف الشديد فرنسا وأمريكا واليابان، فزي ما أنتم شايفين مجموعة جدا جدا صعبة. أنا اللي عارفه إنه فرنسا ممكن تكون أقوى دولة في أوروبا بكبرها. Going in early, big pressure on the KSA. ففي التصفيات قسموا المنتخبات الأوروبية إلى قسمين. السعودية كان من حظها أنها ما هي مع الجروب اللي فيه فرنسا، Really nice engage from Sweden. Get the res up on the Sparker at the end. لكن في التصفيات حقت كأس العالم راح تكون مع المجموعة اللي فيها فرنسا. And the Swedish team has looked different since they've had Theo in on. إذا ما خانتني الذاكرة No shade to Lulsic at all. السعودية كانوا مسيطرين زي ما أنتم شايفين ما شاء الله على الجروب اللي هي فيه، وفي الجهة الأخرى فرنسا كانت مسيطرة على المجموعة اللي هي فيه. Quartz on the Jedi. Pressure coming in. Quartz. فنقدر نقول إنه تصفيات كأس العالم راح نشوف المنتخب اللي كان مسيطر في المجموعة حقته ضد المنتخب اللي كان مسيطر على المجموعة حقته من الجهة الثانية ضد بعض. Rips Kevster out. بس ما هي أول مباراة، أتوقع ثاني مباراة. Res coming in. Not particularly looking good here for Sweden. You know, the kill onto Quartz. ممكن المباراة الأولى تكون السعودية ضد اليابان. Nothing else. When you're facing a flyer comp, like if you get down to مضاد منتهي الصلاحية من جد مخمج، طالع ريحته والبكتيريا. gonna hit you with splash. It doesn't matter. تساينون سلامات. So Theo come in and السعودية فازت resurrect some بالنقطة things. الأولى. نشوف الحين الجولة الثانية هل يقدرون السويد يسوون شيء؟ No, eventually. النقطة الثانية زي ما نعرف أصعب. By rocket. See if Sweden makes some adjustments. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Sweden's like, yeah, we saw what Turkey was doing in the last game. We want some of that. I don't know. I'm not convinced. ما يتعلمون من تركيا They المساكين. roll out of the السويد game with اللي that. الناس كلها حطت الأمل عليها إنها هي اللي تزحزح السعودية وهي اللي تهزم. You have to have precise تسوي coordination كاونتر between your hit قوي scan ليزن. and your flyer as you, شفنا كيف الصاروخ like putting pressure not جاء only on the في رأس opponent's scan, but إيكو. especially on the other flyer. ولا يزال مختار إيكو كيفستر، ويزن اختار إيكو. الآن إيكو ضد إيكو، من الإيكو الأقوى؟ والرد هوك روح. أنا مع الرود يا ناس، اسمحوا لي. لا تفشلنا، لا تفشلنا يا الرود. مو هذا الكلام اللي اتفقنا عليه. الاكيرسي حقتي في الهوك اعلى منه من جد ذا. Completely it. Saudi Arabia will take the points and take control. I don't hate السعودية أكيد راح تفوز ببطولة. جلدت ألمانيا تقول لي ما تجد أمريكا، إن شاء الله بإذن الله. ليش لا؟ What is Norissa going to do against this أنا ما أعرف صراحة فريق منتخب أمريكا قديش قوي ولا لا، The Hog is actually a بس ceiling شوف The أمريكا فيها لعيبة عددهم كثير، وتقول لي من أمريكا كلها تختار أقوى 5 لعيبة، يكونوا أقوى 5 لعيبة ما هم بسيطين الصراحة. من السعودية تختار أقوى 5 لعيبة، يعني عندك كم 30-35 مليون، أمريكا كم فوق 300 مليون، تختار منها أقوى 5 لعيبة، مصيبة.
نفس الشيء مع اليابان. انسى الصين، تخيل منتخب الصين كارثة. رود ضد رود، روح رود ضد رود، هوك ضد هوك. أروع معركة حصلت في البطولة كلها حقت التصفيات. خنزيرين يتضاربون على النقطة وما حد غيرهم فيها. صاد والله كوارتز. لكن الرود حقنا ثيوماتيك هذا شيء كويس، كان قد التوقعات. كان يتذكر انه رود هوك حقهم هنا جاب لقطة ليمة. هل جات ولا اللي فاتتني؟ اتمنى انها ما جات. كورس صاد كيفستر كويس، لكن رجع كيفستر. رود سوى فيه المقطع، مو هو اللي سواه، انا انتظر المقطع هو يسوي. شوف كوارتز كيف، شوف كوارتز كيف رجعه. اقول لك كوارتز on fire. My goodness. Yeah, we're finally seeing the quartz value that we've spoken about, but maybe it was not always on camera. حط يزن على جنب. We think about the Havana map where quartz crushed as widow, but كوارتز وراهم انهم جالسين طول الوقت يحللون ويسوون ويطلعون مضاد ضد يزن وهاكو. وراهم كوارتز انهم جالسين يحلون الواجب الغلط. كان الواجب انه لازم يطلعون لكوارتز مضاد. ايكو ضد ايكو، من يفوز؟ ايكو ضد ايكو، من يفوز؟ يزن ولا كيفستر؟ كيفستر هرب، كيفستر هرب. والله شرد. كيفستر قتل هاكو. يستاهل كوارتز، انتقم. قتلوهم كلهم وخلوا قبل لا تجي كي اس اي وينز تيم كيل. قتلوهم كلهم، شرشحوهم. شوف كيف كوارتز بدع فيهم. شفت كيف صاد ايكو في الاخير؟ شفت كيف هرب من الهوك ولحقه؟ هذا المقطع اللي قاعد تقول انا ابغى اشوف مقطع من الرود، جاء مقطع عليه فضحنا اشلنا. جايبين لنا على هذا. المباراة الأولى شفناها، باقي مباراة واحدة تفصلنا على النتيجة الأخيرة. هل السعودية تفوز كل الأيام ولا لا؟ الآن السويد اختاروا سيركت رويال على أملهم إنهم يوقفون السعودية هنا. كل الأنظار على السويد الآن، هم الوحيدين اللي يقدرون يأخذون لقب موقف السعودية. لقب ما هو سهل ترى، لقب ما هو سهل، ما حد قدر يفوز على السعودية المنتخبات هذه. الصين صعب عشان عندهم مليار لاعب. نعم يا عادل، أنا جالس طول اليوم أقول لهم هذه هي التصفيات حقت البطولة، لأن البطولة تبدأ غدا وأنا أبغى أحطكم في آخر أوريكم الأحداث اللي حصلت، علشان لما نبدأ البطولة الكل يعرف من هم اللعيبة ويعرف الجلد اللي سووه، ونبدأ انطلاقة حقت كأس العالم، انطلاقة قوية بإذن الله مرة واحدة. فاللي شافها كويس، اللي ما شافها هذه. الماب هذا جميل جدا. doing work, you have to give credit to the Mercy
see in those situations, which has been Haku. Also, it's kind of crazy that we haven't looked at like Sir Majed like being really, really good on support. This team is so deep. This Saudi Arabia. سباركر اختار هانزو. كيفستر اختار الويدو. كيفستر اللي يبغى يوقف ايكو اختار الويدو. والله وقنص، والله وقنص يا زن، لكن هاكو رجعه. هذا هو الفريق يا ناس، هذا هو الفريق اللي الناس حاطين عيونهم عليه، اللي راح يوقف السعودية. هذا هو. قناصين دبل سنايبر سامع؟ سباركر وكيفستر يبغون يوقفون يزن، ما هم دارين انه جنب يزن في اسم يبدأ بالكيو اسمه كوارتز، مختار كمان الويدو. سمعت يبغون يقولون انه السعودية لو يسوون نفس الحركة يسوون دبل سنايبر، هل يقدرون ولا لا؟ كوارتز فاين ما عنده مشكلة يختار الويدو لانه هذا تخصصه، لكن هل يزن يقدر كمان يختار هانزو ويسوي دبل سنايبر زي الخصم؟ Staying around the corner, trying to give as much time as possible for Kevster and Sparker to find their groove. ذي المنتخبات ولا شيء بالنسبة للجاي، هذا هو اللي جالس أقوله من اليوم. هذه المنتخبات هذول 5 لعيبة أقوى 5 لعيبة في السويد، وقريبا في البطولة حقت كأس العالم ما راح يكونوا ولا شيء. تصور شيء فظيع. يولد على السيارة، شوف كيف السيارة اللي تمشيها. ماشي سيارة ايفون من غير كفرات اللي هي اصلا اهم شيء فيها. اهم شيء في الاف 1 الكفرات. سباركر والله قنص يزن بالهانزو. اقول لكم هذا هو الفريق المضاد. مضاد السعودية طلعوه السويد. ومع السيجما حقهم. كيسي كمان اختار سيجما ضد سيجما. انزل سوى الالت. يزن قتل واحد لكن غريبة كوارتز ما اغتنم رأس واحد منهم الطايرين وقتل. الآن رجعها عليه وقتل سيجما قتل سيجما. كويس يزن قتل هانزو حقهم ورد الثأر. شوف سيجما كيف مأشر على يزن طول الوقت يبغى يقتله. Exploiting that. There's nothing. That's a huge pick. That's all the healing. يستاهل والله. قنص كوارتز قنص الباب تست حقهم. شوف كيف تراجع الفريق، ما يقدرون يسوون شيء من غير الهيل حقهم. سيجما والله قاعد، سيجما لعيب حقهم. على طاريه انعدم. كوارتز قتل كيفستر. ويدو ذبح الويدو بنفس الوقت سيجما ذبح سيجما حقهم. شيء رائع. ايوه تقدموا السعودية، احشكوهم تخلونهم يطلعون. سير ماجد قاعد يمشي في السيارة المستقبلية شكلها رائع. وكوارتز كويس ما مات. ألمانيا فريق قوي، السويد أقوى. أنا كمان على رأيي إن السويد أقوى من ألمانيا، لذلك حطوا كلهم أملهم على السويد إنها توقف السعودية. قتل KSA ثيماتيك. يزن صاد بابتست حقهم 4 شيء، يعرف يختار مين. هانزو سوى الالت وقتل كوارتز. قتل سلماجد.
قتل سردافوس. سردافوس. كورس يحاول يقنص مين. أتمنى يقنص الزن حقهم. يقنص الزن يا ولد عليه، يعرف يختار مين بس ما كملها والله. والله قرب وقنص هانزو، هذا الكلام. دبل بانش وزاد بعدين سوى دبل كيل. قنص كيفستر وقنص البابتست. يا سلام عليك كوارتز، ريبل كيل. ابدع. قتلوه والله، يستاهل انه تصحوه. هاك وينك، هاك وينك، هاك صح كوارتز اصلي عليه. وهذا الكلام بعد ما صح كوارتز سوى قتل سباركر الهانزو حقهم. هذا هو الفريق اللي حاطين املكم عليه السويد انه يهزم السعوديه. والله رباكم كوارتز. ايوه هذه التصفيات. فرنسا مسيطره على المجموعه حقتها وراح تلعب مع السعوديه، راح نشوف بعدين من اللي يسيطر. Comes on in, nice. Theomatic sets it up. Sparker there with the fall through. تتوقع أضعف فريق مجموعتنا فرنسا لأنهم يلعبون بالراين. اختلف، أنا ما شفت فرنسا الصراحة. الشيء الوحيد اللي عارف عن فرنسا إنهم مسيطرين على مجموعتهم، المركز الأول، سواء يلعبون بالراين ولا غيره. معناته اختيار كويس اللي جالسين يلعبون فيه. أنا شايل همهم والله. ما أدري عن منتخب أمريكا، ما شفت التصفيات الأمريكية، شفت التصفيات الأوروبية، شفت المركز الأول فرنسا، قلت بس الله المستعان، الله يعين. من اللي جوز داون؟ يزن. سباركر قتل يزن وحط الألت في مكان مرة صعب. كويس ما حد مات بالألت، كفو والله. فريق مستعد ما شاء الله في جميع الأزمات. طيرهم كلهم. راح قتل اثنين. أبدع ثيوماتيك حقهم سيجما. كيس اي وينك؟ ربيه. ايوه جاله وجه لوجه. يتراجع هذا حدك. شوف كيف ديفا ما شاء الله لحاله رباهم كلهم، رجعهم. اليوت خايفين من الديفا كيس لحاله، خايفين منه لانه عارفين انه وراه في لاعب يقنص، لذلك تراجعوا. قاعد يقنص في الهانزو. كمل. الله البابتست سوى فعل بوابة الجحيم حقتهم، ومع ذلك يزن قنصهم من ورا. والله يا كفو، اقسم بالله الحركات هذه هي اللي تعجبني. قتل 5 متسلسلين. روعة. يبغون يفوزون في الأوفر تايم. النقطة الأخيرة ماشي السيارة، ما حد عندها. تقدم لوسيو، خلاص جاء ثيوماتيك خرب عليه. الحين لازم مسح من جديد. حلو. ذبحوا السعودية، فازوا ومسحوا السويد 3. الحين دار السويد. شوف يقدرون يسوون نفس الصفر. والله السعودية ما بقي لهم ولا شيء. الآن الله يعين. الآن الله يعين، لأن أول مرة يمكن السعودية يوصلون السيارة في وقت انتهى. هل يقدرون السويد يوصلون السيارة في النقطة الأخيرة ويبقى لهم وقت ولا لا؟ السعودية بس خسروا راوند 1 أما فرنسا خسر جيم كامل. كل جيم يفوزون 2-1. كويس والله، هذا خبر يطمن شوية.
لأني أول ما شفت فرنسا متربع على القمة قلت سيطر على الجروب حقتهم حتى في اوفرواتش، لكن يمكن الجروب حق المجموعة اللي طلعت فيه فرنسا يمكن شوية صعب، لدرجة أنهم خلوا 3 من المجموعة حقت فرنسا يتأهلون. مع المجموعة اللي فيها السعودية جروب بي بس 2، بس 2 اللي تأهلوا من المجموعة. أتوقع اللي تأهلوا بالأخير طبعا السعودية لأنهم مسيطرين ما شاء الله، وفنلندا المركز الثاني. كورتس قنصة من الريسبون ما شاء الله. كيفستر قنص كورتس، لكن رجع كورتس. أحلى شيء هاكو لما يكون بالجروب يخليهم يتعاملون مع كورتس مجددا. السعودية عندها لعيبة أساطير في اللعبة الحمد لله واثقين، وهذا شيء كويس الحمد لله. But it's around this corner where Saudi Arabia is going to be able to use the advantages of their composition. Quartz for a little bit of sneakiness here off the map, on the map. توقع الناس كانوا ظانين انه فنلندا والسويد هم اللي راح يتأهلون او شيء. السعودية فاجأتهم، طلعت لهم كذا طلعة قالت لهم وين هذه التصفيات الأوروبية، منتخبات أوروبية وين، مسحتهم كلهم ما شاء الله. لكن لسه السويد ما مسحت، نشوف الحين ايش يسوون الان. والله جالسين يمشون السيارة من احلى ما يكون وتقدم. والله ما هو سهل مانزو، ما هو سهل. اهرب اهرب يصير ماجد، اهرب. اللقطة هذه اذكرها، اي والله شوف جابها هذه اللقطة ما انساها. مانزو حقهم مرة قوي. شوف كيف السيارة ماشية الجير الخامس حتى وهي لافة. وقفوهم، عندهم 4 دقائق و40 ثانية. مشوا السيارة أسرع من السعودية على فكرة. السعودية وقفت في النقطة الأولى وقت طويل. 4.5 minutes left to go for Sweden. This is the best Sweden I think has looked all tournament long. سمعت؟ حتى السويد الفريق المنتخب القوي هذه المباراة صاروا أقوى، طلعوا بأفضل شكل. شوف الوسط، حط البوابة فين؟ مكان مرة استراتيجي، حاطين البوابة على قد البوابة حقت بابتست. Coming on out, KSA trying to turn the tides here. Valkyrie, Nano, Saudi Arabia emptying the bank on the fight. Theomatic going for the counter flux. He's going to get Haku's out of fight early. Big pick here from Sweden. اهرب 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 اهرب. Here on the sides looking for the echo. اهرب يا سلام عليك. رجع له، انتظر الابيليتي تطلع استخدمها فيه وقتله. هذا هو الخدع حق يزن. وكوارتز خدع كمان في الجهة الثانية وقتل هانزو. حرب خدعة من أبوك. الحرب خدعة. شوفنا الخدعة اللي حصلت قبل شوية، خدعة ما هي سهلة والله. يوم قال له لا تهيل وهيل وقتله. حرب خدعة. السعودية خنقوهم في المخنق ذا، ما خلوهم يعدون. الله يرزقنا تصاويب كوارتز، آمين. قتل 5 متسلسلين ما شاء الله. ايوه. في النقطة الثانية خلوهم يتراجعون، حشكوهم لأن النقطة الأولى السويد مسحوا السيارة ما قدرت توقف ما شاء الله، وما يعني أعطوا السعودية فرصة يدافعون، لكن السعودية عدلت في النقطة الثانية. عاركر قتل كوارتز. عندهم قناصين يا أخي أقوياء. هذا هو عدل يزن
لكن كيفستر قتل هاكو. السعودية الآن ما عندهم هيلر. سرماجد موجود أكيد، ما عندهم ميرسي أقل شيء، لأن يزن من غير ميرسي مشكلة. ويزن استخدم الألت ونسخ سيجما. Sweden started off lightning fast, but Saudi Arabia has found their footing and more. We're talking about honest neutral fights. Well, كيفستر متخبي، حسب إنه ما حد داري عنه، فعلا ما حد داري عنه. Flux v no flux moment coming up here. To me, the question is where does حاول Nano يقنص. go for Majed in the next fight? حاول يقتل كيسة. Over to Yazan. ويزان لقطه من بعيد بقى شوية ويموت. Still alive. Looking هي for له. a shot. Sweden moving up. السويد الآن عندهم دقيقة و20 ثانية. السعودية خنقوهم في المخنقة هذه، ما خلوهم يمشون السيارة. Sweden now can use transcendence later in the fight. Down Kevster, they invest the flux. Flux is good, gets Majed, but that's a massive res. خلاص خلصت زينياتا، خلص زينياتا، يلا اهجموا اهجموا. كوارتز قنص هانزو، ويزن خلص على زين. يزن خلص على زين. أحلى شيء. What Haku has done in most of Saudi Arabia's wins. The reses have been insanity. سيجما مات كويس، لأن سيجما تعلق في الجيم هذا حقهم. هل يلعبون بالبلاي ستيشن؟ لا، كلهم بي سي. Last fight for Sweden. Last fight for Sweden's tournament hopes. They're not going to get it, but like to beat Saudi Arabia would be great. I don't see it. I don't see it happening. عندهم آخر 30 ثانية. اشكوهم، لازم الآن يهجمون المساكين، وإلا مع السلامة. النقطة الأولى يشدوا حيلهم فيها، النقطة الثانية قمطوا. شوف كيف كورتس بدع. مختارين تريسر، كورتس قتله. يزن نسخ بابتيست وكمل عليهم، حتى ما عندهم فرصة أخيرة يتراجعون المساكين. وهكذا السعودية مسحوا حتى السويد اللي الناس حطوا أملهم عليها. Quartz, what a madman. If your widow kills are Zen and Tracer, that's a madman kind of widow style play. قتل تريسر بالويدو. تريسر أصغر شخصية في اللعبة، صعب مرة إنك تصيدها. قنصها والله، قنص الويدو حقهم، قنص فيهم. المهم إن السعودية مسحوا السويد مسح أقوى، حتى من أقوى من أضعف فريق المسح. 2-0 و3-1، حتى مو 3-2 ولا 4-3، 3-1. هذه هي العادة. هنا بدع الصراحة ثيوماتيك سيجما حقهم. وهنا كيفستر قاعد يحاول يقنص منه يقنص لي في التانك. حد يقنص تانك. سيجما ضد سيجما، ويدو ضد ويدو. الجيم هذا شفنا فيه معركة رائعة. شوف المسحة حق السعودية هنا كيف. هنا مسحة قوية حصلت. لا وينها اللي جاء يزن سوى لهم مداهمة من الخلف وقتل 2-3 حتى. وين اللقطات اللي يجيبون هنا التعلق حق يزن عدموا فيها؟ وين اللقطة الأخيرة ذيك؟ في لقطة ما جابوها يا ناس. سيجما في وجه السيجما. أقول لك اللي جايب الريبلاي هذه ما يعرف يجيب الريبلاي كويسة. هم لقطات ما جابها. هذه هي يا شباب، هذه هي بطولة تصفيات كأس العالم حقت اوفرواتش 2023. 7 مباريات، 7 منتخبات ضد السعودية. السعودية صفتهم كلهم 7-0، فازت على كل المنتخبات الأوروبية. أوروبا تعتبر دولة منافسة جدا في الألعاب على فكرة. فزي مثلا روكت ليج نشوف أن أوروبا أقوى منطقة في العالم كلها، أمريكا ولا شيء قدامها. فنشوف أن السعودية تتألق في المجموعة حقتها المركز الأول 7-0، يعني شيء
كان جدير إني أوريكم إياه، فقلت خليني أوريكم إياه قبل بداية كأس العالم اللي هو بكرة بإذن الله. لذلك أتمنى أنه عجبتكم التصفيات والجلد اللي حصل، وراح نشوف إن شاء الله بإذن الله كأس العالم أول بأول سوا. راح نشوف السعودية هل راح تستمر الجلد على مستوى عالمي ولا تنجلد. فإن شاء الله تكون الأولى، إن شاء الله أنتم كمان مع نفس الرأي. أتمنى أنه استمتعتم في التلخيص السريع اللي حصل. كم ساعة أخذ البث المباشر؟ 4 ساعات ونص ما شاء الله، والله كويس. أنا توقعت أنه حول 7 ساعات بما أنها 7 مباريات، ولكن السعودية زي ما شفنا الحمد لله اختصرت علينا بعض المنتخبات وهزمتهم، مسحتهم 2-0 2-0 2-0. صارت البطولة لخصت لنا إياها بدل 7 ساعات 4.5. هذا شيء كويس. البطولة كان بإمكانها تصير جدا طويلة إلى 10 ساعات على فكرة. بعض المواجهات إذا الخصم كان قوي نوصل للمباراة الثالثة، والمباراة الثالثة كمان ممكن تصير طويلة، ممكن يصير الجيم الواحد المواجهة بدل مثلا نص ساعة ساعة ولا شيء. جلد سريع حصل. هذا هي الملخص يعني اللي حصل قبل شوي. جلد السعودية جلدت المنتخبات الأوروبية كلها، ونتمنى أنها تستمر في الجلد على مستوى عالمي وتأخذ البطولة. ايوه، خلينا في اهم موضوع. يزن، والله الحمد لله افتكرته كنت بقفل. يزن اللي حصل انه دقيقة خلينا ابحث عن ايش اللي حصل بالضبط واقول لكم، لانه اللي حصل مش شيء طبيعي ابدا. ابغاكم ترجعون هنا مؤقتا، خليني ادور لكم حاجة. طيب الآن اسمعوا معايا. اللي حصل انه شركة بليزرد بندوا يزن. هذه اول كارثة. اللاعب اللي سوالهم مصيبة كارثة بدع في كل المنتخبات الأوروبية بندوه، واللي انا كنت حاط كل املي انه هذا اللاعب اللي يعتبر ما شاء الله تبارك الله اقوى لاعب في العالم، حتى الاجانب يعتبرونه اقوى لاعب في العالم، وحتى تقييمه في اللعبة المركز الاول على العالم. انصدمت جدا لما اكتشفت انه اللاعب تبند. خليني اقول لكم ايش اللي حصل بالضبط. شوف بشكل رسمي عندي اياها هنا. خبر جدا محبط وصادم. اوكي، مستعدين تشوفون الخبر يا ناس؟ هذا هو بشكل رسمي. نحط لكم هذا هو الخبر الرسمي من يزن بنفسه. نزل التغريدة هذه لأنه حصلت إشاعات ما إشاعات، ونزل عشان يوضح للناس إيش بالضبط اللي حصل. قال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بكلمكم وبوضوح لكم اليوم موضوع مهم. للأسف ما راح أشارك وألعب في المرحلة القادمة من كأس العالم.
القرار هذا مو قراري ولا قرار أهلي، طلعت جوازي وخلصت إجراءاته، لكن تفاجأت إنه جاني إيميل من الشركة إني مبند من المشاركة بكأس العالم. هذا أول خبر صدمني. بعدين إيش اللي حصل بعدين؟ حاولت الفترة اللي فاتت أتواصل بهدف إننا نحل الموضوع، لكن ما صار تجاوب. أنا قاعد تقول لا بالله إن شاء الله باقي الرسالة شيء إيجابي. الكل يعرف إني أسوي بث مباشر لأقيامي والأرقام اللي أكسرها باللعبة أمامكم، لكن جات اتهامات إني أغش. إيش وانت تريد هذه؟ وكلامي عن ليجندري كان لأنه مر بفترة صعبة بعد اللي صار مسبقا، ووقفت معه كصديق. واتهامات باطلة أخرى الواحد يستحي يذكرها، لكن ما أقول إلا حسبي الله ونعم الوكيل. تعرضت بسببها للشتم والسب وتهديدات قتل بشكل يومي وكثير منكم شافها سواء بستريمي لايف أو منشن تغريداتي. هذا الكلام شوه اسمي بشكل كبير، وأغلب هذا الهجوم جاء بعد كأس العالم والمستويات اللي قدمتها. فذكر إنه كل الأشياء هذه حصلت معظمها بعد كأس العالم. راح أدعم منتخبنا في البطولة القادمة، وكل ثقة فيهم وإبداعاتهم إن شاء الله يبيضونها كونهم أبطال أوروبا، وبإذن الله بستمر الفترة الجاية بستريمات ومقاطع اليوتيوب. شكرا لدعمكم. طيب إيش نستفيد من الكلام هذا؟ أول حاجة إنه زي ما شفنا تبند وما راح يشارك للأسف الشديد. يزن اللي كان هو اللي مسبب لهم الكابوس كله مع هاكو تبند، معناته مستوى المنتخب السعودي كمنتخب ما راح يكون نفسه. هل السؤال هنا في ناس تقول إنه في واحد اسمه LBD7 راح يحل محله. السؤال هل راح يكون بنفس مستوى يزن ولا لا؟ ما الظاهر فريق السعودية في المنتخب السعودية من غير يزن بشكل عام راح يكون أسوأ، لأنه حتى باعتراف الأجانب إنه يزن أقوى لاعب في العالم. إيش هي السؤال؟ إيش هي بالضبط الاتهامات؟ إنه يغش. أنا تريد قصده يكلم أحد يسوون سيرش نفس الوقت ويجي ضده ويترول عشان يفوز. أوكي. طيب يعني قالوا إنه يتفق مع واحد إنه يسوون سيرش يسوون كيو في نفس الوقت علشان يمكن ياخذ نقاط ويطلع نفسه في النقاط وزي كذا. في ناس يغشون زي كذا، شفتهم في فالورانت. في ناس تبندوا في فالورانت. في واحدة بندوها في فالورانت، ما هي اكتشف انها هي ما هي هكرة، ما تهكر ولا عندها اي برنامج يهكر. قالت لهم ايش الغلط؟ ايش غلطتي انا؟ ايش المشكلة؟ قالوا لها اكتشفنا انك دائما تلعبين مع فريق يكون في واحد هكر، فكذا بندوها لانها دائما تلعب مع فريق يكون في واحد مهكر ويفوزها، وهي تطلع بالنقاط من غير لا هي تهكر. يعني مسوي انها ذكية لدرجة انه تطلع بالنقاط من غير لا تهكر. قالت اني العب مع واحد يكون يهكر هو، فاذا تبند يكون هو اللي في الاخير تبند، وانا اكون طلعت في المراكز الاولى من غير لا تبند. الشركة كانت اذكى منها وقالت لها لاحظنا هذا الشيء وبندناكي انت وياه. الحين هذا فالورنت. اما اوفرواتش الله اعلم. هنا يزن ما ذكر لنا بالضبط ايش اللي صار، وانا زيكم ما تعمقت في الموضوع اكثر، فهنا واجبنا اننا نتبين اذا جانا خبر زي كذا، نتبين ايش اللي حصل بالضبط. ويزن ما قال لنا بالضبط ايش اللي حصل. انا لما واحد يجي يقول لي في شركة بندتني لاسباب سيئة او لاسباب ما يستحي الواحد يذكرها، اقول له اذكرها طيب عشان اعرف انا هل الشركة ظلمتك ولا لا. لكن يزن هنا ما قال لنا، قال لنا واتهامات باطلة أخرى. واتهامات باطلة أخرى الواحد يستحي يذكرها. ليش تستحي تذكرها؟ اذكرها يا أخي، عشان أنا لما أجي دحين أقول للمتابعين أقول لهم شايفين بالله والله ظلموه، لكن الآن ما أقدر أقول لهم شايفين بالله ظلموه لأنه ما ذكرها. هل نقول إنه هو الغلطان؟ لا، هو ما هو غلطان، هم بندوه. لكن إيش السبب؟ ما نعرف السبب، نجهل السبب. حاولت الفترة أن نتواصل بهدف أن نحل الموضوع، لكن ما صار تجاوب، ما سووا أي تجاوب. ليش؟ هل هم واثقين لهذه الدرجة أنه فعلا اللي سواه صحيح؟
الكل يعرف اني اسوي بث مباشر لاقيام الارقام اللي اكسرها باللعبة والارقام يكسرها امامنا، لكن جات اتهامات اني اغش. الاتهامات انه يغش، واللي ذكرها في واحد من المعلقين منكم قال انه الكلمة هذه معناتها في الرانك تتوقع، ما لها اي دخل في البطولة اللي حصلت قبل شوي. معناته الشركة بندت يزن ما هو بسبب البطولة، لا اللي حصلت ولا اللي راح تحصل، إنما بندته بسبب إنه يحاول يطلع في التقييم العالمي حق اوفرواتش الكومبيتيتيف أو شيء، يتفق مع ناس يلعبون سوا عشان يفوزونه، بندوا لهذا السبب. أنا لو إني من الشركة أبنده أوكي، لكن خليه يلعب في البطولة ولا لا؟ إيش رأيكم؟ يعني أفصل هذا الشيء عن البطولة. لكن هنا نرجع للموضوع، إذا ما بندوه في البطولة كيف يأخذون حقهم منه بين قوسين؟ يعني كيف ينتقمون منه؟ إيش يسوون معاه؟ يعني هو جالس غش سوى جاب العيد، كيف ينتقموا منه؟ فاضطروا إنهم يبندونه من البطولة عشان يردونها له. أنتم إيش رأيكم؟ هم خايفين منه عشان كذا يدورون أي عذر. سؤال كأس العالم وين راح ينظمون؟ راح أقول لكم عنه إن شاء الله كل شيء لما نسوي البطولة حقته. في أي دولة ممكن يكون غلطان يزن، الله أعلم، ما نعرف السبب الحقيقي، لكن إذا كان باند من طريقة لعبه مستحيل، لأنه دائما يبث قيامه. الأجانب رفعوا عليه هاشتاج، أمريكا بعيدة عن السعودية مرة. والله هذا السبب. مرة حطمني. أنا كنت مرة متحمس، وأحد الأسباب اللي خلاني أجل التصفيات هذه كنت بسويها لكم مباراة، لكن قلت والله مرة ما أنا متحمس، جمعتها كلها في يوم واحد مباراة بث واحد، لأني ما كنت حتى بسويها. حطمت جدا لدرجة أني كنت بكنسل البطولة والتصفيات حقتها وكأس العالم، كل شيء كنت بكنسل الموضوع كله بسبب التغريدة هذه، وبسبب أنه قاعد تقول الله الحين مستوى المنتخب نزل. إذا كان أنا حاط منتخب السعودية ما شاء الله في أمل كبير وفي أقصد نسبة كبيرة أنهم يفوزون، لكن ما هي يعني فيه نسبة كبيرة كمان أنهم يهزمون، ولما خرج يزن نسبة أنهم يفوزون قلت، نسبة أنهم يهزمون زادت. لذلك تحطمت. ومتى تحطمت؟ ما كنت أدري عن الخبر هذا إلا قبل يمكن أسبوعين أو قبل كم يوم، يعني 10 أيام أو شيء زي كذا. تحطمت جدا، ولكن كان ودي إنه يزن يذكر لنا بالضبط إيش اللي حصل، من غير يعني يقولوا اتهامات باطلة أخرى الواحد يستحي يذكرها. ليش يعني؟ ليش تستحي تذكرها إذا الواحد اتهمك؟ ماني فاهم. الشركة بليزرد بكبرها اتهمتك، تستحي تذكر لنا الاتهام حقها؟ يعني أنا ما هو شخص عام كذا تجاوز اتهمك، شركة. فالشركة إذا اتهمتك المفروض يكون الاتهام واضح جدا. وأتوقع إنه هو كلاعب، لأنه هذه البطولة عالمية وفيها فلوس وفيها رفع رأس واسم وتمثيل دولة، فأتوقع كلاعب هو بإمكانه إنه يرفع قضية على الشركة. أنا لو إن من يزن أرفع عليهم دعوة إنه قضية إنه أنا ما سويت شيء غلط وهنا بندوني، وفي احتمال فريق ينهزم بسبب الباند هذا، وأقول لهم إيش الاحتمالات اللي تحصل عن طريق الباند هذا، إيش العقوبات اللي تترتب على الباند، وأقول لهم الخسارة اللي ممكن تحصل وحصلت يمكن لا سمح الله، أقول لهم يلا عوضوني. فالسالفة فيها محكمة وفيها دعوة وفيها شك، يعني ما هي سالفة صغيرة. وهنا يقول اتهامات يستحي الواحد يذكرها، المفروض انه يذكرها لنا والله. بعدين يقول تعرضت بسببها شوف، بسبب الاتهامات هذه للشتم والسب وتهديدات قتل. معناته الناس عرفتها ولا؟ معناته انتشرت والناس عرفت ايش هي هذه الاتهامات، لذلك بدأوا يسبونه. معقولة تسوي كذا؟
يسبونه وتهديدات قتل، تهديدات قتل بشكل يومي. والله ما أدري. على قد ما إنه الشركة سوت حركة مرة سيئة وبندته، على قد ما إن هو المفروض يزن يذكر لنا إيش هي الاتهامات علشان نتبين ونعرف فعلا الشركة هضمت حقه، ونقدر إحنا كمان ناخذ نصف معه، يعني مع يزن ضد الشركة، اختار جانب، choose sides. لكن يزن ما قدر، ما خلانا نسوي هذا الشيء لأنه ما ذكر الاتهامات. وأنا الآن حاليا أنا إيش أقدر أسوي؟ أنا ما أقدر أقول إنه قهر، والله قهر. يزن ما يقدر يشارك مع المنتخب السعودي. إذا جاء واحد سألني ليش، أقول له والله ما أدري، بندوه بسبب ما ذكره. هل هم لهم الحقية أنهم يبندونه أو ظلموه؟ والله ما أدري. ممكن يكونون ظلموه على كلامه، أو ممكن يكون ما ظلموه، لأنه هذه الكلام هذا نقرأه من صفحة يزن. لو إنه يعني أكيد راح يقول لنا حاجة إنها تأيد جهته، تأيد جانبه من الموضوع، تأيده، وليس ما راح يقول لنا إنه والله من جد هو جاب العيد وبندوه، صح ولا لا؟ وما ذكر لنا على فكرة الكلام هذا. توقع على كلامه، شوف على كلامه بوضح لكم اليوم موضوع مهم، لأنه ما وضح الموضوع هذا من أول ما حصل البان. سكت فترة وبعدين جاء وسوي الشيء هذا على حسب كلام اللي قال لي، لأنه اضطر إنه يوضح. يعني معناته في البداية سكت وبعدين وضح وحاول. شوف هنا يقول حاولت إني أتواصل معاهم، فهو بعد ما تبند سكت فترة طويلة وجاته تهديدات وقتل وزي كذا وشتم وسب، وهو في الجهة الأخرى حاول إنه يتوصل معهم، هدف إنه يحل الموضوع، لكن الشركة ما تجاوبت معاه. الشركة ما تجاوبت معاه، يا إنه لأنه فعلا يبغون يظلمونه، أو لأنه هو فعلا جاب العيد وهم قالوا لا والله ما الغلط اللي اقترفته هذا ما نقدر نسامحك فيه. فأتمنى إنه يزن يقول لنا إيش هي الاتهامات علشان نقدر نعذره ونقول إنه الشركة ظلموه ونكرههم. أنا أوريدي أصلا كارههم سواء ظلموه ولا لا. أنا أبغى يزن يصيد فيهم بفرح وإيكو وتفوز السعودية، ولكن أيضا كبشر لازم نشوف من اللي مع حق ومن اللي ما حق. المهم طولنا في الموضوع، هذه هي باختصار، وهذا هو الشيء اللي كنت بقول لكم إياه في الأخير. أنتم إيش رأيكم فيه؟ سؤال كأس العالم تبدأ مباراتنا، مباراة السعودية راح تبدأ في ثاني يوم في كأس العالم بإذن الله تعالى، وراح أسوي لها بث مباشر. أراكم إن شاء الله هناك. يعطيكم العافية على المشاهدة، ابقوا بسلام، واسبوفنيشن is out.